تذكرني ما يفضل. عملتوا السيرة الذاتية؟ السيرة الذاتية دكتور نبيل إن شاء الله. أوكي. آه بمجمرتا حندمسيخم الدحر رمضان مجمرتا زين الزهر نراخب سلازلنا وين رمضان كريم كم وين عابصهم وين عاد على الجميع آه باليمن والبركة. فنايلوم مشيت زعبانا عبي زعبايو كم تزبها لاني بزعبا فرقي أكلنا حبرتسب أيكوننا كنزارب بحق أنت داخل نزارب كينا كم قصري فرقي كخونن كله جن أنت دا أقوان ستيتي أدينا يتحبرتسب أنت دا أخوينا تعيت قال ستيتي تعيت حبرتسب يا تفر أنت دا نبل كينا سلازي بخالق وجنون عندنا أتي زخيد زلو أب حبرتسب زخيد دراخي حيلي أبرئ تفرق قدي أمس أوتا نتخالق قناون فرق قدي أوكس أوت كاب دفافئن كاب تدرخن سلازخونة سلازي ملئتي أكلنا يتحبرتسب يعني أنت تباهلي بخلو تي معكنيتات مزاربي جيجا أيكونن سلوزي نايلوم مشيت مبعر بزعبا معلتي دك نستيو وي شمونتي مقابيت علم لخي معلتي دك نستيو بزعبو عمل كيتا كبرتي حبتنا حنان محمد صالح مداري كتقبر لنا كلكم أبزجزا زلكم وين الناس مدرزين مسمع أبز مسانا بمهلاكم بطعمي نامسجنا صبوغ مشيت كهوننا مباراب تمجمرتا دحر بايتا ناي كبرتي حفتنا حنان محمد صالح بدكتور نبيل كقربلنايو كابو خصيلنا بقطع أبتي نايلو مشيت زعبانا وينايلو مشيت مدرعة كأتويا. أولا سيداتي سادتي مساء الخير. طبعا أول مرة نجتمع أو نلتقي بعد شهر رمضان، أيضا دخول الصوم الكبير بالنسبة للمسيحيين، فبالتالي ينعاد على الجميع باليمن والبركة. واليوم أيضا نلتقي في هذه الأمسية لكي نحتفي بيوم المرأة الإريترية. كثيرا ما نتحدث إنه المرأة الإريترية هي نصف المجتمع، ولكن هذا الكلام أعتقد هو ينتقص من وضعها ومن حالها، لأنه هي أكثر من ذلك. إذا كان نقول إنه إذا صلحت المرأة بنقول يصلح المجتمع، إذن هي يعني المجتمع كله بهذه المقياس. فبالتالي اليوم هو يعني اليوم العالمي بمناسبة ذكرى هذا اليوم. أيضا سوف تلقي إلى لنا كلمة بمناسبة هذه اليوم الأستاذة حنان محمد صالح. فبعد ما أن نتحدث عن السيرة الذاتية، لأنه دكتور نبيل إن شاء الله حيقرأها لنا. مين حيقرأها؟ Yes, I'm ready. اوكي دكتور. بعد دكتور يمير مباشرة حندخل في الأمسية. وآسف جدا أنا طبعا موجود في سفر، فبالتالي تأخرت على الضيفة ونطلب المعذرة. وتفضل أستاذ دكتور نبيل. شكرا أستاذ برماي. تسمعن لكم بإنجليش يا صحيفة اشتي بايوغراف سيدهلنا أبا خلوه حصر عبي لكم ببني. حنان محمد صالح born in Asmara but raised and educated in Kingdom of Saudi Arabia, and now she's living in Kingdom of Sweden, and her academic qualification is Bachelor of English Language and Literature, an Arab Open University teacher assistant in Sweden.
practical experience. She worked as a teacher in Saudi Arabia and still working as a private teacher and kindergarten assistant. Her interest is literature and politics affairs in general and Eritrean affairs in particular, working and developing in the role and status of women in society, and raising their problems and through articles and literature written in and lectures. Published books published مالتين بعربين certain women and are second class humans, published 2010, consists of dialogues and stories and prose and poems. And novel خالقتي مالتي are stories with a flavor of coffee, published 2015. She's still working in a number of unfinished writings, and including short stories and novels. And حنان أقول لك تقولين زياد صحيح كذا زاب كنا يخبر بوزح نقاط سراح خيخي بحث على أنتهى تبدلا حنان أب أسمرا توليدا أب سعودية عربية عبية and حجي أب شورن تقومت الله ناتا كواليفيكيشن وي ناي تمرتا خاني ناي انجلش قانقا انا ايو اب عرب ناخاني عرب كا اوبن يونيفرسيتي غيرا تقصيلا دا حج سرح دلا تيتشر اسيستنس كوينا شودني ناتا سراح ناي لمد ناي سراح خاني كم اب عرب اب سعودي عرب كم ممر كوينا سرح نيرا حج ستيل كاني اب بحتي تمهر كمون ناي زي حصانات ممهر كوينا مخاتاتليت خوينا سرحلا حجي ناتاس لمدتات فوتوم نغرات نتلوخ اني بوليتيكا ناي ጉዳይ ናይ ፖለቲካታት ብፍላይ ከዓ ኣብ ናይ ኤርትራ ጉዳያት ንትሰርሓቶ ቅድሚ ሕጂ ብዛዕባ ደቂ ኣንስትዮ ቃልሰንን ኣብ ሶሳይቲ እንታይ ኣቋም ሰርሓ እንታይ ግደ ኣለዎን ኢሉ ዝፀሓፈቶ ሊተሬቸር ኣብኡ ተንብብ ትፅሕፍን ብኡ ተበጊሳ ዝፀሓፈተን ክልተ ስራሕ ስጋብ ሕጂ ክልተ መፅሓፍ ኣለዋ ሓንቲ ውመን ደቂ ኣንስትዮ ካብ ካልኣይ ክፋል እንታይ ዝበሃል ካልኣይ ሲቲዘን እየም 2010 ድሓተመታ እታ ካልአይቲ መፅሓፋ ከዓኒ ታሪክ ህይወት ብዛዕባ ፍሌቨር ናይ ኮፊያ ፅሒፋታ 2015 ስጋብ ሕጂ እውን ዝፀሓፈተን ደይትወድኣ መፅሓፍቲ ኣለዋ ሕጂ እውን ትፅሕፍ ኣላ يغني لنا حنان ابزي ودي له عندكم موثقته يس بالعربي ايوه بالإضافة عضو في اتحاد المرأة الإريترية للسلام والديمقراطية فرع أوروبا وكما هي أصلا عضو قيادة في المكتب التنفيذي للمجلس الوطني الديمقراطي الإريتري. فترجمة أستاذ قرماي معلش. لا أنا حخلي معلش دكتورة حنان هذه السيرة الذاتية هي مهمة لو نسمعها منك يا ريت. تمام افتح المايك استاذ حنان المايك. هي ذاته جزء من الكلمة بتاعتي. افتح المايك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الخلق والمرسلين. يسعدني أن أكون معكم مشاركة في هذه الليلة بمناسبة اليوم العالمي للمرأة. فأقول في البدء تحية إجلال وامتنان ممزوجة بصدى ضحكات الحسنوات وأنين الأمهات الثكلى وعزيمة وإصرار الطموحات. تحية صمود وتقدير للمرأة الإريترية في الداخل. تحية تبجيل لكل امرأة لم تستسلم لمعوقات الحياة ولم ترضخ لمن لا يحترم إنسانيتها وقرارها واستقلالها وعملت من أجل تحقيق ذاتها ووجودها في كل المجتمعات على هذه المعمورة. تحياتي لكل سيدة وفتاة إريترية ولكل سيدات العالم بمناسبة يوم المرأة العالمي. تحية شكر للقائمين في منصة حوار لوعي مشترك على منح هذه الفرصة
للمشاركة بيوم المرأة العالمي ولطرح القضية المهمة التي سوف نتشارك بها معكم. تحية طيبة لكل الحضور من الأخوات والإخوة. حنان محمد صالح فتاة يعني امرأة إريترية، اتولدت في إريتريا، ومع سبب أوضاع إريتريا طبعا هاجرنا إلى السعودية وتربيت في السعودية ونشأت فيها. يعني حياتي التعليمية والمهنية كلها كانت في السعودية. خرجت من جامعة العربية المفتوحة قسم اللغة الإنجليزية وآدابها. عملت كمعلمة وعملت كسكرتيرة في مكتب شؤون المعلمات لسنوات عدة. كانت الهجرة الثانية، دائما أنا بقول الهجرة الأولى أو الغربة الأولى كانت في السعودية، كانت باختيار الوالد. فالهجرة الثانية اللي هي كانت باختياري كانت إلى السويد. الآن عايشة في السويد. درست برضو هنا مساعد معلم، أعمل معلمة خاصة، بالإضافة إلى العمل في الروضات. لدي كتابين، كتاب المرأة إنسان من الدرجة الثانية صدر في لبنان 2010، والكتاب الثاني رواية حكاياتنا بنكهة القهوة، وصدر 2015 في السعودية. ما زلت الآن في صدد كتابة رواية جديدة وقصص أخرى وكتاب نثري إن شاء الله أن يرى النور قريبا. اهتمامي أدبي، تربوي، سياسي، وبالذات في الشأن الإريتري والشأن المرأة وحقوقها، وأعمل على التوعية بشكل عام والأخذ بيدها، لأنه زي ما قال أستاذ قرماي الأم المرأة هي ليس فقط من نصف المجتمع، بل هي لو أخذناها بطريقة صحيحة هي تقود المجتمع، لأن هي الأم، هي الأخت، هي الزوجة، هي السند. فإذا نالت حقوقها في جميع المستويات الإنسانية والعاطفية والاجتماعية والمالية تقدر أنها تنتج مجتمع صحي وعادل. وشكرا. أستاذ قرماي على المايك. بالإضافة معلش قاطعتك، إن زي ما قال الأستاذ ناصر إني عضو تنفيذي في المجلس الوطني الإريتري للتغيير الديمقراطي، محاولة إني أساعد وأساهم بالقدر اللي أقدر عليه. وعضو في اتحاد المرأة الإريترية للسلام والديمقراطية فرع أوروبا. ما أدري إذا يحتاج ترجمة ولا إني لازم أنا أقولها. أستاذ قرماي افتح المايك. أستاذ قرماي افتح المايك. أستاذ قرماي سامعني؟ أستاذ قرماي قاعد أتكلم هو. أريني دول أخو أستاذ قرمي. أستاذ قرماي افتح المايك. صنع. حنقدم التحية من طبعا السيرة الذاتية قلتيها، وأيضا كانت معها قدمت التحية، فنحن أيضا حأترجم التحية فقط، ثم بعد ذلك حتبدأي في بتقرينيا يا أخا قرماي تترجم بالعربي غالبا. هو بمجمرتا حزن سحق ቆናጁን ወይዘራዝርን ቃንዛዴታትን ዝተሓወሶ ናይ ጽንዓትን ቆራጽነትን ወሳንነትን ባህግን ዝተቐነቶ ሰላምታይን ምስጋናይን ይብጻዕኩም። ከምኡ እውን ዕዙዝ ጽንዓትን ኣኽብሮትን ዝመልኦ ነታ ንኹሉ ኣብ ውሽጥን ኣብ ደገን
نشجرات هوت بديها نتي سبعو مثلا ناس النتان نسعى بوليتيكا وسانيان كال وسانيتاتان نمنت حارنت نتي من حارنت زي خبر نتي نحارنتا زي خبر كي تنبركخت تكالس زلا كبز بلا سلامتاي يبسحايا ከምኡውን ሰላምታይ ንኩለን ኣዋልድን ወይዘራዝርን ኤርትራ ዓለምን ብምኽንያት ክቡር መዓልቲ ሰላምታይ ተቐበላ ከምኡውን ብምቕፃል ሰላምታይ ነቶም ነዚ ዕድል እዚ ዝሃብኩምኒ ኣካየድትን ተሳተፍትን ዘተ ንሓባራዊ ንቕሓት እናኣመስገንኩ ምስ ሙሉእ ኣኽብሮት ሰላምታይ የቕርበልኩም ከምኡውን ሰላምታይ ኣብ ኩሉ ኩርናዓት ዓለም ኮይንኩም ትከታተሉና ንዘለኹም ንዓኹም ይኹን ካብዚ ቀፂልና ኣብቲ መደረ ናይ መምህር ኢለ ዶ ክፅዋዓክን ሓናን መሐመድ ሳልሕ ክንኣቱ ኢና تفضلي. طيب، اليوم العالمي للمرأة. يحتفل العالم باليوم العالمي للمرأة في 8 مارس من كل عام، وهي مناسبة للاحتفاء بإنجازات المرأة في مختلف المجالات والتوعية بحقوقها ومساواتها وتسليط الضوء على التحديات التي تواجه المرأة في جميع أنحاء العالم. تاريخ يوم المرأة تعود جذور اليوم العالمي للمرأة إلى أوائل القرن العشرين، حيث شهدت العديد من الدول حركات نسائية تطالب بحقوق المرأة بما في ذلك الحق في التصويت والمشاركة السياسية والمساواة ورفع الأجور. في عام 1977 اعتمدت الجمعية العامة للأمم المتحدة قراراً يدعو إلى الاحتفال باليوم العالمي للمرأة، ومنذ ذلك الحين أصبح هذا اليوم مناسبة عالمية للاحتفاء بالمرأة وإنجازاتها. أخليك تترجم ولا؟ أوكي. ዓለም ለኸ መዓልቲ ደቂ ኣንስትዮ ሎሚ ኣብ መላእ ዓለም ብ8 መጋቢት መዓልቲ ደቂ ኣንስትዮ ተባሂሉ ዝበዓል መዓልቲ እዩ እዚ በዓል እዚ ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ኩሉ መዳያት ዘመዝገበኦ ዓወታትን ዝበዓለሉን ኣጉሊህካ ዝረኣየሉን መዓልቲ እዩ ከምኡ እውን ንቕሓትን ብጉዳይ መሰላትን ሓላፍነታትን ንዘጋጥመን ምድሆታት ኣብ መላእ ዓለም ቆላሕታ ዝግበረሉ መዓልቲ እውን እዩ በዚ መሰረት ናይዚ ዕለት እዚ ዓለም ለኸ መዓልቲ ደቂ ኣንስትዮ ካብ መጀመርታ 20 ክፍለ ዘመን እዩ ክበዓል ዝጀመረ ኣብ መጀመርያ ዝሓለፈ ዘመን ምንቅስቃስ ደቂ ኣንስትዮ ብዛዕባ መሰላተንን ክሓታን ክጣበቃን ዝጀመራሉ እዋን እዩ ነይሩ ድምፂ ናይ መሃብ መሰለን ኣብ ፖለቲካዊ ህይወት ምስታፍ ንማዕረ ስራሕ ማዕረ ክፍሊት ዝኣመሰሉ ካብ ቀንዲ ፈለምቲ ሕቶታትን ነይሮም ኣብ 1977 ብጠቕላላ ጉባኤ ሕቡራት ኣህዛብ ዓለም ለኸ መዓልቲ ደቂ ኣንስትዮ ዝበዓለሉ ዕለት ውሳኔ ሓሊፉ ፀዲቑ እውን ካብቲ ዕለት እቲ ጀሚሩ ከዓ ስጋብ ሎሚ ኣብዛ ዕለት እዚኣ ዓመት መፀ ከም መዓልቲ ደቂ ኣንስትዮ መዓልቲ ዓወተንን ዝዝክራሉ ኮይኑ ከምኡ እውን ንኩሉ ዘለወን ፀገማት ዝብድሃሉን ይህን ምህን ዝብላሉን ናይ ፅምብል መዓልቲ እዩ ኣብ ነፍሲ ወከፍ ዓመት ፅምብል ብጠቕላላ ጉባኤ ነቲ ብድምር ዝርዝር ብጭርሖ يرجاجس. اوكي ابزيا قصل لحن. اوكي، وشعار يوم المرأة العالمي لسنة 2025
الحقوق والمساواة والتمكين لكافة النساء والفتيات. إلا أنه للأسف نجد أن كثيرا من النساء لم ينلن حقوقهن ولم يتم إنصافهن بطريقة عادلة، وبل إننا نجد أنه يتم إقصاؤهن سياسيا وثقافيا واجتماعيا وسلب حقوقهن ومنها حقهن في الحياة. ونجد أن المرأة الإريترية هي واحدة من هؤلاء النساء، غير أنها هي التي ناضلت بشجاعة ضد الاحتلال الإثيوبي من أجل حرية بلدها حتى تم الاستقلال، وهي التي لم ترضى لاستبداد النظام الحاكم في إريتريا، بل تعنت من أجل الحفاظ على حريتها وتحقيق أهدافها وطموحها، فخاطرت عبر الصحاري والبحار لتصل إلى البلاد الآمنة التي تحافظ على حقوق وإنسانية ساكنيها، الدول الأوروبية وأمريكا واستراليا وغيرها مثلا. إلا أنها للأسف وجدت نفسها أنها تناضل من أجل الحفاظ على سلامتها الشخصية وبقائها حية ضد عنف شريكها وابن بلدها، والمفترض أنه من يحميها ويساندها لتحقيق أهدافها في الغربة. تفضل. أوكي. ኣብ ነፍሲ ወከፍ ዓመት ፅምብል መዓልቲ ደቂ ኣንስትዮ ብጠቕላላ ጉባኤ ዝሕበር ጭርሖ ይምረፅ። ናይዚ ዓመት እዚ ናይ 2025 ጭርሖ እምበኣር መሰል ማዕርነት ምሕያል ኩለን ደቂ ኣንስትዮ ዝብል እዩ ትጭርሖ ዘሎ። ሕማቕ ዕድል ኮይኑ ግና መብዛሕተን ደቂ ኣንስትዮ መሰለን ዝተሓረማ ማዕርነተን ብፍትሒ ዘይተረጋገፀ ብሕልፊ ኣብ ፖለቲካውን ማሕበራውን ባህላውን መዳያት ዝተገለላ ናይ ምንባር መሰለን ዝተመንዝዐን ኮይነን ምርካበን እዩ። ጓል ኣንስተይቲ ኤርትራ እውን ምስ ኩሉ እቲ ኣንጻር መግዛእቲ ብትብዓት ዘካየደቶ ቃልሲ ሓንቲ ካብተን ኣዝያ ዝተብፅዓ ሕጂ እውን እንተኾነ ንስርዓት ህግደፍ ኣይምርከኽን ብምባል መሰላታ ንምሕላውን ባህግታታ ንምርግጋፅን ዋጋ እትኸፍል ዘላ እያ። ክብራ ኣሕሊፋ ንኸይትህብ ባሕርን ጣሕርን ኢላ ሰሃራን ካልእ ቦታታትን ዱራትን ሰጊራ ኣብ ውሑስ ቦታታት ኤሮጳ ኣብ ዝበፅሓትሉ ማለት ኣብ ኤሮጳ ይኹን ወይ ኣውስትራልያ ኣሜሪካ ድሕሪ ምብፅሓ እውን ርጉእ ህይወት ኣብ ክንዲ ምሕላፍ ካብ መሻርክታን ካብ ትኽከላኸለላን ዋልታ ክኾናን ዝግብኣ ወዲ ሃገራ ዓመፅ ኣይደሓነትን። الآن نشوف هذه الصورة، هي لسيلفانا، هي فتاة تبلغ 12 عاما تم اغتصابها وقتلها من قبل صديق السابق لوالدتها في تل أبيب، لأن الأم رفضت العودة إليه، وكان في 2018. سيلفانا قال 12 ዓመት ብመሓዛ ኣዲኣ ወይ ዓርከ ኣዲኣ ወይ ብፃይ ኣዲኣ ብዝፍለጥ ብምኽንያት ኣዲኣ ካብኡ ከይዳ ናባኻ ኣይምለስን እየ ብምባላ ኣብ 2018 ጓል 12 ዓመት ህይወታ ክስእን كيلا. الصورة الثانية لثلاث سيدات، الأم مبراق سولومون، والبنتان نادية عبد العزيز، وله ربيبة ولد مريم. الثلاثة وجدوا ميتات في البيت، ماتوا في سبتمبر 2017، لكن وجد جثتهن أو أن الناس عرفوا أنهم ماتوا في أكتوبر 2017. كانوا يعانوا من اكتئاب وعزلة تامة، لم يعرف السبب
الحقيقي وراء وفاتهن، غير أنهن فعلا كن في حالة اكتئاب وعزلة وبعيدين عن الناس. كمون أدينا مقرأ سمنومون قال 69 عمت مس قالن نادية عبد العزيز قال 35 عمل كمون قال سبي قال قالن يعني كمون قالن أب أوسلو أب جزءن مويتن ترخيبا نسان زموتالو علت مسكرم كلتشحين 17 كخونون كله مويتن زترخبالو ወይ ሞተን ዝተረኽባሉ ዕለት ግና ኣብ ማለት ኣብ ጥቅምቲ 2017 ነይሩ ናይ መሞቲአን ምክንያት ዝተፈልጠ እኳ እንተዘየሎ ጭንቀትን ተነጽሎን ካብ ኤርትራዊ ማሕበረሰብን ካብ ሕብረተሰብ ኖርዌይን ክኸውን ተባሂሉ ይግመት። ما هي الأسباب في فقد هؤلاء السيدات والفتيات حياتهن بهذه الطريقة؟ هل علينا دق ناقوس الخطر في المجتمعات الإريترية في الشتات؟ حديثنا سيكون عن العنف ضد النساء الإريتريات في خارج إريتريا وبالذات في بلاد الغرب، والذي يؤدي إلى إصابتهن بالأمراض النفسية والعقلية وفقد حياتهن من قبل الشريك. سنتعرف على معنى العنف وأنواعه وأسبابه وماذا يجب على المرأة الإريترية ومحيطها من أجل حماية نفسها ومن معها. እንታይ እዩ እዚ ምክንያት ብከምዚ ኣገባብ ህይወተን መስኣኒአን ኣብ ስደት ዝነብር ዘሎ ህዝቡና ናይ ሓደጋ ደወል ይድወሎ ከም ዘሎ ዶ ኣየስምዕን ዘሎ ዘረባና በኣር ብዛዕባ ኣብ ልዕሊ ደቂ ኣንስትዮ ብመሻርክተን ደቂ ሃገረን ዝወርድ ዘሎ ዓመፅ ስነ ኣእምሮን ናይ ኣእምሮ ሕማምን የስዕብ ኣሎ ኢልና ንኣምን ኣሎና። ብዛዕባ ዓመፅን ዓይነታቱን ምክንያታቱ ካብቲ ኣምነ እንታይ እዩ ንምክልኻሉ ብጓል ኣንስተይትን ከባቢኣን ንድሕነታ ክውሰድ ዘለዎ ስጉምቲ ኣብኡ ኣተኲርና ክንዛረብ ኢና። العنف ضد النساء والفتيات يعد أحد أكثر انتهاكات حقوق الإنسان انتشارا في العالم، وقد تعرضت ما يقرب من 1 من كل 3 نساء للعنف الجسدي وغيره مرة واحدة على الأقل في حياتهن. وتتعرض 70% من النساء في الصراعات والحروب والأزمات الإنسانية للعنف القائم على النوع الاجتماعي. تزامنا مع اليوم الدولي للقضاء على العنف ضد المرأة الموافق 25 نوفمبر، أصدرت الأمم المتحدة تقريرا أفاد بأن امرأة أو فتاة تقتل كل 10 دقائق على يد شريكها الحميم أو أحد أفراد أسرتها. المصدر موقع أخبار الأمم المتحدة نوفمبر 2024. ዓመፅ ደቂ ኣንስትዮ ሓደ ካብቲ ሰፊሕ ዝርጋሐ ዘለዎ ግህሰት መሰል ደቂ ሰባት ኣብ ዓለም እዩ። እንተወሓደ ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ካብ 3 ደቂ ኣንስትዮ ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ኣብ ሓደ ግዜ ህይወታ ትስእን ኣብ ኣካላታ ዓመፅ ዝተፈፀመ ኣብ ህይወታ ትስእን ኣብ ኣካላታ እውን ዓመፅ ዝተፈፀመ እያ። ኣብ እዋን ውግእን ቃልስን ምስሕሓብን ዘለዎ ድማ 70 ካብ 100 ካብ ደቂ ኣንስትዮ ብፆታዊ መሰረት ዘለዎ ዓመፅ ዝተቃልዓ እየን። ጎኒ ንጎኒ ምስቲ መዓልቲ ምውጋድ ዓመፅ ደቂ ኣንስትዮ ዕለት 25 ሕዳር ሕቡራት ኣህዛብ ዘውፅኦ ፀብፃብ ኣብ ነፍሲ ወከፍ 10 ደቃይቅ ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ብመፃምድታ ወይ መሻርክታ ማለት እዩ ወይ በዓል ቤታ ወይ ድማ ካብ ሓደ ኣባላት ስድራ ቤታ ህይወታ ከም እትስእን ፀብፂቡ። ምንጪ ናይዚ ሓበሬታ እዚ መርበብ ሓበሬታ ሕቡራት ኣህዛብ እዩ። تعديل بس أستاذ قرماي، معلش قلت أنت تفقد حياتها، هي لا مو تفقد حياتها،
كل 3 نساء تتعرض للعنف أها. الجسدي أو غيره. أو كاب نفس وكف سلسته دك أنستي 1 من 3 حنتي كابتن سلسته كاب سلسته حنتي ني عمس أكلا وعمس زتقال عتية إيه. كاب نفس وكف دقيق هو تازس تعريف عمد بقى تتعرض. أوكي. تعريف العنف. العنف هو استخدام القوة أو الإكراه لإلحاق الأذى بشخص أو مجموعة من الأشخاص. يمكن أن يكون العنف جسديا أو نفسيا أو اقتصاديا أو في العلاقة الحميمية. أنواع العنف ضد النساء والفتيات، وإن كان هذا الكلام بشكل عام، لكن حنركز عن العنف الذي يمارس ضد الفتاة والمرأة الإريترية. العنف الجسدي يشمل الضرب والركل والصفع والاعتداء بالأسلحة. أي تصرف باليد، ضرب، أذية أو شد أو دفع، هذا كله عنف. العنف النفسي يشمل الإساءة اللفظية، التهديدات، الإذلال، العزل، التنمر. مثال عندنا المنادى، يعني الشخص لما ينادي واحدة، هو من فنون التواصل مع الآخرين إنه الواحد ينادي باسمه أو أحب اسم له. لكن أنت لما واحد يناديك بطريقة فيها تقليل من شأنك، يعني حتى عبارة أنت تقرينا أتا أنت، حركة سيئة. الواحد احتراما للآخر لازم إنه يتكلم يا بطريقة باسمه أو باسم محبب، خاصة ما بين الشركاء. نفس الشيء المقاطعة أثناء الكلام، إنه ما يعطي أهمية لكلامها، هي تتكلم ويروح يقاطعها. أنت قاعدة تقولي فكرة أو أي شيء عجبك أنت، فهو ما يدي أهمية لكلامك، يا استخفاف أو سخرية أو تنمر على شكلك، على طريقة كلامك، على شعرك، على عيونك، أي شيء إنه يتنمر من باب إنه مثلا المزح. لكن التنمر هذا يؤدي إلى ضرر نفسي داخلي كثير. يعني حتى المزح هو يقول لك لا أنا قاعدة أمزح، لا، أسوأ شيء هو التنمر، إنك تمزح أو تقلل من شأن الآخر. دام إن الآخر هو ما استجاب، أنت المفروض إنك توقف هذا المزح اللي أنت تدعي إنه مزح. العنف الاقتصادي يشمل الحرمان من الموارد المالية، التحكم في الأموال، منع المرأة من العمل. أي عمل مثلا إذا عندها يمنعها. كثير بنسمع خاصة اللي بيجوا لم شمل، تكون هي لسه ما هي عارفة قوانين البلد أو طريقة سير الأمور المالية، فهو يكون متحكم حتى في البطاقة المصرفية، هو اللي يمسكها، هو اللي يتحكم، هو اللي يصرف. يمنعها مثلا إنها تصرف لأهلها أو ترسل لأحد لأهلها أو شيء. هذا تحكم مالي، هذا عنف. دام إنه هذا المال مالها، إذا هي كانت تشتغل أو لا تخرج، هذا مال مالها، هي لها الحرية أنها تتصرف. ما له أي حق إنه هو يمنعها أو إنه يعمل كنترول على مالها الخاص. تشارك أوكي في البيت، تعمل كل شيء، لكن ما يتحكم هو. عندنا العنف في العلاقة الحميمية، العلاقة التي تكون ما بين الزوج، العلاقة الزوجية. في وإن كان يعني إذا كان زوجا نقول إنه أوكي حق شرعي وهكذا، لكن لها طريقة بدون إجبار، بدون احترام رغبات الشريك. يعني الآن في أشياء كثيرة بنشوفها في الإنترنت، فأحيانا ممكن هو يبي يمارس أشياء شاذة، أشياء قريبة، إذا هي ما وافقت ينتهي الموضوع. ما تذلها، ما تعنفها من أجل رغبتك. الإهمال والحرمان. أحيانا يقول لك أنا طيب أنا ما بقول كلام سيء، أنا ما بضرب، أنا تركتها فلوسها، لكن أنت تهملها، أنت ما تهتم بيها، ما تقول لها كلام حلو،
يمكن تغيب يومين أو 3 من البيت، أو إنه طول اليوم أنت برا ولما تجي مشغول بأشيائك الخاصة كأنها هي ما هي موجودة معك، كأنه هذا الشريك مو موجود. هذا إهمال، هذا يعتبر عنف حتى لو ما كان جسدي ولا لفظي. حرمان، إنك تحرمها من أبنائها أو زيارة أهلها أو الاعتراف بها، مثلا إذا كانت أي مشكلة إنه طوالي يحرمها من أبنائها، يقول لا ما أخليك، أو إنه من صحباتها يعملها حالة عزلة. الإنسان طبع يحب يتواصل، يحب إنه يكون عنده تواصل مع الآخر، مع أهله وكل شيء، فحرمانك من هذا الشيء هذا عنف. في أطفال بيتولدوا ممكن في علاقات حب وكذا بطريقة غير رسمية، فممكن إنه يحرم، يعمل حرمان إنه الاعتراف بأبنائه. يعني في بنات نحن دول اللي توفوا نحن ما نعرف في أمور كثيرة زي ما قلت لكم، يعني حالة الاكتئاب والمرض اللي بتصير الواحدة تموت، ربما هي اتولدت في علاقة يعني خارج العلاقة الزواج أو شيء، فيقول لا أنا ما أعترف بابني، وهذه البنت مسكينة تعيش طول عمرها وهي مجهولة الهوية. فهذا الأب هو اللي ظلمها، إنه حرمت من حقها في إنه تنتسب له، إنه يكون لها أمورها. يعني نحن نعرف كل شيء بأوراق، حتى أوراق البسيطة ما تقدر تخرجها، لأنه هو الأب حرمها، ما اعترف بيها. فحرم نفس الشيء حرم الأم، إنه ما اعترف بأبنائها إنه هو الأب. هذه أنواع للحرمان. تفضل أستاذ بدر ماي. مجلسي ناي عمس انتايو انتدالنا عمس مالت بحيلة تقيمكا ويمجداد قبل علسبات ويجوجيلا زورد قدقات مالت إيو اتعمس أكالاوي أمراوي قطباوي محبراوي كال انكخون يخيليو بار عينت عمس قبل علدك نستيو أكالاو عمس حدا كابهم كوينو إذي عمس عايزة عينت عمس زتغالو دما مهرام مسفع وتفعل لي عينة التهرار ما بإجر خاجر كمغلع ومنداح زأمسلو ويون ببرت غير كمتقع إذي كله يتغالب بعد بب حدا نزيهم كريهم تدعى خوينا أتي أمراوي ويسنا أمراوي عمس النبلو كاب مصراف مكلال مهداد مفررة موراد منصال مفلاي حيل مرأي حيل مرأي بزربا كون يخيل تترئيو حيل بزربا ون قبل علي ملكعة قبل علي أقواما قبل علي كوتا قداماوي أكالاتا كون يخيل إنها تزاربتك كلها زربا مقرا إنها تزاربتك كلها زربا مقراس نعكة لاكسي حماق قالت إزياتهم كلهم يتغالل كابو قتيلون قطباو عمس قالوا أب قطباو عوس أتاو جنزب قدكم زي بالله مرآي كاب جنزب مخلتالان محرمان جنزب أب تحتي ملو قصصر كامل بار زلوكا ناي بانك ديو ناي كريديت كارد ديو كله إزي أب تحتي قصصر كا غيركا نعا زغونه يكون وين نسدر أم حجاز دي وين قال نجارات ديو جنزب كم زي تركب بار بفلا إزي تن حدشتي ወይ ብናይ ምትእኻብ ናይ ስድራ ቤት ዝተፀንበራ ብዙሕ ነቲ ጉዳያት ኣብ ዘይፈልጣሉ እዚ ዓይነት ነገራት ወይ እውን ብሓደ እውን ዝመፃእካ ክትከውን ትኽእል ኢኻ ስለዚ እቲ ቁጠባዊ ገንዘብ ካብቲ ቁጠባ እንተደኣ ግደ ዘይብላ ኣብቲ ቁጠባ እንተደኣ ዝኾነ ይኹን ዘይትሳተፍ ኮይንና እዚ እውን ቁጠባዊ ዓመፅ እዩ ዓይነት ዓመፅካ እዩ ናይ ፍቅራዊ ምቅርራብ ኣብ ገዛ ከም ሰብኣይን ሰበይትን ዘለካ ምቅርራብ እውን ኣብ ኣኽብሮት ዝተመርኮሰ ኮይኑ ኣብ ግድን ኣብ ምግዳድን ዝተመስረተ ክኸውን የብሉን ስምዒታታ ምኽባር ኣገዳሲ እዩ ስለዚ ኣብ ዘይትደልየሉ እዋን ብምግዳድ ክኸውን የብሉን ከምኡ እንተደኣ ኮይኑ እዚ እውን ሓደ ዓይነት ዓመፅ እዩ ካልእ ዓይነት ዓመፅ ግዲ ዘይምግባርን محسامن
ንመፃምድትኻ ዋጋ ዘይምሃብ ዓመፅ ከይተጠቐምካ ጥራሕ እውን ኣብ ልዕሊኣ ብዙሕ ዓመፅ ክትፍፅም ትኽእል ኢኻ። እዚ ዓመፅ እዚ ብቋንቋ ናይ ቃላት ቋንቋ ይኹን ወይ ናይ ኣካላትካ ቋንቋ ጌርካ ኣብ ልዕሊኣ ዓመፅ ከተውርድ ትኽእል ኢኻ። እዚ ዓይነት ዓመፃት እዚ ንገዛእ ርእሱ ዘለካ ውላድ ካብ እቲ ናይ ምፅማድ ወፃኢ ወይ ናይ ንቡር ኣገባብ ወፃኢ እንተኮይኑ ግን ኩሉኻ ኣብዚ ብወረቐትን ብገለን ስለ ዝኸይድ ውሉዳ ብኣፍልጦ ዘይምሃብ ኣብ ስቕያትን ብዛዕባ ውሉዳ ኣብ ምሕሳብን ተንብራ ምብፃሕ ናብ ስድራ ቤታ ብዛዕባ ሰብ ስድራ ቤታ ሃለዋት ምግባር ምኽልካል እዚኦም ዝኣመሰሉ ዓይነት ወፅዓታት እውን ኩሎም ወፅዓታት እዮም። ናይ ግድን ናይ ኣካል ወፅዓት ጥራይ ኣይኮነን እቲ ወፅዓ ኢልና እንዛረበሉ እዚኦም እውን ካብቲ ካልእ ናይ ኣካል ወፅዓ ዘይንእሱ ዓይነት ወፅዓታት ኣብ ልዕሊ ደቂ ኣንስትዮ ዝወርዱ ወፅዓታት እዮም። طيب أسباب العنف ضد النساء نجد أنه في أسباب عدة، منها عدم المساواة بين الجنسين. غالبا ما ينظر إلى النساء على هن أقل قيمة من الرجال مما قد يؤدي إلى العنف ضدهن. نظرة يعني حتى ما زلنا الشعار حقت الأمم المتحدة كان إنه الحقوق والمساواة، ما زلنا نتكلم عن الحقوق والمساواة للمرأة فهذا الزمن، مع أنه في 2025 لأنه ما زال ينظر إلى المرأة إنها أقل. لما كنت أتكلم عن كتاب إنه المرأة إنسان من الدرجة الثانية، لأنه ما زالت هذه النظرة للأسف كثيرة موجودة، إنه يرون إن المرأة هي أقل. الأعراف الاجتماعية والثقافية، في بعض المجتمعات ينظر إلى العنف ضد النساء على أنه مقبول أو حتى أنه مبرر من باب الوصاية عليهن وكأنها هي قاصر أو معاقة. يعني حاليا العنف، في فرق ما بين العنف والقوة. أنت كرجل إنك تكون هو أنت القائد، أنت السند، أنت اللي تقود هذه العائلة أو هذا مثلا تقودها هي في حياتها وكل شيء تساعدها، مطلوب ما نقول لا، لكن ما تكون عنيف وأنت اللي تروح تقرر كل شيء عنها. في نظرة مجتمعية إن المرأة ما تعرف ما تفهم، أنت فلت وأنت تفلت قينا والحنتي صبغيرا ترد أنا قمت. لا، هي ما هي معاقة ولا هي أقل ولا قاصر، هي امرأة ناضجة زيك فاهمة وكل شيء، فلازم تحترمها. لكن في مجتمعات إنه بيشوف المرأة أقل لسه، وهذا موجود عندنا في المجتمع الإريتري، إنه بيشوفها لسه إنه أديتاتنا أمهاتنا كانوا كذا لا تقارن. زمن الأمهات غير وزمن اللي نحن موجودين فيه والبيئة اللي نحن موجودين فيها مختلف. طيب خلفية المعنف والمعنفة، يعني وتربية المعنف وتساهل المعنفة. يعني مثلا خلفية الرجل المعنف هذا يمكن جاي من بيئة هي عنيفة، بيئة ما فيها احترام للمرأة، بيئة فيها خلل اجتماعي، فهو جاي بهذه البيئة فهو بيتعامل على المرأة على هذا الحال. شاف تربى في بيت أنه الأب يضرب الأم والأم راضية وساكتة، خلاص ما دام أمي كانت ساكتة أنت كمان لازم تسكتي، أمي كانت راضية. فهذا الخلل بيصير. تساهل المعنفة هي نفس الشيء، جاية مثلا من بيئة إنه أمها ما كان لها أي حق وتتضرب وتتهان وكل شيء، وأمها راضية وعادي هذا الرجال وهو سيد البيت وهو، فهي تربت على هذا إنه حتى إنه البعض في خلل ما بين القوة، يعني يعجبني الصوت الرجل اللي يكون صوته عالي اللي يخاصم لا، هذا عنيف، هذا مو قوي. لكن هي تربت في دي البيئة فهي جايبة هذه البيئة، فالشريك لما يتصرف معاه بهذه الطريقة تشوفوا أمر عادي تتقبله.
فبعضها نفس الشيء، عندهم إحساس بالضعف أو النقص بسبب ملامحها، تعليمها، سبب آخر، أو لوم نفسها، إن هي مثلا هي شايفة نفسها إنها أقل جمالا، وإنه هو جميل ووسيم وهو راضي بي، فأنا أي شيء يتنمر علي أو يتريق عليه أقبل. هو جاي من خلفية تعليمية أعلى مني وأنا ما عندي شهادة وأنا ماني متعلمة، فيحق له أتقبل، ألوم نفسي، ترى أنا الغلطانة، أنا اللي ما تصرفت بطريقة لائقة، أنا اللي ما عملت ده شيء، أجلس ألوم نفسي، هذا لا، غير مقبول. يعني هي قصة، أنا بقول لكم إن واحدة اتزوجت، هو متعلم، يعني هنا في السويد هو جاء صغير وتعلم، خريج جامعة، هي جات ما هي متعلمة، جات من السعودية، تعليمها كان ثانوي، جات يدوب تعلمت اللغة وتزوجته. بعد ما خلفت طوالي قال لها هنا طبعا مشاركة، فلازم أنت تشتغلي. قالت أوكي، راحت اشتغلت، ما خلاها تكمل تعليمها، خلاها تشتغل في وظيفة إنه في النظافة. أنا ما ضد الشغل أو شيء، إنه اشتغلت في النظافة، فأنا بسألها بقول لها ليش أنت ما كملتي؟ طيب ليه ما أخذت دورات أو شيء تكملي؟ قالت لي ما اداني فرصة، قال لي لازم تشتغلي. اشتغلت. مع هذا كان يتعامل معاها بتعالي، إنه هو متعلم وهي مو متعلمة. هذا عنف، وهو سبب، وهي كانت ساكتة وراضية، لكن زي ما قلنا لين جاء يوم وطبعا تركت. طيب، تعاطي الكحول والمخدرات، يمكن أن يزيد تعاطي الكحول والمخدرات من خطر العنف. طبعا الكحول لما يكون في إدمان، أو المخدرات، يأثر على العقل، فحيكون عنيف وشرس، فهذا يؤدي إلى أنه حيأذي اللي هي شايفة هي الأضعف، فحيروح يأذيها ويضربها بأي نوع من أنواع العنف. طولت عليكم عليه أستاذ قرمان. ካብዚ ቀፂልና ምክንያት ዓመፅ ኣንጻር ደቂ ኣንስትዮ ክንርኢ ኢና። እቲ ዘገርም ኣብዚ እዋን እዚ ብሕቡራት መንግስታት እውን እንተኾነ ኣብቲ ጭርሖ እንተዳሪእና ማዕርነትን መሰልን ኢና ንዛረብ ዘለና። ስለዚ ስጋብ ክንደይ ገና ኣብ ኣሰካፊ ኩነታት ምህላው እቲ ማዕርነት ናይ ደቂ ኣንስትዮ መሰል ናይ ደቂ ኣንስትዮን ዘርእየና። በኣር ማዕርነት ኣብ መንጎ ክልቲኡ ፆታ ዘይምህላው መብዛሕትኡ ግዜ ደቂ ኣንስትዮ ዋጋ ከም ዘይብለን ወይ ካብ ደቂ ተባዕትዮ ዝሓሰራ ወይ ዝጎደላ ወይ ዝተሓታ ጌርካ ምርኣይ እዩ። እዚ ካብቲ ዓመፅ ኣብ ልዕሊአን ዘኸትል እዩ። እዚ ዓይነት ዓመፅ እምበኣር ጌና እቲ ዓመፅ ኣብቲ ሕብረተሰብና ከም ዘሎ ወይ ኣብቲ ዓለምና ከም ዘሎ እዩ ዘርእየና። እዚ ዓመፅ ምክንያታቱ ሓደ እታ ደቂ ኣንስትዮ ኣድቢልካ ምርኣይ ኢልና ልምድታትን ባህልታትን ሕብረተሰብ እውን እዚ እቲ ካልእ ፀገም እዩ። ኣብ ገሊኡ ሕብረተሰብ ማለት እቲ ዓመፅ ኣብ ልዕሊ ጓል ኣንስተይቲ ምዝውታር ቅቡልን ምኽንዩን ጌርካ ምርኣይ እዩ። ጓል ኣንስተይቲ እንድያ ትሕቲ ሰብኣያ፣ ስለዚ ናቱ ዘረባ ይስማዕ፣ ልዕልና ናቱ ክረጋገፅ ኣለዎ ኢልካ ምርኣይ፣ ከምኡ እውን ከም ስልክልቲ ኣብ ልዕሊኣ ሞግዚትነት ከም ዘለካ ምሕሳብ፣ ብዘይበኣኻ ገለ ነገር ክትገብር ከም ዘይትኽእል፣ ኣላይኣ ንስኻ ምዃንካ እዚ ዘርኢ ኣብቲ ሕብረተሰብ ከም ልምድን ከም ባህልን ኣሎ። ግን እዚ ባህልታት እዚ ወይ እዚ ልምድታት እዚ ቅቡል ኣይኮነን። ከም ቅቡል ጌርካ ምውሳዱ ጉጉይ እዩ፣ ክውገድ ዘለዎ ከዓ እዩ፣ ከም ጉጉይ ልምድን ከም ሕማቕ ባህልን። ካልእ ነዚ ዓመፅ እዚ ዓመፅ ክህሉ ካብ ዝገብሩ ነገራት ድሕረ ባይታ ዓማፅን ተዓማፅን ምርኣይ። ድሕረ ባይታ ናይቲ ዓማፂ እንተደኣ ካብ ዓመፅ ዘለዎ ሕብረተሰብ ወይ እውን ኣብ ገዝኡ ምህራም ናይ ድኡ ወይ ናይ ካልእ ደቂ ኣንስትዮ ብትገዝኡ ዝርኢ ዝነበረ እንተደኣ ኮይኑ እዚ ኣገባብ እዚ ከም ቅኑዕ ኣገባብ ገይሩ ይወስዶ እሞ ከዘውትሮ ይፍትን፣ ንዕኡ ከዓ የዘውትር። እታ ተዓማፂት እውን እንተኾነት
ሰበይቲ ስቕ ምባል ጥራሕ እዩ ዘለዋ ክትፀውሮ ጥራሕ እዩ ዘለዋ ኢላ ነቲ ዓመፅ ኣቃሊላን ኣናኢሳን ትርእዮ ጉድለታ ከምኡ እውን ብምኽንያት ገለ ጉድለት ናይ ኣቋቁምኣ ወይ ትምህርታ ትሕቲ ስለ ዝኾነት ዘይተማሃረት ስለ ዝኾነት ከምዚ ዓይነት ዓመፅ ክትቅበል ወይ ዓመፅ ክወርዳ ካብ ዝገብሩ ነገራት እዮም ከም ምሳሌ ክጠቕሶ ዝኽእል ሓንቲ ከም ዘዛረበትኒ ካብ ትምህርታ ከይወድአት ሓደ ዝተማሃረ ብመፃምድቲ ወይ ተመርዕያ ድሕሪኡ ግን ኣብ ክንዲ ትምህርቲ ምትብባዓን ኣብ ክንዲ ኩነታታ ክብ ከተብል ምግባራ እዚ ዓዲ ክልቲኡ ሰሪሑ ዝነብረሉ ማዕረ እዩ ብዛ ዓዲ ማዕርነት እዩ ብዛ ዓዲ ስለዚ ክትወፍርለኪ ንስራሕ ኢልካ ብምግዳድ ኣብ ሕሱር ስራሓትን ኣብ ናይ ፅርየትን ኣብ ናይ ካልእ ስራሓትን ከም ትወድር ምግባር እዚ ከይኣክል ከዓ ንሱ ከዓ በቲ ዝረኸቦ ናይ ትምህርቲ ዕድል ትዕቢትን ምጉብዕባዕን ኣብ ልዕሊኣ ፀብለልትነትን ናይ ምርኣይ ተግባር የርኢ ማለት እዩ ስለዚ እዚ እውን ሓደ ካብቲ ናይ ትምህርታ ዘይ ተኸታቲላ ዘይምውዳኣ ዘስዕቦ ዓይነት ወፅዓ እዩ ካልእ ኣልኮላውን መስተን ዕፀ ፋርሳውን ምውሳድ እዚ እውን ነቲ ኣብቲ ናይ ዓመፅ ስራሓት ወይ ዓመፅ ምዝውታር ካብ ዘጋድሉ ምኽንያት ክኸውን يخيل እዩ طيب أثار العنف ضد النساء هذا العنف اللي قلنا كله نفسي جسدي مالي اجتماعي هذا له أثار على المرأة الإصابات الجسدية إذا كان عنف جسدي يمكن أن يؤدي العنف إلى إصابات جسدية بما في ذلك إصابات جسدية خطيرة بما في ذلك الكسور الجروح والإعاقات ربما تكون هناك كسور ممكن تخسر أحد من أطرافها بسبب العنف اللي يتعهد لها أو أحد من عيونها أو جروح أو إعاقات دائما تعيشها بسبب عنف الشريك عندها المشاكل النفسية يمكن أن يؤدي العنف إلى مشاكل نفسية خطيرة بما في ذلك الاكتئاب القلق اضطراب ما بعد الصدمة الانكسار الداخلي القلق وفقدان الثقة وممكن الجنون يعني المشاكل النفسية هي بطريقة بسيطة زي ما قلنا ممكن تنمر ممكن إنه يتنمر في جسمها وإنه جسمها قوامه مو جميل أو إن كان القوام والأشياء دي هي قصو يعني جماعة الموضة واللبس هم اللي عملوا شكل خاص للمرأة ما يشترط أن المرأة تكون بهذا القوام لكن هذا موضوع ثاني لكن هو مثلا يتنمر على جسمها فيقول لها جسمك مو حلو كذا فيكون بداخلها ما عندها ثقة عندها دائما قلق إنه شايفة نفسها أقل إنها تحاول إنه ما تشوف نفسها إنها جميلة فهذا بيفقدها الثقة نفس الشيء ممكن المشاكل النفسية الكثيرة ممكن تؤدي إلى الجنون قصة في بريطانيا هذه القصص اللي قاعدة أقولها حقيقة صارت في بريطانيا نفس الشيء اثنينهم حبوا من بعض من ديانتين مختلفتين إريتريين اختلفوا خلفت هي منه طفل ولا طفلين علشان يأخذ الأطفال ده عمل المستحيل بعنفه النفسي والمشاكل وكل شيء إلين خلاها إيش تتجنن طبعا لما حرمها من عيالها ومنعها وكل شيء خلاص أنها هي صارت إيش مجنونة لما صارت مجنونة لقى فرصة قال خلاص هذه مجنونة ما تقدر تربي أبنائي وأخذ الأطفال للأسف فآثار النفسية كثيرة مهما تكلمنا عن الاكتئاب هذا منتشر تكون في عزلة وتخاف ما عندها بسبب فقدان الثقة في نفسها فتكون منعزلة والانعزال هو جزء من الاكتئاب يعني إذا استمرت على هذا الحال حيؤدي زي ما قلنا زي القصص الأم وبناتها إنه الاكتئاب أدى إلى الموت
المشاكل الاجتماعية يمكن أن يؤدي العنف إلى العزلة الاجتماعية وفقدان الوظيفة والمشاكل المالية. زي ما قلنا لما واحدة تفقد ثقتها بنفسها وكل شيء حتنعزل، فممكن تفقد وظيفتها وما يكون عندها داعم مالي، بسبب عدم وجود المال كمان ممكن إنه تسقط في مشاكل أخرى ثانية. طيب، عندنا الموت. في بعض الحالات يمكن أن يؤدي العنف إلى الموت، وقاعدين نسمع عنه بكثرة، إنه كثرة العنف اللي يتطور إلى ما يصل إلى الموت. تفضل. ሳዕቤናት ዓመፅ ኣንጻር ደቂ ኣንስትዮ እቶም ሳዕቤናት ተዛሪብካ ዝውድኡ ይኮንን ዋላ ሙሉእ ለይቲ እውን እንተተዛረብና ክንውድኦም ኣይኮንናን ግን ገለገለ ጠቂስና ክንሓልፍ ኣካላዊ ጉድለት ሓደገኛ ናይ ኣካል ጉድለት የስዕብ እዞም ሓደገኛ ናይ ኣካል ጉድለት ከም መስበርትን ቁስልን ስንክልናን ገለ ኣካላት ናይ ኣካላትካ ምስኣን ከስዕቡ ይኽእሉ ከምኡ እውን ስነ ኣእምራዊ ሽግር ዓመፅ ሓደገኛ ስነ ኣእምራዊ ሽግር ከስዕብ ይኽእል ምክንያቱ እቲ ዓመፅ ዘኸትሎ ከቢድ ጭንቀት ስርዓተ ኣልቦነት ዘኸትሎ ስምባዴ ውሽጣዊ ምፍራስ ኣብ ነፍስኻ ዘይምትእምማን ስጋብ ናብ ጽላሌ እውን የብፅሕ ምሳሌ ኣብ ዓዲ እንግሊዝ ክልተ ኤርትራውያን ካብ ተፈላለየ እምነት ብሓባር ይነብሩ ነይሮም ውላድ ነይርዎም ብድሕሪኡ ግን ብሓንሳብ ክቕፅልሉ ኣብ ዘይከኣሉ እቲ በዓል ቤት ዝነበረ ማለት ኣቦ ነቶም ህፃናት ንምትራፍ ወይ ንምሕዳግ ዝኾነ ዘይፈተኖ ነገራት ኣይነበረም ብፍላይ ብምኽንያት ናይ እምነቶም ምፍልላይ ኣመልኪቱ ብዙሕ ነገራት ድሕሪ ምክያድ እቲ ኩነታት ነታ ተወፃዒት ወነታ ኣደ ኣብ ጽላለ ኣድሂቡላ ድሕሪኡ ጽላሌ ሓደ ዓይነት ስንክልና ስለ ዝኾነ ህፃናት ክትዓልስ ስለ ዘይትኽእል እዚ ሜላ ዝተፀቒሙ ንዓኣ ፀሊሉ ነቶም ህፃናት ካብኣ ከም ዝንፅሮምን ካብኣ ከም ዝወስዶምን ገይሩ ስለዚ እዚ ኩሉ ስነ ኣእምራዊ ኣብ ትሕቲ ስነ ኣእምራዊ ሽግር ክርአ ዝኽእል ፀገማት ወፅዓ እዩ ካልእ ማሕበራዊ ሽግራት እዩ ዓመፅ ማሕበራዊ ተነፅሎ የኸትል ካብ ስራሕ ምብራር ገንዘባዊ ፀገማት ይኸትለልካ ስራሕ እንተዳእሲንካ ኣታዊ ስለ ዘይብልካ እዚ ገንዘባዊ ፀገማት ስለ ዝህልወካ ኣብ ልዕሊኻ ዝገድፎ ኣሰርን በዚ ዓመፅ እዚ ምክንያት እትሳቀዮን ቀሊል ኣይኮነን ካልእ እውን ሞት ኣብ ገለ ቦታታት ናይ ሞት ስጋብ ናብ ሞት ዘብፅሕ ወፅዓ ከም ዘሎ ክንርኢ ንኽእል طيب، ربما نكون نحن قد مارسنا العنف أو تم تعنيفنا في أي مرحلة من مراحل حياتنا، لكن الأهم هو متى نوقف هذا السلوك منا أو من غيرنا دون أن نسمح لهذا السلوك بالتطور والاستمرار. ترجمة معلش. ምናልባት ኣብ ህይወትና ዓመፅ ኣዘውቲርና ወይ እውን ኣብ ልዕሌና ተዘውቲሩ ክኸውን ይኽእል ሕጂ እዚ ኣይኮነን እቲ ኣገዳሲ እቲ ቀንዲ ኣገዳሲ ነገር ግን ሎሚ ንሕና ገና ነዚ ባህርያት እዚ ካብኡ ተቆጢብና ነዚ ባህርያት እዚ ንጎኒ ገዲፍና ፎቅ ኢልና ከምኡ እውን ነዚ ባህርያት እዚ ንዘዘውትሩ ካልኦት ከም ዝቁጠቡ ምግባር እዩ እቲ ቀንዲ ኣገዳሲ طيب، ما الذي يجب على المرأة العمل به من أجل وقف العنف ضدها؟ يعني إيش على المرأة أنه لازم تعمل عشان توقف هذا العنف الذي يتم ضدها؟ أول شيء أقول لكل سيدة وفتاة أنت جميلة رائعة
بكل أحوالك بصرف النظر عن خلفيتك، عمرك، تعليمك، شهاداتك، من تكوني، ابن بنت من أبوك، من أمك، من قبيلتك. بصرف النظر يجب أن يكون لك ثقة بنفسك، وتحاولي على تطوير نفسك لذاتك، لأجل نفسك، تطوري لأجلك، وأن يكون عندك تحب نفسك ويكون لك ثقة بنفسك. هذا أول شيء. طيب، ثانيا، عدم الدخول في علاقة فقط من أجل الزواج أو الإنجاب استسلاما لضغط الأهل والمجتمع، وبالذات مع شريك يعاني من أعراض نفسية يصعب علاجها أو تظهر عليه بعد ملامح العنف وعدم احترام المرأة. يعني ضغط المجتمع نحن نعرفه، الحكاية الدائمة إنه ليه ما تتزوجي، ليه ما تخلفي، ليه. صار الموضوع كمان أسهل للأسف. البنات صغار دول جايين في الغربة ولحالهم وكل شيء، تبقى شريك، تبقى سند لها، يكون معاها شريكها إنها تنجب. عندهم الفكر صار عنده إنه خليني أنجب من أي واحد. لا طبعا مو من أي واحد، لأنه هذا اللي قاعد حيكون أبو ابنك، ممكن هو يكون سبب هلاكك أنت والابن ده اللي أنت قاعد تجيبيه. فلازم نكون إيش واعيين وغير مندفعين لهذا الشيء. يعني المسألة مو إني أتزوج وأنجب وخلاص، لا، لازم إنه لا نستسلم لضغط المجتمع والأهل والأشياء دي، إنه الاختيار يكون جيد. وصار مثلا ما عرفت إنه خارجيا تمام ودخلت في هذه العلاقة، فنشوف إذا كانت الأعراض النفسية سيئة أو شيء، نحاول إننا لا نستمر مع إنسان لا يحترم المرأة أو له أسلوب سيء وباين. فبلاش إن نتغاضى عن هذا الشيء. وحين وجود الشريك الذي اخترتيه عليك احترامه واحترام العلاقة. بنلاحظ إنه إذا لقيت زوج، لقيت شريك تبي تكملي معه، لازم تحترمي هذه العلاقة. خلاص أنت اخترتيه، هو مو إنه اختيار اليوم مع ذا وبكرة مع ذا. وأنا أقول معظم المشاكل هذه اللي قاعدة تصير في بنات، إنه بيكونوا علاقة بيشوفوا هذا مناسب وكل شيء، فجأة لا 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 لا، فتهملوا أو إنه تقولوا كلام جريء أو تستخدموا. كثير نحن قاعدين نشوف للأسف إنه شباب في الغربة بيعانوا، بيشتغلوا ليل ونهار، وبيخرجوها من إريتريا يصرفوا عليها إلى ما تيجي السودان، ومن السودان إلى أوروبا، ويصرفوا كل شيء، وفي الآخر تقول له باي باي. لا، ما تصير. يعني هم حتى شباب مساكين قاعدين بيصابوا بجنون إلى بيقتلوا أنفسهم انتحار. فنلاحظ إنه إذا دخلت في علاقة لازم تحترمي هذه العلاقة. صرت زوجة خلاص انتهى الموضوع. عندك رجل لازم تحترميه وتعطيه حقوقه وكل شيء، وتعملي واجباتك وتحترميه وتحترمي هذه العلاقة اللي انت عايشة فيه، عشان لا تؤدي لمشاكل أخرى. طيب، ثالثا، مراحل العنف متدرجة مثل ما قلنا، وعليك إدراك ذلك وعدم الرضا من البداية. الموضوع يبدأ بسهولة، ربما يبدأ لفظيا، مثال استهزاء، أنه يبدأ يستهزئ بيك أو يتنمر عليك أو يقطع كلامك أو يقول لك كلام استخف قدام الناس وانت جالسة، يستخف بيك ويتريق عليك. لا، هذا لازم يوقف من البداية. هي العنف ما يجي كده فجأة وقتل، لا، بيجي بتدرج. فأنت لازم تكوني إيش فاهمة وواضحة في التعامل، إنه العنف هذا لا، أنا ما أقبله. يتطور اجتماعيا، ربما يعزلك من مبدأ إنه يغار عليكي، والشك. في بعضهم عندهم الشك، فين رحتي، فين جيتي، افتحي جوالك، انت مع مين، انت قاعدة تتكلمي مين، فين متواجدة. حتى لو لقاك تتكلمي مع أهلك، ليش تتكلمي، افتح السبيكر وخليه أسمع الكلام اللي انت قاعدة تتكلميه. من هذه صديقتك أنا ما أقبلها، هذه يعزلك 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 يعزلك. هذا نوع من العنف، زي ما قلنا الحرمان هو نوع من العنف. فحاولي إنك تنتبهي لهذه الأشياء.
الشك الكثير هذا شك غير صحي طبعا، هذا غير مبرر. حتى لو أنت توهمتي إنه غيرة وإنه يحبني، لا، في حدود الغيرة وفي ملامح واضحة للشك. طيب، عليك أخذ الخطوة. طيب. عليك أخذ الخطوة زي ما قلنا لرفض هذا العنف وإيقافه، وإذا لم يقف، يعني حاول إنك تتناقش معي وتتكلمي معه وتشوفي إيش المشكلة. هل هو خوف، هل هو طبع؟ زي ما قلنا بعضهم يجي من خلفيات سيئة، هو عنده في بيته عادي إنه يرفع صوته على المرأة أو يضربها، الموضوع عادي، جاء من هذه البيئة. لكن أنت تقولي له لا، هنا غير، أنا ما أتقبل هذا الشيء، وأنا عندي طريقة للتعامل، فأنا ما أحب هذه الأشياء. توضحي له كل شيء وتتناقشي معه. غير، وضح، لأنه نحن نجي من بيئات مختلفة، فاختلافات، يعني بعضنا كثير ما عندنا مهارات في التواصل يعني. فالواحد يحتاج إنه مثلا يعلموه كيف يتواصل مع الآخر، المهارات، فن التعامل، فن التواصل، هذا كلها لها. فإذا تناقشتي معاها وقبل، خير وبركة. طيب، إذا ما نفع هذا الشيء، عليك خطوة أكبر بمحاولة حل أسباب العنف زي ما قلنا مع شريك النقاش. العلاج إذا احتاج الأمر. في بعض الأمراض يعني حتى حاليا ما صارت تسمى أمراض نفسية، اضطراب أو أي شيء في خلل، خليه عنيف أو إنه يحب يتملك أو إذا كان هذا الشيء نفسي ويحتاج له إلى علاج، ممكن إنك تساعديه وتخرجيه من هذا الشيء، وإذا في تجاوب يكون تمام. في الغضب، الواحد فجأة يغضب، في علاج للغضب، دورات التحكم للغضب. يعني حتى نحن عندنا سبحانه وتعالى في الإسلام، الرسول عليه الصلاة والسلام لما سألوا الرجل أوصني، قال لا تغضب. ثاني مرة سأله قال له أوصني، قال لا تغضب. ثالث مرة قال لا تغضب، لأنه الغضب ربما يؤدي إلى أمور ثانية، إلى عنف كثير. فالواحد إنه إذا شايف نفسه إنه عنيف وأنت شايفته، ممكن تساعديه وتعالجيه إنه يأخذ دورات. طيب، وإذا شعرتي استحالة الأمر، إنه مستحيل إنه هذا الشخص يتغير أو يتعالج أو يترك طباعه السيئة ذي، إنه ترك العلاقة مباشرة، لأن العلاقة السامة ما لها أي حل إلا إنك تتركي، تهربي بجلدك وبس. تفضل أستاذ، بطول عليك. عمس كبكع ጓል ኣንስተይቲ እንታይ ክትገብር ኣለዋ? ቀዳማይ بمجمريا أول تفضل يا تكملي في اوكي. لا تفضل يا أول أوكي. شيء عمس كبكع ጓል ኣንስተይቲ እንታይ ክትገብር ኣለዋ? ቀዳማይ بمجمريا كلن ወይዘራዝር ክብለን ዝደሊ ደቂ ሃገረይ ክብለን ዝደሊ ብኩሉ ሸነኽክን ምልኩዓትን ጽቡቓትን ኢኽን፣ ድሕረ ባይታኽን ይኹን ዕድሜኽን፣ ደረጃ ትምህርትኽን፣ ክእለትክን ብዘየገድስ ኣብ ነፍስኽን ክትተኣማመናን ነፍስኽን ክትኣምናን ኣለክን። ኣብ ነፍስኽን ተኣማሚንክን ከዓ ነፍስኽን ብቐጻሊ ከተማዕብላ ኣለክን። ብምክንያት መርዓ ወይ ምውላድ ወይ ተፅዕኖ ናይ ሕብረተሰብን ናይ ስድራ ቤትን ተገዲድካ ኣብ ዘይደለኻዮን ኣብ ዘይኮነካን ሓዳር ንስለ ሓዳር ኢልካ ብፍላይ ምስ ኣእምራዊ ሽግር ዘለዎ መጻምድቲ ምጽማድ እሞ ከዓ እቲ ዘለዎ ሽግር ክፍወስ ዘይክእል እንተደኣ ኮይኑ ካብዚ ነገራት እዚ ክትጥንቀቕ ኣለኪ። ገዛኸ ይሰትረኪ፣ ገዛኸ ክትከድለኪ፣ ክትምርዓውለኪ መን ብዘይገድስ ዝበሃል ናይዚ ተጠቃዒት ክትኮኒ
يبلكن انت دعا مسسامة معكي تسعميت كدما كتخبريو كخبركي نسخوين كتخبريو علكي بفلاي بقالي دك عنستيو ذرئت مسامتو ካብ ርሑቕ ቦታ ናብቲ ዘለዎ ሃገር ንኽትኣቱ ብዙሕ ፃዕርን ብዙሕ ገንዘብን ብዙሕ ሽግርን ኣሕሊፉ ኣብዚ ምስ ኣተወት ክትጠልሞን ከተሽካዕልለሉን እዚ ግቡእ ኣይኮነን። ስለዚ እቲ ናይ ዓመፅ ምልክታት ትርኢ ጓል ኣንስተይቲ ብቐንቶ ብኡ ክትፈልጦ ክትክእል ኣለዋ። ናይ ጓል ኣንስተይቲ ዘይምኽባር ብኣኣ ዘይምግዳስ ኣብ ልዕሊኣ ዝኾነ ይኹን ክፍፅም ዝኾነ ይኹን ሰጋእ ዘይብሎ እንተደኣ ኮይኑ እዚ ተርእዮታት እዚ ብዓንቶ ብኡ ኣብ ትርእየሉ ከም ሸላ ኢልካ ዝሕለፍ ብሻላ ማላ ዝርአ ተርእዮ ከም ዘይኮነ ክትሪኦ ይግባእ። ሳልሳይ መድረኻት ዓመፅ ደረጃታት ኣለዎ። ከምቲ ዝበልናዮ ስለ ክትርድእዮ ኣለኪ ካብ መጀመርትኡ ዝበልናዮ ከተቕልብሉ ኣለኪ። ካብ መጀመርትኡ እቲ ኩሉ ዝበሃል ነገር ወይ ንስለ ፍቕሪ ወይ ንስለ ኣብ ልዕሊኺ ቅንኣት ስለ ዝቐንኣልኪ ዘይኮነ ኢልካ ጥራሕ ክሕለፍ ዘይብሉን ክትርድእዮ ብንጹር ናበይ ገፁ ዝምዕብል እዩ ኢልኪ ክትርእዮ ናይ ግድን እዩ። ማሕበራዊ ኣመዓባብልኡ ብምንፃል ብዘይ ምኽኑይ ምኽንያት ድማ ምጥርጣር ከም ምስ መን ክትዛረቢ ዘለኺ ኣበይ ክኸድኪ እንታይ ዓዋ ብልዮ ቴሌፎንኪ ዝኣመሰሉ እዚ ዓይነት ምጥርጣራት እዚ ጥዕና ዘለዎ ምጥርጣር ዘይክኸውን ይኽእል እዩ። ንከምዚ ዓይነት ዓመፅ ንምንፃግ ድማ ወይ ንዘይምቕባል ስጉምቲ ብዓንቶ ብኡ ክትወስዶ ኣለኪ። ብፍላይ እንተዘይቋሪፁ እቲ ነገራት መፍትሒ ንምንዳይ መጀመርታ ምስቲ መፃምድትኺ ዘተ ከተካይዲ ኣድላዩ እንተኾይኑ እውን እቲ ዘለዎ ፀገማት ሕርቃን እንተደኣ ኮይኑ ወይ ዘይቋርፅ ሕርቃን እንተደኣ ሃልይዎ ናይ መድሃኒት ሓገዝ ክረክብ ውን ፃዕሪ ክካየድ ኣለዎ። እንተደኣ መፍትሒ ዘይርከቦ ኮይኑ ግን እቲ ዝምድና ብቕፅበት ናይ ምቁራፁን ፍታሕ ናይቲ ነገር ድማ በዚ ኣገባብ እዚ ክውዳእን ክኸውንን ከም ዘለዎ ክትርኢ ኣለካ እምበር ስጋብ ኣብ ካልእ ሕማቕ ደረጃ ማዕቢሉ ኣብቲ ኩሉ ቅድሚ ሕጂ ዝገለፅክዎ ደረጃ ሽግራት ስጋብ ዝወድቕ ክትፅበዮ የብልካን። እቲ ዝውሰድ ስጉምቲ ፍፁም እንተደኣ ካልእ ኣማራፂ ዘየሎ ብዘይ ብቕፅበት እቲ ፍታሕ ብምቁራፅ ናይቲ ዘለካ ዝምድና ክኸውን ኣለዎ። طيب تكملة برضو ماذا يجب على المرأة العمل به من أجل وقف العنف ضدها؟ رابعا أول شيء يجب ألا تكوني مجرد تابعة للشريك وتعتمدي بالكامل عليه وتعيش في عزلة عن محيطك حتى لو كنت جديدة في البلد الذي تتواجدين فيه. وهذا ليس من باب سوء الظن بالشريك بل أنه ما يجب عليك القيام به. فمثال ممكن هي زي ما قلنا هي جاءت لم شمل فهي ما تعرف البلد اللي هي جاءت فيه جديدة، أو إنه اثنينهم جو بلد جديد فهي لا تعتمد عليه إنه هو كل شيء. يعني في أمور كثيرة أنا بشوفها النساء حتى إيميل حاليا مهم إنه كل واحد يكون عنده إيميل وكل شيء، حتى الباسورد حقت الإيميل أشياء كلها هو اللي يعرفها، هي ولا شيء، هي معتمدة عليه. لازم تكون فاهمة وعارفة كيف تدير حياتك، تخرجي تشوفي المجتمع اللي محيطك، تشتري
تتصرفي تدرسي أي شيء لا تعتمدي بالكامل عليه. مو ما يضر يعني، مو حتى من باب سوء الظن، لكن هذا لنفسك. يعني بكرة النهار ممكن هو يمرض أو يتعب أو شيء، أنت حتتصرفي حتخرجي. فأنت لا تجهلي نفسك بنفسك وتعتمدي عليه، لأنه ما تعرفي بكرة النهار إيش اللي حيصير. طيب خامسا التحدث. إذا بدأ العنف وشفتيه وخلاص، لازم إنك تتكلمي. التحدث مع من يساعدك، مو مع أي أحد، مع الشخص أنت واثقة إنه هذا الشخص ربما يساعدك. طبعا إذا عندك الأهل أقاربك المقربين، ابدأ معهم تكلمي من أهل وأصدقاء أو خبراء، أحد عنده خبرة في التعامل مع هذا العنف وكذا حتى يساعدك. لا تسكت على نفسك. وإذا زي ما قلنا استحال الموضوع إنه تبلغي في حالة شعورك بالخطر والابتعاد حسب المستطاع. يعني حسب المستطاع يعني بسرعة لازم إنك تبعدي إذا شفتي إنه الأمر خطر. طيب سادسا لا داعي للسكوت والخضوع بحجة الأطفال، لأن ضرر العنف سينالهم قبلك. يعني هذه منتشرة إنه تقول لك عشان الأطفال، عشان أبنائي، عشان. طيب هو لما يعنف هم الأطفال هم قاعدين يتضرروا قبلك، لأنهم أطفال قاعدين يعيشوا في بيئة غير صحية، قاعدين يتأثروا. إذا أنت توفيت هم حيروح نفس الشيء. فحاولي إنك تفكري باتزان وبعقل بمصلحتك الذاتية أول شيء علشان تقدر تربي هذول. تفضل. اوكي بمقصال رابعاي مخنيات ناي قدن تختاليت ويسعبيت ناي مسام التخي كاب كبابخي تنسيلكي كتكوني يبلكن انتدأ أبزي كل جزيت مسا بمتخاب سدرابيت عاد حراز مسات وينسو بحبار مسيوم قل كأنسو زيادة ناي كل أفلوتوس لزلو كل نجر نعوز قدف ولا وين أبتي كل ناي إيميلات يكون مرة خبيتات يكون كل زيادة تحت الصاروخ وينون السقيف تصوم سعابيت ويتختاليت ويتسحابيت كوينكي كتكديه بالكن إزي أبلع لي مسأب تخزر لوكي حماقة تحساسبا ويقوي الرأي زبقسو أيكونا ننتاي دا مسخي أون صباح نشجركي مفتحي زخون أفلو توخي درجاخي كبز بالك خون اللو كم أون إتي زوسد وسد مفتحيك وسد انتدى اللي هو بأفلطهم بخلتهم ببقعتهم انتدى هالليخي درجاخي كب انتدى أيلو نكله حجازي سجمتي ويكونوا سجمتي كخون يخيل جن إذا كله مبقتيو انتدى بتي كله زرقة نجارات ناي كاب صبوق دليتن كاب موسعن زي ببقس يو إلكا بمؤمان سق إلكا زرقة نجار كخون يبلون حمشاي مس السجمات كم زيلو من تدعز كسيلهم مسك حق زخلو سدرابيتكي مغربتي أعرفتي كمون كإلادات ناي سدرابيت شجر نتشجر كي كتزارب له كتبقي علوكي انت دا اب حدقا نابزو كونتات كمعبل ترأيو جن ازي سقيل كاز الرئيس لزي كونه ناب زملكتو اكال ابتتنبريو بوتا ناي مملكاتن قدمي زيد اللي حدقا موداقن اب زيد اللي حدقا موداقن وين بزدخال متن مرحق كدليو شاد شاي بمخنيات دقخي كلنا تزورد وسعة سقيل كمقبال فصم أدلاينة يبلون مخنياتو اتوم دقخوين صباح نايتي بسقيل كي تحلفيوز اللي خم انتو أميلكي كابتي شقر كدحنو ايكونون نايتي سقم تخافلتي يوم كخونو انت بموتنا هكي يخون انت بنايكال سقم يخون سلازي أب سقم يوم زعاتو زلو اتسقم كا سق بمبالكي
كدحنوم زي يكون انت دك اي قصمم علم نتبليو ندقخي ابت صقم تكافل اليوم اكل نايت صقم تقبر يوم هلاو كي كتزنقعي يبلكن. طيب، ما يجب على المجتمعات الإريترية في الخارج؟ يعني طبعا كلنا عندنا جاليات ما شاء الله كثيرة في أوروبا، في أمريكا، في كله عندنا تجمعات. أول شيء فبلاش نعزل نفسنا عن تجمعاتنا. يعني في بعضهم يجوا يقولوا لك لا عشان الواحد يتعلم اللغة علشان إيش، ويعزلوا نفسهم عن المجتمع والجالية الإريترية، وهذا مو في مصلحتهم. فأول شيء نحاول أننا نتواجد مع الجاليات الإريترية ويكون عندنا تواصل بدرجات أقل أكثر، هذا يختلف، لكن إنه لا ننعزل، هذا واحد. ثانيا، طيب هذه التجمعات أو هذا المجتمع إيش اللي يجب عليه حتى ينقذ أو يساعد المعنف؟ أول شيء تغيير الأعراف الاجتماعية والثقافية، بمعنى يجب تغيير العادات والسلوك الاجتماعية والثقافية التي تبرر العنف ضد النساء. يعني كأنه الموضوع عادي إن الواحد يغلط على واحدة، إنه يقول كلام سيء. مثال قاعدين نشوفها بكثرة، يعني بنات بيتزوجوا من جنسيات ثانية، إريتريات تتزوج من جنسيات ثانية، نيجيري، أوروبي، أمريكي، باكستاني، أي شيء قاعدين نشوفهم في التيك. يعني لأي درجة قاعدين يصبوا هذول البنات ويقللوا من شأنهم، كلمات بذيئة بذيئة، بس لأنها تزوجت من جنسية أخرى، هي اختارته. إذا أنت بهذه الطريقة أنت قاعد تقلل من شأنها وتهينها، هي مو حترتبط بيك، ومن حداك حق إنك أنت تسيء إليها بهذه الطريقة؟ ومين قال إنه لازم تتزوج من ابن بلدها؟ الزواج شراكة إنسانية قبل أي شيء. إنه إذا واحدة لقت إنسان يناسبها هذا موضوع تاني، فأنت بأي حق؟ فهذه الأعراف لازم نغيرها، إنه بنت بلدي لازم تتزوج واحد إريتري أو مني، ما يشترط، تتزوج اللي تبغاه. فهذا العنف ما يكون مبرر يقول أيوة ما هي اللي غلطت، هي اللي تزوجت من جنسية ثانية وأنت مالكم من أنتوا. طيب، عدم تعزيز الشخص العنيف أو الإنسان المعنف، يجب رفض أسلوب المعنف وعدم دعمه والإشادة به أبد، وخاصة إذا كان يتصدر المشهد الحقوقي الإريتري. قاعدين نشوف بكثرة إنه أشخاص زي ما قلنا في تيك توك بيسيئوا، بيقللوا من شأن المرأة ومن شأن الشريكة حقتهم، ويتصدر المشهد الإريتري والحقوقي وأنهم هم قاعدين يطالبوا بحقوق الشعب الإريتري. إذا أنت شريكتك أنت ما اديت حق، أي حق مين اللي حتجيب؟ يجي الثانيين يروحوا يدعموه، لا هو فلان هذا وهو فاهم هو. طيب لما تيجي تقول له لا هذا إنسان سيء، هذا مو قاعد يحترم المرأة، هو قاعد يعنف، يقولوا لك لا افصلي، هذا الشأن الإريتري سياسي غير وهذا غير. لا مو غير. إذا أنت ما كنت عادل وتحترم الشريك اللي عندك في البيت وأبنائك، فأي عدل وأي حقوق وأي كفاءة حتجيب للشعب الإريتري؟ فهذا لازم نوقفه. أي إنسان عنيف نوقفه حتى لو كان مثقف وعالم وكل شيء وعنده قدرة، إذا ما عنده أي احترام لشريكه لازم نوقف هذا الشيء، لأنه الدعم هذا اللي بيخليهم يتماتوا. فمش معقول أنا واحد عنيف بذيء أروح أخليه كأنه هو قائد لي عشان يغير لي ويجيب لي حقي من النظام الحاكم. مستحيل. الأخذ بيد المعنفة لنجاتها. كثير من المعنفات يعيشن في قوقعة العنف ولا يدركن مدى شدة الخطر وعلى محيطهن ومساعدتهن. يعني في كثير الواحد لما تكون في حالة العنف هذا هي مو قاعدة تشوف، زي ما قلنا مثلا الشك الزائد من الرجل، هي ما هي شايفته الشك،
يا شافة النقيرة يحبني يخاف علي. لا، هي عايشة في عمى، ما تقدر تميز. عمى الحب يكون، عمى الجهل يكون، المهم انه تكون في عمى، في غيبوبة ربما. فمهما الآخر لما يجي يتكلم معاها هي ما تفهم، هي تقول لك لا هو تمام، هو ترى طيب، هو يسوي لي، بس هو يقار علي، هو يخاف علي، هو يعصب، تديله مبرر. فأنت يلي خارج، أنت اللي قاعد تشوف الخطر، فأنت اللي المفروض تساعدها. وهي في هذه الحالة أنت ما تقدر تقول له اتركيه مباشرة أو اتطلقي، لأنه ما حترضى، ما حتسمع لك. هي حتشوف انه كانك انت تبى تخرب بيتها. فانت الاسلوب ما يكون بهذه الطريقه، انه تكون تسال عنها على طول، تشجعها، ربما تدي لها قصص عن العنف والاشياء دي حتى هي تستوعب وتشوف نفسها هل انه هذه الامور انا قاعده بعيشها ولا لا. وانه دائما تدعمها وتقول لا انا معاكي، وانك انت الاهم، وانت تقوى بنفسك وكل شيء. حتى لما تيجي تبرر ما تقبل. لما تيجي تبرر العنف اللي قاعد يجيها من شريكها، انت ما تقبل، تقول له لا لا هذا اسمه عنف. عرفها، هي لسه ما هي عارفة انه هذا عنف، هي شايفة انه حب. فانت دورك انك تروح توعيها. طيب، توفير الدعم للناجيات. في كثيرات تركوا زي ما قلنا معنفات وكل شيء، خرجوا، فبعدين حيسقطوا في مشاكل اقتصادية ومالية وسكن وكل شيء. يجب أن يكون عندنا توفير ودعم لهذا، توفير دعم للناجاة من العنف، بما في ذلك الدعم النفسي، القانوني، المالي. في بعضها ممكن أوكي عندها بيت وكل شيء، بس تحتاج إلى دعم نفسي، إلى كلام حلو، إلى دعم، إنك توقف معاها، تساعدها، تقول لها إنه في أمور بهذه الطريقة، اعملي كده، وأنت البداية الحياة قدامك وأنت تقدر تستمر، وهكذا. لأنه في بعضهم إنه إذا انفصلت عن هذا الشريك كأنها خلاص على وشك الموت. فأنت يحتاج إلى دعم نفسي، لأنه الطلاق والفراغ هذا مو شيء هين. خاصة زي ما قلنا إذا كانت عايشة في القوقعة ذيك، فإنها تخرج من دي القوقعة مو بالسهولة. تثقيف الشباب من الجنسين بشكل عام، لازم إنه يكون هناك تثقيف للشباب، المساواة بين الجنسين في حق الحياة الكريمة، العلاقات الصحية. إنه أنت كشريك لازم تحترم هذه الشريكة، إنه العلاقة لازم تكون صحية لك ولها، إنه هذه شريكتك مو معناته هي أقل منك، وهي لازم تكون تابعة، وإنه هي اللي تمشي على مزاجك والأشياء دي. لا، لازم لها حقوق، لازم تحترمها وتحترم قراراتها، حريتها، وإنه يكون في جو صحي لهذه العلاقة. عن طريق إيش؟ زي ما قلنا، إذا ما تعرف، في دورات لازم الواحد يتعلم على طول. في دورات لكيفية تكوين الحياة الزوجية، العلاقة مع الآخر بشكل عام. يعني في كورسات كثيرة عن العلاقات، لو نجي نتكلم عن هذا موضوع ثاني. في كورسات كثيرة ودورات كثيرة عن العلاقات وكل شيء، وكيف إنه نتعامل ونقدر نفرق أنواع العلاقات والأشياء دي. فلازم الواحد يثقف نفسه على طول، لازم نتعلم على طول، لأنه كل الحياة قاعدة تتغير، البيئات قاعدة تتغير، محيطنا قاعد يتغير، يعني بطريقة سريعة قاعد يتغير الموضوع. يعني زمان كانوا في بيت عيلة الكبير والأب والأهل، كان في داعم وحاضنة. لكن إحنا اختلفنا دحين، جاءنا في بيئات تانية. فعشان نقدر نتعامل مع الشريك والمجتمع الآخر، لازم إن يكون نتعلم وناخذ دورات كيف نتعامل مع هذولا. فتثقيف الشباب مهم. طيب، تطبيق القوانين. يجب تطبيق القوانين التي تجرم العنف ضد النساء بشكل فعال. يعني بشكل عام في دول لسه انها تبرر هذا العنف، وانه حتى اللي يقتل المرأة او شيء يديوها اقل، ويديله مبرر، وانه كان عنيف، وانه كان ساعة غضب وكذا. لا، لازم نطبق القوانين بطريقة اكثر. لازم نحن كمجتمع نفس الشيء نساعد على تطبيق هذا التطبيق. ما ندي مبرر لهذا الرجل، او انه نقول لها تنازلي علشان عيالك او اي شيء. لا، لانه هي لها اثار كثيره، هي امور كثيره هي قاعده تعاني. ربما هي تتنازل مره ويروح يجي ثاني مره يأذيها.
مساعدة المنظمات والنشطاء على المنظمات المدنية والنشطاء من الجنسين العمل من أجل وقف هذا العنف بالتوعية وتسليط الضوء بشفافية على المشاكل والعمل على مناقشتها وحلها. فشكرا زي اللي قاعدين نسويه اليوم منصة حوار الوعي المشترك إنه سمحوا لنا إن نناقش هذا الموضوع. يعني مجرد إن لما قلت له لأبو ناصر إني أبغى أتكلم عن هذا العنف رحب. لازم إننا يكون عندنا منصات ونشطاء يدعموا ويتكلموا في هذه الحالات المستمرة. نحن كإريتريين خلاص انقمصنا في الشأن الإريتري والمشاكل في الداخل وكل شيء، وتركنا حياتنا الاجتماعية اللي قاعدة تنهار في الخارج. فلازم المنظمات، حتى إنه ما عندنا جمعيات كثيرة، جمعيات نسائية، لكن للأسف ما زلنا نتعامل مع هذه المشاكل كأفراد، ما عندنا دعم كامل. فأتمنى إنه بعد الليلة دي إنه يكون في نعمل شيء مبادرة نساعد هؤلاء المعنف. تفضل. ማሕበረሰብ ኤርትራ ኣብ ወፃኢ ክገብርዎ ዘለዉ ነገራት ክንርኢ እምበር ኣብዚ ሕብረተሰብ ኤርትራ ቀዳይ ነገር እዚ ኣብ ወፃኢ ዘሎ ብዙሕ ዝበለ ብርክት ዝበለ ሕብረተሰብ ኣብ ፈቐድኡ ኣብ ዝኾነ ናይዚ ዓለም ሃገራት ተዘርጊሑ ዘሎ ኣብ መንጎኡ ዝምድናታት ክህልዎ ኣለዎ። ብተነፅሎ ዝነብር ክኸውን የብሉን። ተነፅሎ ከምፅኦ ዝኽእል ብዙሕ ፀገማት እዩ። ስለዚ ዝምድና ማሕበራዊ ዝምድናታት ክህሉ ኣለዎ። ክራኸቡ፣ ክዛተዩ፣ ክዛረቡ ክኽእሉ ኣለዎም እምበር ካብዚ ቀፂልና ኣብ ውሽጢ ሓደ ሕብረተሰብ ዓመፅ ምኽኑይ ዝገብር ማሕበራዊ ልምድታት፣ ማሕበራዊ ባህላውን ልምድታት ከም ዝውገዱ ምግባር። እዚኣቶም ብዙሓት እዮም፣ ዘርዚርካ እውን ዝውድኡ ኣይኮኑን። ስለዚ ኩሉ እቲ ንዓመፅ ምኽኑይ ዝገብር፣ ንዓመፅ ክትፅመም ዘገድድ፣ ዓመፅ ድሓን ሎሚ እንተሓሊፍካዮ ፅባሕ ኣይክህሉን እዩ ኢልካ ዝተፈላለየ ምክንያት ምግባር፣ ከምኡ እውን ካልእ ማሕበራዊ ልምድታት እቲ ሓደ ክውፃዕ እቲ ሓደ ክውፅዕ ንቡር ገይሩ ዝርኢ ልምድታት ባህርያትን ተመክሮታትን ተግባራትን እዚ ከነወግዶ ክንክእል ኣለና። እዚ ባህሊ እዚ እዚ ልምዲ እዚ ክልወጥ ኣለዎ። ንምሳሌ ካብዚ ልምድታትና እዚ ካብ ካልኦት ሃገር ዜጋ ንዝተመርዓወት ጓል ኣንስተይቲ ከም ምፅራፍ፣ ከም ምንኣስ፣ ከም ምውራድ እዚ ጥዑይ ነገር ኣይኮነን። ነዞም ከምኡ ዘዘውትሩ እውን ምግሳፆምን ዘይምቕባሎምን ንዓማፂ ባእታ ብፍላይ ብኣየናይ ዓይነት ዓመፅ የዘውትር፣ ብፅያፍ ዘረባ ድዩ ዘዘውትር፣ ናይ ኣካል ዓመፅ ድዩ ዘዘውትር ወይ ካልእ ወይ ቁጠባዊ ዓመፅ፣ እዚኣቶም ዘይምቕባሎም ከም ዘይቅቡላትን ከም ፍንፉናትን ጌርካ እውን ምቕራቦም ዝኾነ ኣገባብ ዓመፅ ምንፃግ ከምኡ እውን ንዝኾነ ዓመፅ ዘዘብትር ዘይምትብባዕ ብፍላይ ኣብ ኤርትራዊ ማሕበራውን ፖለቲካውን ካልእ ናይ ሕጋውን ካልእ ሕጋዊ ተጣባቅነትን ንዝነጥፉን ንዝረኣዩን ዝኾነ ይኹን ናይ ጓል ኣንስተይቲ ዓመፅ ንጓል ኣንስተይቲ ዓመፅ እንተደኣ ዘተባብዑን ወይ ዘዘውትሩን ኮይኖም ነዚኣቶም ብፍላይ ትርጉም ናይ ሓርነትን ትርጉም ናይ መሰል ህዝብን ክጣበቁ ኢልካ ዘይምፅባይን ምቅላዕን ዝኾነ ጓል ኣንስተይቲ ዝመፅእ ዘዋርድ ብድብድቡ ንካልእ ይኹን ወይ እውን ንመፃምቱ ይኹን ንዘዘውትሩ ከምዚ ዓይነት ሰባት ዘይምቕባሎም
نزتوسعت ملعالن مدحانن زوين ብዙሓት ካብ ዝተዓመፃ ኣብ ተነፅሎ እየን ዝነብራን ሓደጋ ናይቲ ዘለዎኦ ሃለዋት ውን ኣይፈልጣን ከም ወፅዓ ወይ ከም ውን ኣይሪኦን ምክንያቱ እቲ ዝወርዝ ዘሎ መበገሲኡ ፍቅርን ሓልዮቱን ገይረን ስለ ዝርእያ እዚኣተን ክሕገዛ ዘለወን እየን እዚ መንቀሊ ናይዚ ዘሎ ወፅዓ ወይ ሃለዋት ናይዚ ዘለኽዮ ወፅዓ ኣብ ልዕሊ ዝወርድ ዘሎ ወፅዓ ብቁኑዕ ክትርድኦን ብቁኑዕ ክትሪኦን ምሕጋዝ ምቕራብ ሓገዝ ካብ ወፅዓ ንዝደሓና ካብ ወፅዓ ንዝተጋላገላ ሓገዝ ክግበረለን ኣለዎ እቲ ሓገዝ ዝተፈላለየ መልክዓት ክህልዎ ይኽእል እዩ ስነ ኣእምራዊ ሓገዝ ስነ ኣእምራዊ ደገፍ ካብቲ ዘለዎ ጭንቀት ከም ዝወፃ ምግባር ሕጋዊ ሓገዝ ገንዘባዊ ሓገዛትን ዘጠቃለለ ክኸውን ይኽእል ካልእ ምምሃር መንእሰያት ካብ ክልቲኡ ፆታ መንእሰያትና ካብ ክልቲኡ ፆታ ብዛዕባ ማዕርነት ፆታን መሰል ክቡር መነባብሮን ጥዑይ ዝምድና ሓዳርን ነዚኦም ዝኣመሰሉ ኣስተምህሮታት ዓቕሞምን ኣፍልጦምን ኣብዚ ጉዳይ እዚ ክምባል ብፍላይ ኣብዚ እዋን እዚ ካብቲ ፅላል ናይ ሕብረተሰብ ተነፂልና ስለንነብር እቲ ቅድሚ ሕጂ ብምክንያት ኣብቲ ትሕቲ ፅላል ናይቲ ሕብረተሰብ ኮንካ በቲ ናይቲ ሕብረተሰብ ክብርታትን ካልኦት ኣብ ከባቢኻ ኮይኖም ክምዕዱኻ ዝኽእሉ መዓተ ኣካላትን ርሒቕና ስለ ዘሎና ስለዚ መንእሰያትና ኣብ ኮርስ ዘለዎ ቦታ ከይዶም ናይዚ ኣፍልጦ ንክህልዎም ኮርሳት ንክወስዱን ዝተምህሮታት ንክወስዱን ክንህብን ክንሕግዝን ኣለና ካብዚ ቀፂሉ ትግባር ሕጊ ንደቂ ኣንስትዮ ዝዕምፅ ዝቐፅዕ ሕጊ ተግባራዊ ክኸውን ኣለዎ ብዝኾነ ይኹን ምኽኑይ ጌርካ ክቐርብ የብሉን ብሕጊ ኣብቲ ዝበፅሕ ክብፃሕ ኣለዎ እምበር እዚ ዓመፅ እዚ ብትሕቲ ዝኾነ ኣብ ትሕቲ ዝኾነ ይኹን ምክንያታት ቅቡል ክኸውን ኣይክእልን እዩ ካልእ ካብዚ ቀፂሉ እቲ ሓገዝ ትካላትን ተንቀሳቐስቲ ትካላት ማሕበራትን ከምኡውን ተንቀሳቐስቲ ኣባላትን ሲቪካዊ ማሕበራትን እዚኣቶም ተንቀሳቐስቲ ካብ ክልቲኡ ፆታ ዓመፅ ደው ንኽብል ምንቕቃሕ ብግልፂ ምምሃርን ሽግራት ምዝታይን ምፍታሕን ፃዕሪ ከካይዱ ኣለዎም ሓደ ካብኡ እውን እዚ ሎሚ ኣብዚ ኣምሲናሉ ዘለና ዘተየን ሓበራዊ ንቕሓት እዚ ዓይነት ንቕሓታት እውን ኣብቲ መንእሰያትና ኣብ ክልቲኡ ፆታ ክሰርፅን ክዓምቑን ምግባር ከም ውልቀ ሰባት ጥራይ ተበግሶ ዝውሰዶ ዘይኮነ ብደረጃ ማሕበራትን ተንቀሳቐስቲ ሲቪካዊ ማሕበራትን ክውሰድ ዘለዎ ንቕሓት እዩ እዚ እናበልኩ የለይ في هذا اليوم نتذكر المعنفات التي فقدنا حياتهن هذه أبسط يعني إننا الأمور اللي نعملها تجاههم إننا نقول لهن أننا في البال وحنتذكركن وسندعم أي فتاة تتعرض للعنف أستاذ قرماي حنقول كلمة بكلمة أوكي يعني كل واحدة أقولها أنت طوال تترجم أوكي أبزلوا من بعر نتون كلن بمخنيات عمس مثلا هوتن زسانا نذكرنا علنا كم أول نتن كلن كحجزا زلون جن حجز كم زرخباك نجبر أول نزارب ولو زلنا وانيو
السيدات والفتيات التي فقدن حياتهن كثر للأسف من قبل الشريك، لكن حذكر بعض من هؤلاء النساء والفتيات. عندنا سوليانا. سوليانا عايشة في السويد، أمها جات قبل، بعدين سوت لها لم شمل، جات صغيرة تربت في السويد، وبدأت حياتها هنا وأمورها مشيت تمام. تعرفت لها على شاب إريتري، كونت علاقة معه وكانت تعيش معه، وعلى أساس أنهم يكونوا أنهم يبدأوا يعملوا الفرح اللي هو استعداد الفرح وكل شيء، لكن حملت. مع هذا كان هو عنيف معها، فجأة كان يتناقش معها وكان عنف، وكانت تتصل لأمها وتقول لها هو عنيف ماني عارفة كيف أتصرف وكل شيء. أمها أرسلت صديقها علشان يشوف بنتها. لما جاء الصديق إلين بيت البنت لقى إنه الشرطة محاطة بالمكان وكل شيء. للأسف صديق سوليانا وهي حامل رماها من البلكونة وتوفت. ኣብዚ እተን ህይወተን ዝሰኣና ብምክንያት ዓመፅ ደቂ ተባዕትዮ ብዙሓት እየን። ካብአን ገለ ንምዝካር ሶልያና ኣብ ስዊድን እትቕመጥ እያ። ቅድሚ ገለ ምስ ስድራኣ በፂያ ኣብ ስዊድን ምስ ሓደ ኤርትራዊ መፃምድታ ተፃሚታ ንመርዓ ኣብ ዝዳለወሉ ዝነበሩ ግዜ ጥንሲ ኣጋጢሙ። ብድሕሪዚ እቲ ኩሉ ናይ ምውፅዓን እቲ ኩሉ ናይ ምውራድን ተግባራት ኣብ ልዕሊኣ ክካየድ ተጀሚሩ። ብድሕሪዚ ኣዲኣ እቲ ኩነታት ንኽርኢ ብቐረባ ንክከታተል ብሓደ ሰብ ልኢኻ ኣብቲ ገዛኣ ምስ በፅሐ እቲ ገዛ ብፖሊስ ወይ ብወታደራት ፀጥታ ተኸቢቡ ፀኒሕዎ። እቲ ዝተረኽበ ተመኽቦ ከዓ በዓል ቤታ ዲና ክንብሎ ወይስ ብፃያ ንሶልያና ካብቲ ብበለኮን ኣፅዲፉ ህይወታ ከም እትስእን ስለ ዝገበራ በዚ ምክንያት እዚ እቲ ገዛ ተኸቢቡ ረኺብዎ ብኣባላት ፀጥታ። سوليانا طبعا عمرها 21 سنة وماتت 2023. عندنا يوردانوس عمرها 19 سنة في بريطانيا، نفس العمر، كانت في علاقة مع شاب واختلفت معه وتركته، لكن هو مصر إنه يتابعها، ففعلا تتبعها في الطريق وقتلها في الشارع وسنة 2021. ካልእ ዮርዳኖስ ጓል 19 ዓመት ኣብ ዓዲ እንግሊዝ ከም ኩሉ ዝምድና ምስ ሓደ መፃምድታ ገይራ። ብድሕሪዚ ግን ኣብ መንጎ ክልቲኣቶም ግርጭት ተፈጢሩ ገዲፋቶ ከይዳ። ድሕሪዚ እናተኸታተለ ኣብ መንገዲ ተኸቲሉ ብ2021 ህይወታ ከም እትስእን ገይሩዋ። جنت 41 عام، عايشة في المملكة المتحدة. كانت في علاقة مع شخص، هذا الشخص حتى إنه ما كان عنده أوراق، هي عايشة لها سنين في بريطانيا وما كان عنده أوراق، تم رفضه مرة مرتين 3 مرات، ربما لدرجة إنه تم طرده من بريطانيا. كانت في علاقة ورفضته، يعني ما اتفقوا فتركته. هو مصر إنه يكون معها. بلغت الشرطة من أجل الحماية، لكن ما نفع، لدرجة إنهم زي ما قلنا سفروه لإريتريا، وجاء من إريتريا وترصدها في الطريق وهي ماشية، قتلها فوق الجسر ورماها من الجسر
سنة 2011. 2011 يا جنت قال 40 حدا عنت أب عد إنجليز تقمت زمدنا مسحادة منبري فقط زي نبرو مسريتا بدحريو جنب بحبار كنبرو أي كالون ما تفعل بزح جزيين السو تنسيبو كابتي عادر وين كان سبوك بوينو دحري جزية ني عد إنجليز تملسو آتيو أب شحن أب كلتا شحن عسرت حدا أب منجدي أب لعلي حدا دلدل أبو قتلو كابتي دلدل ني تحتي أصدفو بزي أقباب زي هو تاخن تسنجيروا نقصتي ورجعت للأسف يعني القدر جمعهم. رجعت كانت في علاقة مع شخص عاشت معه فترة، في الآخر انفصلوا، لكن هو ما تقبل، فجاءها البيت وقتلها. للأسف يعني حتى إنك تتخيل المشهد، قطع أجزاء جسمها في حوض الحمام، وأخذ جزء من جسمها في الشنطة ورماها في خارج البيت. هذا في 2000 سوري يمكن أنا غلط، هي توفت في 2012. وبعد كم شهر يعني ما قدروا يمسكوا، ما عرفوا، لكن بعد كم شهر شاف نقستي في الطريق وهي ماشية برضو عمرها 55 سنة، وراح قتلها. هي كانت رايحة للعمل فلقاها في الطريق وقتلها. رجعت قتلها في البيت وقطع أجزائها، ونقستي قتلها في الشارع. هو شخص واحد. إيش العلاقة بين هذا النقست ورقات؟ ولا شيء، بس رجعت كان هو علاقة مع نقستي كان عنده علاقة. رجعت كان مع رجعت رقعت اللي اتقتلت في اللي أولا. اتقتلت في البيت وقطع أجزاء من جسمها. أوكي. هذا اللي قاعدين نقول، يعني هو يمكن أساسا كان عنده مرض أو خلل أو أي شيء، فلدرجة إنه يعني يعتبر قاتل متسلل إنه قتل 2. أوكي. موتنا نقستن رقعت مس حدا زمدنا مسريتا دحر قال جزيه جن كسامعوا يكالون كم تقول سجم زركت تفعلاليا اتي زحزن جن اتي أجباب أكتات الآيو نقستي أب إسراع عسرت خلته دحري قال أوان أب جزاء مسيو قتلوا اتي أجباب أكتات لا أسكح أكتات لا ينورو قاليك أب أكلات قراريسو حيزو أب قلبوتا دربيو مالتيو بدحر زي دحر قل أوانوين أب من قدي تخاتاتيلو ني ننقستي قتلو كم تزبلنايو حمام كخون يخيل جن ناي سبات ناي قتلل حمام زلو إيو كبهال يكعال يخون. زهرة 23، يسرى 27. كانوا صديقتين عايشين مع بعض في ألمانيا. تعرفوا على شخص ساعدهم في أمر ما، فهذا الشخص طلب الزواج من زهرة لكن هي رفضت، فكان مصر وكان يتابعها على طول، لدرجة أنهم بلغوا برضو للشرطة وما نفع. في يوم العيد بعد عيد الأضحى 2022 وهم جايين بعد ما جو من صلاة العيد وانتظرهم وقتل زهرة، جات يسرى تدافع عنها راح قتل يسرى. الاثنين تقتلوا في يوم العيد. اوكي. زهران يسران اب عسران سلستن مس حد سب تفاليطو مس بباب تزلون كونتات حجز كجبرلن حجز وين حجزون بدحرزي ني زهرا ني مرعى حتيتوا زهرا جن نتي مرعى اي تقبلتون كابون نيو تخاتاتيلو
ኣብ መንገዲ ፀኒሑ ንዛህራ ሂወታ ኣሕሊፍዋ ዩስራ ንዓኣ ክትሕግዝ ምስ መፀት ውን ንዩስራ ውን ኣዳጊምዋ ንክልቲአን መንእሰያት ሂወተን ከም ዝስእና ነይሩ። ترحس أم لطفلين لطفلة إذا صح التعبير كانت عايشة في النرويج. نفس الشيء، كانت في علاقة مع شخص وكان عندها طفلة من زوجها الأول، فصارت مشاكل مع الشخص الثاني، فهي رفضت وقالت له خلاص بأترك العلاقة. فهو خاف إنها حترجع لأبو بنتها، فتعمد انتظرها خارج البيت. كانت هي برا، انتظرها إلى ما تيجي. أول ما بدأت تدخل بيتها ألحقها وقتلها. الطفلة اللي هي بنتها عمرها 6 سنين شافته وقتل البنت، فترحس وبنتها اتقتلوا في النرويج 2020. ካልእ ትርሓስ ኣደ ሓንቲ ቆልዓ ኣብ ኖርዌይ ትቕመጥ እያ ነይራ። ዝምድና መስሪታ ምስ ሓደ ብድሕሪኡ ግን ኣይተሰማምዑን፣ ተፈላለዮም። ሓደ ቆልዓ ካብቲ ቀዳማይ ሰብኣያ ነይርዋ እምበኣር ብድሕሪዚ ናብቲ ቀዳማይ ሰብኣያ ክትምለስ እያ ብዝብል ጥርጣሬ ክከታተላ ድሕሪ ምክትታል ኣብ ገዝኣ እናኣተወት እንኮላ ሂወታ ኣሕሊፍዋ። እታ ቆልዓ ውን ስለ ዝረኣያቶ ነታ ቆልዓ ውን ደጊሙ ሂወታ ከም ትስእን ገይርዋ። ስለዚ ኣደን ጓልን ብሓንሳብ ንክልቲኣተን ቀቲልዋ። ሓንቲ ምስክር ከይትኸውን፣ ሓንቲ ውን ምስኡ ክትነብር ስለ ዘይደልየ እታ ቆልዓ ምስክር ከይትኸውን። نبيات عمرها 23، نفس الشيء، من شركات قتلت في ألمانيا في 2018. ከምኡውን ነቢያት ጓል 23 ዓመት ካብ ብፃያ ኣብ ጀርመን ብ2013 ሂወታ ስኢና። روزينا حسر شمنتي كماوي 2018 ولا 13؟ 18. 18 اوكي. روزينا مختلفة شوية، عمرها 20 سنة، من اللي خرجوا عن طريق صحراء ليبيا، فتعرضت للاغتصاب هناك وحملت. وصلت إلى ألمانيا وهي حامل، ولما أنجبت قتلت طفلها المولود سنة 2015. طبعا هذه زي ما قلنا اللي هي أنواع من العنف، الاغتصاب عنف، هي تعنفت، فالنتيجة إنها اضطرت إنها تقتل ولدها لأنه نتيجة الاغتصاب كان. هذه من حالات العنف الأخرى. ናይ ሮዚና ጓል 20 ዓመት እያ። ፍልይ ዝበለ እዩ ንሳ ብሳሃራ ኣቢላ ናብ ስደት ኣብ ዘመርሐትሉ ኣብ ጉዕዞን ኮላ ጠኒሳ ምስ ሓረሰት ኣብ 2015 ነቲ ብዓመስ ዝመሰቶ ቆልዓ ውሉዳ ቀቲላት ውፅኢት ናይቲ ዓመፅካ እዩ። كده انتهينا. فأول شيء أتأسف لعوائل هؤلاء السيدات إني استخدمت صورهن، لكن هذه الصور وجدتها منشورة في وسائل الإعلام، فلهذا استخدمتها. فأقول أعتذر لهم إذا كان يسبب لهم هذا الألم، وأعتذر أيضا للحضور جميعا لأنه الموضوع كان جدا حساس الليلة، لكن لازم أن نتحدث عن هذه المآسي والمعاناة التي نعيشها. فأنا بسمع جاني هنا تعليق عن أنه النظام في الهكدف بيعمل هذا الشيء ويمنع. نحن كل اللي بيعمله النظام نحن متفقين عليه، لكن لا داعي إننا نركز على مشكلة واحدة
ونهمل حياتنا اللي قاعدين نعيشها في الخارج. إحنا عايشين لازم ننتبه للمشاكل التي لدينا، ولازم أن نعمل على حلها وعدم البكاء على الأطلال. وشكرا إني طولت معكم، شكرا إنكم استمعتم، شكرا أستاذ قمر. بأنا بزي ودا اللخو جن مسئلة نايزن قدات عبزي بمزرقحي انت دا أنا بيت سبن حماق سمعيز فترة اللوم كوينو يقرأتها حتى تسئلة جن كم كل مرة خبي بزحان زرقو سلازي نبري وي أوي سلازي خوانا إيه ريبايو كم أون نزو مابزيز اللخوم رأيت انت خطات الكنون نزوردلكم حماق سمعيت يقريتاي حتى بزخونا دين نحنا ناب حدا شجر طرح أملكتنا تشجرنا تي سرعاتي وين بوترا أتوكيرنا متماس زي كونه ناب كلهم متوم زقات منازل له شجرات بأتكرو بأغلبون كنت متومن فتح كنا ديالومن كن كيل ألونا بزي أبزي عطو يقني اللي ثانك يو استاذ. እንታይ ናኽንብል ብመጀመርታ ነዚ ዝቐረበልና ዓብዪ ኣስተምህሮን ወይ ሽግራትን እውን ብኩሉ መዳያቱ ክስታይ ከብል ዝፀንሐ ሰሚዕናዮ ኣለና። ቀንዱ ከዓ እንታይ ክግበር ከም ዘለዎ እዩ እቲ ቀንዲ ሓበሬታ እውን ዝተዋህበና። ብዝተረፈ ግን ገለ ክትብልዮ ትደለኽሎ ዲሓና شيء تضيفيه؟ إذا في أحد، إذا أنا نقصت في شيء. لا أيوة نحن حنأتي إلى لا شكرا لكم بس. زغودله كاباي زغودله انتلو كملا سجم يلن بزترفه أبتي حتوتات كهلو الناديو ويستوساخي نزي نجرا نزي كوهابنا الصنحة نوسخون نجر انتلون نابو كنبل يا إذا داوا اللونا تلو خن برمقدمي قدمي أوجن عرفتين إيش تيدا تقبر لنا. اوكي استاذ قرماي عرفت قدم موسادنا قن حنتي ناي متحاسب لهنا تأشو من قبره نعاه قبرامو شعو ولا عسرت حمشلق عرفت وسيدنا ماي ستي خملسنا قدمي قن زمزلو سومن دكتور تاريوس توسفو يخون عدوم قاشانا اتحيز ودلو استرما مفتحي هلو بوليتيكا خونتات أو وشتي تقامو ناب مسرتاوي سر مملاس إيو where the solution of the current political situation within the resistance is to return to the basic roots يعتبل دكتور ثاديوس ونلو مع أنتم سنة له إن شاء الله جمعات بذا توبيك حيزلنا أمسي قناة قبرنا نابتي حتوتات قدما خلنا خلطة سبعة اللو حيزهم حنان قال ماي ستي خالوتون ماي قال شاهي دكتور نبيل معلش بعربي كمان. اوكي لا طبعا ما نسيناها حنقول قبل ان نذهب الى فاصل لنا اعلان للاسبوع القادم. الاسبوع القادم ضيفنا هو الدكتور تاديوس تسفو، وموضوع الحلقة أو موضوع الأمسية حيكون حل المشاكل المقاومة الإريترية هو العودة إلى الأصل. اوكي شكرا. مو ساعات كندين هم لس ربع قدر يا Adiós زرو أسرت من زمسلو هو قويتو ميد الزارب دلوغن قويتو امتحان انتهى خذله معك سمع يلا
اوكي دحين قرفوا 10 دقائق مس 10 قدام نمسا. اوكي أستاذة حنان موجودة قريب؟ لا خرجت أعتقد، ما في صوت. موجودة. أولا حاب أشكرك صراحة، يعني حيت المناسبة بطريقة جميلة، وعرض كان عرض جميل ووافي، وتناول أهم ما يخص المرأة هو العنف ضد المرأة. فشكرا لك للطرح، وكان مناسب جدا لإحياء المناسبة، وهي يوم المرأة العالمي 8 مارس. فحبيت أشكرك، فشكرا كثيرا لك. العفو. شكرا. شكرا لك. شكرا حنون مو يمكن 50 مو نشتي هي كلام 10 دقائق هي إن ان شاء شاء الله. الله 10 دقائق قدم تمام لسنا. اوكي أوكي تمام. كلاتكم. دكتور نبيل حنت موسيقالي راب ما شو ما تمارس من كنستو بس أنت رايب كام دور كان مثلا عيد. شكرا. ترى في من مكان تفضل ترى من سيناني إن شو من رشعين برفلتي عند كنستو. ثانك يو. رقم تقول ممكن. هذا لا يا شباب. شكرا. السلام عليكم.
السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة. يا هلا. يا هلا، كيف الحال؟ الله يسلم. جواهر معاكم، كيفكم؟ يا هلا والله أستاذ جواهر. الله ما يسلم. في استراحة شكلهم. استراحة كذا عشان فطور 10 دقائق إن شاء الله هنكمل. فرق كبير بيناتنا، يا دوب الناس قاعد تفطر. أمينو لا دكتور نبيل. رغب كاري السلام عليكم. رغب كام زيكا ولا أنا ريم تلات كريم ريم تيت هي بهال حالتنا شهيدة سعدية، الفنانة السعدية الله يرحمها. ناتا واللي عدسني حيسكي دلل لها ولا دلي اللي حنتي ناي درافي تلا من يوم ريم ديت قلت ولا ألم قلم أنت ناتا صبت لا ناي ما بس بس تراخيب كاتب. أمين، كيفك قرماي؟ والله بخير الله يعافيك. أستاذ قرماي يمكن واخد راحة برضه لأنه كان في الترجمة هو. أوكي. ኣሚኖ ሓንቲ ደርፍላ ትግርኛ ናይ ተጋድሎ ሓርነት ኤርትራ ዝነበረት ቀደም እንታይ ትብል? ደቂ ኣንስትዮ ተዓጠቓ ተቓለሳ ፀረ ድርብ ወፅዓ። ናይ እዚ ፅባሕ ሎሚ ሓፍትና ክትዛረቦ ዝነበረት ትድርብ ወፅዓ ኢኑ أوكي رغيبي اللي اختار في حوات. تفضلكم. أوكي السلام عليكم دكتور. السلام عليكم، كيفك؟ أنا الحمد كم نروي. الله يا عبد القادر شيفا كما يلا كيفك الآن حبيبي؟ كما والله يتفوق كيفك؟ الحمد لله. رمضان كريم. الله أكرم الله أكرم. كيفك؟ صبو الزعيم شيفا، كيف اخبارك يا حبيبنا كيفك حبيبي صلاح معك الدين؟ صلاح ابو ناصر، كيف طيب؟ ايوه عرفته، شفتك انا. كيفك؟ تسلم الله يخليك. نكاتاتل علينا تمام حبيبي. السلام عليكم صلاح أبو ناصر، كيفك؟ جرام زجر الكاس صدق مشتري زيادة أي تخيل مولاتي أي تخيل نهاجر هبية أنا حسن جاء عسلاني مخان كوي كنت بس لنا تنزل مخانت كوي
تفطر وعتيتها برغا كتسفر كل تمسواتي نزوتان هجرن سنان رخيصة عتياتو تقدلن قدلن حد بنتنا تقديفا بزوتتا هايتم ستنا توعرو كم تنتوتا حد بنتنا تقديفا بزوتتا هايتم ستنا توعرو كم تنتوتا انبركم حفتي حفتن دينا هوا اخو عنقل تهب قيدي انبركم عدن دينا نبعات ولادا لباس قد شكانا يكونت نقزيو شكينو حنان تملس كده ان شاء الله كنت قاعد يا أخي طعمت نير هذا أستاذ بشاي تسمعنا تلغة قطمينات كات قربات خيلك ولا توناي باشا واحد باشا تقرب كاهم كان حنسبت نيره صح بشاي الو مرحبا بشاي تا قطمي فيسبوك زرق حكاية كتم ببلنا تخيلك بطعم تسبقت نيرة يخن رئاسة الله رمضان يلنا دينا درفتات قررنا صحيحنا هو اوكي انا هاجري المسألة يتبلي حكي هو زا ما في لهم بوست زقبت كاية انا هاجري المسألة تمالي سلام انا اوكي باشا ترى لي قد تكون كاك ولا اوكي نعم قبل بقى عدل مو سعر حنان نحطتنا دحان زيادة حراين قبره ولا حنان كستايت قبل امونغو قعد ما كاي تقريب كاتنا حق قال لي كذي كستايت خون كله كذي اوكي ف خبر كاي مونغو ما انت كنت خستاي خلنا مستخستاي تحت مو بحنان كن عادي يزارب أنا حد هبة قلت لا لي يا لا تون يا أخي اوكي باشا تفضل أوكي ببل شاهد يتكلم هبة أنا تسريعهم سلازلو شيء بتم أدب نخيد مول زيتات قلنا تزرقي حلو أوردي كذي قال خمسنا ينزنقع ركب كل خاخ نقبرون نخيل مالتيو هم عايشين تبلو أنا باشاي دحان تا قد مخمو خنا قدم أكال نايتي مدري وقد متى تنقلن اوكي ثانك يو كان سعودة تحتوتات ينبالي سؤالكم كم كونه اوكي أنا نهاجرين مسألة تبلت حنتي شمون تمقابيت بعد دك أنستيو على ملخاوتيا وسيت ناعيو نايتهم كل زي كونس نايكن عنا وحيو مقابا يا دك أنستيو شمون تمقابيت بسترات ناي مثل سفح أهوراويت أنا مسأل له أنا إرتراويت كم قال نسيت خوينا إذا بوزر له كتسوال لي منتي تعال سيعود كن كسك حسيبنا ينقص تقال سيعود سعيرو دخيمو شمون تمقابيت نسي ترجمو نبلاش هيكون زخفل دومو عاب صبيب حسابات بينن كيتعاقتا أسفحن نقلا علم بملئتا نحناون أثرن كمتا مفهلمتا نوغن نقربت فسيما كيبلا ناي حبار بانديرا حيزن أنبلبلا وسعا زلليت صعيباتن كلها أنا نمسلي انتاي ودلني كمتم هواسات لني فحت زيتفلت أيمسل كأني أب عالم ينبر بس أمار هاتي إمان كذا حبتي زيت ولن خمي كمي ليت عمكا أنا مستقمي كابنا يدم حسن بحر وسينا خمي لا تمسل نات كاتراي كوينا زقرم داينا يو قدينا رخيبنا يا زيع كان ندعى أزنقع كان نمبر انت تقاليسس مسلين يكبر
ድቃስ እንዴ ብዚሐ ሎምስ ክበራበር ነዊሕ ተጓዒዘን ኣሓት ንመሰለን ኩሉ ብቓልሲኡ ብጥራዩ የለን እሽሕራይ ኮይኑ ዓለም ኣሚኑለን 8 መጋቢት መዘከርታ ፃዕሪ ብመትከል ሰሚረን ነቒለን ብግብሪ ጸልማት ዝነበረ ተቐይሩ ቀትሪ ንሕና ኤርትራውያን ምእንቲ መሰልና 8 መጋቢት ንዝክር ኣለና ዓወት ውፅዓት እዩ ዓወት ናይ ኩላትና ቀላጽምና ልዕልና ክንቃለሰሉ ሃገርና ክትምዕብል ከምቶም ዝማዕበሉ ክብተኽ እዩ ምልኪ ገመድ እንዳኣሉ ኤርትራዊት ጅግና ድንን ኣይትበሊ ምናዳ ለብዘበን እንታይ ዝኸውን ዓቕሊ ሃገረይ ምባል እዩ ዋላ ብፍትሊ ኣብ ገዛ ኣቲኺ ኣይትኹን ጋሻ ኣመስኪርክን ዲኺ ኣብ በረኻ ጣሻ ዘይድምሰስ ብራና ኣለክ ውርሻ ወድን ተወለድና ጓልን ተደገምና ካብ ቀይሕ ደም ጸባ ንዕብዮም ኣጥቢና ብደይ ሃገር እሞ ኣይተርፉን ደቅና ዓሻ እንተዘይኮይኑ ኩሉ ዘይፈለጠ ኣእምሮ ዘይብሉ ድፉን ዝተዓብጠ ዓጽምዶታ ድርቤ ኣንጉዕ ዘቐመጠ ኣበርከቲ ኮይና ወፊርና ናብ ማእቶት ኣብ መሰል ህይወትና ኣይንደልን ጎይቶት ኣብዚ ምዕቡል ግዜስ መዋእል ናይ ባሮት ክብረት ዝርድኦ ጾታ ዘይፈላሊ ጸረ ኸዳዕ ስርዓት ጸረ መታለሊ ንስዩ ዘይነጽፍ ዓይኒ ማይ ፈልፋሊ ጽዒርና ደኺምና ሰሪሕና ክንኣቱ ደም ንጹህ ህዝብና ከይተርፍ ንኸንቱ ወድኹም ምስ ጓልኩም ሓቢርኩም ክተቱ ኢለን ተበጊሰን 8 መጋቢት ሽግር ናይ ነፃነት ወሊዐን ብኽርቢት ዓወት ብቓልሲኡ ኣይኮነን ብትጽቢት ባይቶ ተነፊግና ጎስዮምና ዕድመ ኣእምሮ ሒዝካዶ ኣብ ገዛ ትኹርሜ ቅልጽምካ መልዓልዩ ኣንጻር ዝጸለመ ክመርጽ ደው ኢለ ብማዕረ ቀረባ ክኸውን ርሑቕ ዝነበረ ንሰብኣይ ጥራይ ድዩ ትስስፈ ስረ መሰል ደቂ ኣንስትዮ ንኽብሪ ብዙሓት ተባዕታዊ ዓመፅ ወጊት ጸረ ልምዓት ድሑር ባህሊ ይጥፋእ ናይ ሃገር መንዳዓት ክምስክረለን እየ ይብል ኣለኹ ማለት ሕጂ ኣነ ጀጋኑ ኤርትራውያን ከይደን ዘይርብርባ ዘይብተኽ ጥላመን ክንደይ ከይጠፋእክን ነኻሲኽን ተመን ክምስክረለን እየ ደይ ሓቂ ኩሉ ብደም ዝተፀሓፈ መንከ ይብልኣሉ ክንውፅዕ ህዝበን ህይወት ዝሃባሉ ረመፅ ዝረገፃን ወላዲት ሃገር ልሳን ዝዓፀፋ ናይ ሓሳቡ ፈገር ክሳዕ ነፃነትና ዝንበብ ዝንገር ኣብ ድፋዕ ጸላኢ ዕጥቀን ሸጥ ኣቢለን ኣብ ጎቦ ስንጭሮ ሕሰም ተደሪረን ማዕረ ምስ ብፆተን ግንባረን ከፊለን መሪር ፀሓይ ሓጋይ ናይ ክረምቲ ዛሕሊ ተኲሰን ዘይስሕታ ወላ ትኹን ፈትሊ ታሪክ ገዲፈን እየን ዘይኣርግ ዘይበድሊ ሰብ ክብረት ፅሩራ ኣብ ኩናት ማዕረካ ሃሂልካ ተዛረብ ኣብ ጎነን ነበርካ ዝዝከር የብልካ ንዕአን ረሲዕካ እዝነን ኳሕ ሰሚዑ ናብ ኩናት ዝጎያ ዝነደደ ቆርበት ሓፂበን ዘፅርያ ዝተወግአ ብፃይ ሓኪመን ዘሕውያ ዝሓረቐ ብፃይ ኣቢለን ዘዝሕላ መተርከስ ጎረሮ ፅዋዕ ዘቐብላ ንዓኽን ዝኸውን ሲኢነ ምስላ 8 መጋቢት ጸደቐት ስምረት ንመሰል ውፅዓት ዕጥቂ ሸጥ ዘበለት ዘለዓለም ትዘከር ታሪኻዊት ዕለት ተለዓላ በላ ኤርትራውያን ኣሓት ንዓኻትክን ደሞ ከይጠፋእክን ብልሓት ቂምቂም ትብላላ ኣኺላታ ሰዓት ንብዓት ናይ ህዝብኽን ተልተል እንዳበለ ሃገር ተወሪራ ብሸፋት ትዕስለ ኣልቦ መንእሰያት ኣልቦ ሽማግለ ክንደይ ከይጠፋእክን ከይደን ዘይርብርባ ዘይብተኽ ጥላመን ክንደይ ከይጠፋእክን ነኻሲኽን ተመን ረድ ክፍለ ባሻይ ይቐኒለይ የቀኒልና ባሻይ ቀፂልና ናብ ቅልጥፍ ኢልና ናብ ካልኦት ኣሕዋት ውን ህልዋ ኮና ገለ ዝምልኣ ግን ኣብተን ሕቶታት ክንከይድ محمد ناصر أهلا وسهلا شكرا مجمريا أشكركم هذا المنبر العظيم كل مرة تجيبوا لنا نتعلم من هذا المنبر وشكرا يوم نساء العالم أشكرك حنان أختي شجاعتك وجبتيه النهارده كان مؤلم بس الحقيقة لازم تقال يعني وأشكرك جدا أنا مستغرب يعني شجاعتك وأدبك وكل ده بالبساطة جبتيه أنا جبتي لي يعني كان يعني الدموع لما شفت تأسفت يعني وتألمت يعني مجتمعنا الإريتري
كان حنين وطيب وكريم. كل الجرائم دي تقولي جا من فين؟ أنا كمحمد أقول تجربتنا كإريتريين الجرائم ده ما كان في تاريخنا القديم يعني. أنا بقول ممكن من النظام التربية من 91 للجيل الجديد. مستغرب أنا تفتكر الكلام ده جا من فين؟ والجرائم بدون ناس بقت تفقد الحنان الإنساني في نظرك، تقولي ده من فين؟ وشكرا. سؤالي معلش ممكن كبير بس يعني حبيت أنا أقولك وكذا. هترجم كلام امبارح ترجمه بعليك معي. اوكي شوفوا مجمريا يغني الناس جزا خلق جزا بلمود مهرات تمرتن لحاز لي نقرات تمسو لو مدما محل تدك نستيو حفتين وينقو عليك بلا حنان ذا بتخمنا بتعمي حابين يسمعني بخالا يدما تناتا تبعتن سازم سبتو حتى سلزخونا كنا بفكس لزي بلو بتعمي زحزنن كنا ماركو بزلناي وين سمعني كنا نساد ما عرفت من برمسياب بتحمي دحرت كيفنت كله سبون حماقا نتعب رسالنا علم كل بسياته الذي كورتي هابليك بلا فتو حتى المس تشميع حتى حقر بعد لأنه حزبنا بتاريخه بفلوت زي تكانين ذات أنا خمس فتوها أكتبها لي راح يعني ورنا عندنا إذا حدش بهالغين يسمعين يسمع مقتل عفتها مقتل عركاديو وسويتها مقتل كما إذا بس كانوا غير يسمع كان خمس بس لأن بعلي حتى وبعلي من لسه كل وقت حزن لي كذا خبزي هذا حدش لو شفتها وإرتاز له كبت ما إذا حيزوز مثلا ديو بنا إذا ما نسي كبت صار حزن تولده سكانين يدخلوا دم صوز له كبت التمكر أنا تم حلفوا خير يسمعك أنت خير يسمعك نسيت عطي قلنا له محمد حوقمي. شكرا. اوكي غني لنا دكتور تاديوس يا بخا. أيوة سلامات نخلاكم نزي أقشنا بطعم سلامي بلا مسكين عنتو بي قرماي عند نقر سعيد كان يركا أي تترجمة مخنياتو قشنا إلى نيرا أبال هجراوي بايتو مخانا قليس أنيرا أبقال إدما أنت شمو نايدك أنستيو أبال مخانا بحدا محبر قليس أنيرا أنت لي جيجا أنت لي تردي يا مالت زي أي تترجمة بتقرينيا ناب حنان كن بس نايب حكي يعني عربي جيد استمتعت يعني بتي أنا كم جمال يا خالت فانتاستيك كم سمعي فلت سلونج يكو أبرئسيو تزجبر كيا مدري نايب حكي تحسون ولاتي أستم هرونا تونا بوش تزلوتي كونتنت سناتون حرية غير نايب حكي كم زخمان أبزم عول حجرات زت ما حرا خمان كم زخ أرباري أي فلت نحرايد ما نتحبر تسك وكيلكي مزوم زلو حوات كنا حط كنا بزي مسيحات ماياتي يعني ساجع جدا يعني نهونا نايب حكي نفعته محان كأفريدكي تراي حنتي كلتا نقرات قودي لناني نيراناني انتاي مبالكوسي أبزي انترناشنال نايدك أنستيو محالت سلزو هوني سلزي أفتي انترناشنال كم بعال روزا لبزنبرك خزكراني روان كم جمرت قالس نايدك أنستيو نمسلاتك أنستيو كومو دما بعدنا ما فتسورانا دما جاقان حربنياتات نيرانانا ندي ساتن كمان كذكراني حدا خلته شمات مالتي سلازي نزل قالس تكايديو زلخ جمرتو سلازلو قرني خدم ما ساتن ما ذكر له نهاتو كونتينيويتي سلازو خني زي أنت شو مالت كم نصحة أنت شو يكونتن كريتيكا يكونتن جينا أنا حنتي نقرأ الله أنت شو متقبرني دك مصاحبة دك أنستيو دك أنستيو كنزارب كلنا بحافشو قال نستيت إنديا جين أنتي أفريقاويت وين ما إرتراويت كوينا قال نستيتي كم زي بالكيو أبدك خوينا نبر كلا درب وصعة يزلوها درب ما أنت أيو أبجز علوات وصعة
كنت تقول أنا خبت تفعل عليه أنت شو أبدأ قدما إتنا يتحبر تسبت نبرلو زلاد ما نتوز حلوة حجاب جرمنا أبنت أبجزياني أنجلا ميركل ندك أنستيوسي أفتي نعب داكس كامبانيز 3% بوتاس نمري حنت تفقيد لن بكوتا مالتي بحقي أبو خاطوة حمزة اللون زخونة عباي كامباني كم زخت قبر كم زلوا حجي ما بزحت أوجين أمون تندك أنستيو ذاتو سلمتن صحدون ويدما وساعتين ينتشون the same qualification كلها إذا في الجاي تزير رأي كنا أنا حنت نقدر تقرر من لا حنان حفتين نحر كنت قلت لكي الكي انت يا مسيلكي دك أنستيو ننح حدا كم زت قبل يزلق empower أي قبراني أبي usual life تريناه مبشي ساعتين يندح حدا destroys قبر سلازي إذا قد دايز خامنتها إذا مسيو كلا أيد ما كم يقدر كازغ اللي قال يغني اللي زحفتي يغني اللي دما نتهم أدالو تنايزي انت شو sorry for my voice. اوكي يعني انا حاركز في الاسئله اللي حيطرحوه. دلوقتي كان طرح انه الدكتور تاديوس اولا نبه انه المراه الاريتريه في الخارج انه تعاني من يعني من انتهاك حقوق او من معاناه يعني مزدوجه، اللي هي انه في البيت مقموعه، ايضا في الخارج من المجتمع التي تعيش فيه ايضا مقموعه، فتعيش قمع مزدوج. وايضا السؤال الاخر الذي هو طرحه كان انه من المؤسف جدا، انا كيف تريه انت لا ادري، ولكن انا لا ارى انه النساء لا يقوموا بتمكين بعضهم البعض، وهذه هي ظاهرة أنا تستوقفني كثيرا. فهي هذه الأسئلة. ما تبقى كان طبعا يشيد بالأمسية، سواء كان يشيد بالورقة اللي قدمتيها، ويشيد بالمحتوى الغني، وكانت بمثابة دراسة جيدة، وهذه تشكر عليه، وأيضا شكر القائمين على هذه الغرفة لإقامة هذه الأمسية. فهي هذه السؤالين أنا الأشياء اللي هو ركز عليها، بالذات عدم قيام المرأة النساء لتمكين بعضهم البعض. أرد ولا؟ ممكن تردي ولا آخذ سؤال ثاني؟ أوكي، خد سؤال ثاني. آخذ سؤال ثاني. طيب جنت سؤال نسوي أيضا. جنت أبيت اوكي عدلت عافي. اوكي تحطو كان بالكامالتيو هو كان حتى تخينو مالت توساخي ويريتو تخينو كله كتب تخيلي. اوكي انا كاب كله كدنا قاعد دلي الممهر حنان دمز عفهم لنا نهوار كمسكن دلي ممهر جما بزيد قبل كلنا استمهرو بدعم حقوسيك قلت الكدلي حانتز قدلت النجار أنا نرأسي عربية زي ما قال كل جزء جو سمعني لو مدما زبالة سمعني غير كنا مالتي ممكناتهم بتكتمهر كلخي دلو سميت مستق على زوات زنبرة سلازا حلفني مالتي كان صبوت ترجمولنا صبوت تردونا يو بوحة حقوسي عبي ولك ديك تقلت أنا قريلن كله زي تزوجه نجارتنا أمس كنتات كله زرزير كيو أخي نايتي انتي بعد نايزي مقالسين انتي زطفو خميز قبار زكله قاليس كلنا يا أخي كابو زي ناس دمار كم انتي دطفو دبالتي بحقي بزوح نجار كغير كأليو دكي تهكليو بينو جن كغير كم بيك الدما زي دريو أب سلطنات عدي أب تمهرنا زبلو معبلنا زبلو
ዓድታት ከዓ ንሪኦ ኣለና ኩሉ ኣይተወደአን ገና ቃልሲ ቅፅል እዩ ዘሎ ኣብ ዓድና እንድሕር ተመሊስና ኣብ ደይስልጡናት ዓዲ ድማ ዝገደደ ማለት እዩ እቲ ጓሂን ዓመፅን ዝካየድ ዝበለፀ እዩ ሕጂ ኣነ ነዚ ንምንታይ ኣልዕሉ እስኹም ጠቂስክዮ እኺ እቲ ካልእ ሽግር ኣብቲ ሕብረተሰብ ዝካየድ እዩ ኣብቲ መዓልታዊ ዋላ ዝኾነ ይኹን ነገር ኣብ ጓል ኣንስተይቲ ዝበለፀ ክስታይ ይብል እዩ የፅርፍ እዩ ትገብሮ ነገር ክመሓሪ ክምርኦ ክፀንሕ ደሊ እተበለት ትፅረፍ ክምርኦ ሕጂ ሓደ ሰብ ክስታይ ለይለኹ ኢላ እተበለት ትፅረፍ ብተፈጥሮ እንኳን እንድሕር ደይወሊዳ ትፅረፍ ኩሉ ነገር ደይትውፅዓሉ ነገር የለን እዚ ድማ እቲ ሕብረተሰብና ንርእሱ ማለት እዩ ሕጂ ከማን ዶክተር ታዲዮስ ገሊፁ ሓደ ነገር ጥራይ ሕብረተሰብ ክንብል ከለና ጥራይ ሳብኡት ኣይኮኑን እቶም ዝኻርሙን ዝፃረፉን ክስታይ ድብሉ ዋላ ደቂ ኣንስትዮን ኣብኡ ኣለና ንርእስና ከነስተፍሎ ኣለና ከመይ እዩ ደብል እቲ ብሕጊ ዝቕየር ነገር ብሕጊ ክቕየር ኮፍ ኢልና ከንፅበ ኣይኮንናን ከም ውልቀ ሰብ ሰብኣይ ሰበይቲ ቆልዓ ዓብይ ኩሉ ሰብ ነዚ ኣስተብሂሉ ክቅይሩ ክፍትን ኣለዎ ካብ ንቆልዑ ከመይ ከም ተዛረቦም ጀሚርካ ስጋ ዓብይ ማለት እዩ እና እቲ ዘጠቀስክዮም ነገር በሙሉ ዝወፅኦ ነገር የብሉን ዝውሰኮ ነገር የብሉን ኣብዚ መፅእክ ድማ ስለተካፈልክና ድማ ደጊሜ ከመስግነ ክፈቱ يقني أيضا الأخت جنت طبعا كانت هو كلب الإشادة هي قالت أنه أنا اليوم عجبت بما قدمتيه ولو أني أنا كنت أحس بالقصور عدم معرفتي للغة العربية لكن اليوم أيضا حسيت أكثر وأكثر لأني لو كنت استفدت من كلامي الكثير وتعلمت منه الكثير ولو أنه الترجمة ما كانت قاصرة وأقول لها شكرا أنا بدوري ولكن أنت لم تتركي شيء لا شاردة ولا واردة كلها تطرقت عليها والانتهاكات التي تعاني منها المرأة يعني حتى في الدول المتقدمة التي يعني يتخيل الواحد أنه المرأة قد تكون نالت حقوقها لكن لا زالت هي تعاني من عدم تحقيق حقوقها كاملة أيضا أنا أود يعني أن أشيد بالأشياء اللي طرحتها وأنه مغاضاة من يتعدى على هذه الحقوق وأن يقوم بانتهاكات ولكن أيضا من المؤسف جدا حتى المرأة بذاتها يعني نراها تقمع نفسها بنفسها فبالتالي يجب هذا أيضا أن نعيرها الاهتمام وعلى العموم أشكرك جزيل الشكر. في الأول أستاذ محمد ناصر شكرا على كلماتك وزي ما قلت يعني شكرا أنكم استمعتوا للعرض وكان طويل فمعليش مسألة القساوة يعني كلمتك صح إنه من فين جاء القسوة خاصة إنه المجتمع الإيرتي ما كنا نعرف بهذه القسوة لدرجة القتل وإنه سألت أنت بنفسك قلت ربما من النظام لكن لو لاحظت حقت نسبة إحصائيات الأمم المتحدة إنه قال 1 من كل 3 من النساء يتعرضن للعنف فالعنف عالمي ما يشترط بلد أو شيء كل 10 دقائق تقتل امرأة هذا نحن متفقين عليه إنه هذا إحصائيات لأنه من الأمم المتحدة في المجتمع الإريتري ما كان عنيف لهذه الدرجة لأنه نحن الآن أصبحنا نعرف إيش معنى العنف وصار الكلام عليه فمعروف ما حنقول لا ما كان إنه الرجل يضرب المرأة ما حنقول إنه ما كان الرجل يهين المرأة يقلل من شأنها يسخر منها يدفع عن الكلام
هذه الأمور كانت منتشرة وكان كأنه أمر عادي. حتى لما تشتكي يعني واحدة عروسة وكذا إنه زوجها يهينها أو يضربها وتروح تشتكي عند أهلها، همي نبرة همي حاضر همي صرت قصيلي دحني كلنا هم أحلفنا هنا. موجود. لكن زي ما قلنا دحين اختلف الموضوع وصرنا نعرف إنه نتكلم عنه، لأنه صار يصل إلى درجات أخرى إلى القتل. فمسألة إنه النظام لا، ما أظن إنه موجود هذا الشيء، بس إنه طغى، صار ظاهر للأسف، بدل إنه ما نحل. والأساس هو البيت. أنت كيف تربي ابنك، كيف تربي بنتك. وعلى هذا الأساس إنه أروح للدكتور تاديوس، شكرا لكلماتك أول شيء. وإن ما ذكرت المناضلات وكذا، لو لاحظ أنا اليوم يعني قاصدة إني أركز على هذا الموضوع بس. كل الاحترام للمناضلات، أرسلت لهم التحية، اللاتي تحملنا الكثير من أجل حرية إريتريا، فمهما تكلمنا لن نستوفي حقهن. لكن الآن لدينا أمر طارئ منتشر، هو العنف ضد الفتيات والنساء الإريتريات في الخارج لدرجة القتل، فلذا ركزت على هذا الموضوع. عدم دعم السيدات للأسف، يعني إن شاء الله ما دام إنك تمام في العربي أنا حاعطيك كتاب اللي هو المرأة إنسان من الدرجة الثانية، هناك أنا كاتبة نفس الشيء. طبعا دائما أنا لما أقول للمجتمع، المجتمع مو رجل بس، الرجل وامرأة هم لهم دور. فالمرأة لما تيجي تربي الابن تشوفه إنه هو الأفضل، هو الأحسن. حتى لو الصغير، الطفل الصغير، الابن الصغير يتطاول على أخته الكبيرة عادي، تتقبل، فيتربى على هذا الشيء. فأنت يا امرأة ما تدعمها. لو واحدة صديقتها هي عندها حياة زوجية سعيدة وعندها صديقة اتطلقت، فهي ما تدعمها، تخاف إنه هذه المطلقة ربما زوجها يعجبها فتروح تبعد عنها، ما لها دعم. الأرملة نفس الشيء، يعني عندها ظروف ومعنى وكل شيء، حتى لو قالت إنها تتزوج تستنكر الموضوع. المرأة تقول لا، ليش تتزوج؟ خلاص عندها عيالها، هي ليت امرأة أبزعد من بقى يا أخلا. المرأة هي اللي تعاتب المرأة الثانية، هذه حقيقة، أنا معك، ولازم نغيره. لازم إننا يكون عندنا وعي أكثر، إن أنا لما أدعم السيد اللي زيي اثنيننا حنرتقي وحناخذ حقوقنا. ربما هذه هي سبب المشاكل والمعاناة اللي نعيشها للأسف. طيب جنت يغنى الليت كله زرب زبالكيو حيلي بعربي جن بتقري نغمة زرب فوقلي كنت زبالكو لأنا بسعودية عابي تشجر أو كلي كنت زبالكيو ولا بزي معبل عدتها تندابنا تنقر قانا إيزولو يقالا سالوا أبانا لكن زبادحي تشجر زلو ما زبادحي يمكن نحن بدو كنشتي إريتراويات انتايو زي مرد الله متين كاب تبهلنا كل حماقي هنا صب بهلنا خبرة لنا نحدنا قمت إذا كله يقر فوقه أبخالق بهلي أتوى قريج إذ خونا الله يرد أن الله تي نابرانا يزعدي لكن كنت زبالكوة ممهار يدلي من باب يدلي مفلاط يدلي مقيار قوتنا كما زخيت زلو جدا مرد يدلي النائب. وشكرا. ما أدري شكرت جنت على الكلام اللي قالته. هي جنت قالت إنه نفس الشيء، إنه الوضع هنا في الدول المتقدمة كمان ما زالت النساء يعانين ويناضلن من أجل حقوقهن. فالمشكلة عالمية، ومشكلة نحن يمكن الإريتريات بعضهن يجي من بيئة
غير متعلمة أو بخلفية مختلفة، فينبهرنا بالغرب والحياة والحرية والأشياء دي، ويعتقد إنه عاداتنا كلها سيئة، فيتركنا العادات والخلفيات حقتنا وينبهروا ويدخلوا في مجتمع جديد، فيكون عندهم صراع في الثقافات، ما يكون عندهم توازن كيف يقدروا يعيشوا في هذه المجتمعات المنفتحة. وهذه مشكلة بنشوفها يا تفضل. تقريبا كله ترجمت. بالنسبة ل رد الأخ محمد ناصر مرسي كان من تأيو زبل شجر بملؤ كابتي سرعاتيو قال كبهال كوات زيك عليه زي شجر زي كاب النام عبلي مستي نبرو زلنا كونتات مسؤول كله تتحافظوا زمص زلو شجراتيو زنام عبلي زمص زلو كتاديوس دكتور تاديوس أقربوه زنبرة هو بزعبا تن أب كالسي سف زي بالواجاز خفلا بزعبان تزاريب كاز ودا أيقونن ناي بزخون يخون ناتنقيا كالي يدن لومي أبز واناوي بزعمي أسكفنا دلو شجرات أب أتوكيرك زارب سل زي مرسكو أبز قداي إذا أتوكيره بر كل عالزلون تلاعيلو وين بقليلو زودا جننتن استخف لواغان ني حارنتن ناسنتن يلتا عبي واغا خمس خفلا فلوت ايو كالي ابتي ناي جنت مليساتا وبفلايتن ناي دق انستيو لك عتادي نتودي زيادة حلفات نتهب نتاقوال مالت تحتيو كم ستاخم تريان السخر خمس دبارس كوتا نساب سقاب عقل قالي تبو نعوة تقزا كم تخون سقاب ناي مقبارا لو زيتي ناي باحلي قدايو ازي حيزو وز مسا مزز عبي نقرات كاين دقينا أبسب أي بوينو أبتناي حدارن نايكستاين مش بس حكا زمسو شجرات السويو أبت حبرتسب سخدي كم زي أخي ولا حتى مهرتي ستاين بالدي صباح كتمرعاوي خي دي صباح كم زختب بلين دابلكا معاد حريت كم ترف نعسو كتميت كم زخيد زوين كابتي بحلي أب أمرؤو حيزوو ويمرؤو أسفيرو كاب زمس مونستكبارات زي كجبر كاب زتابعو أبتي دحربايتون التعبابيون ندحريت تمليسكا كابو حيزوو زمس مخانوين نرئينا كابديو نسا كابدي أختو سعن كلها نسو كابديو نوسعا زمات أطروي زتمتو نقرات كابحلي كمز عينس زمس نقرات هالو يوزي زكحادا يكونني قال وين كله ترجماتاتنا يقنت طيب زقت سينا ناب في الشعلة انتهي أنا على الإضافة أستاذ قرمي. تفضلي. لا شكرا على الإضافة. عفوا تفضل في الشعلة نباخة. اوكي يغني اللي قرمان حاول حنتوكا كان مجنت يعني رانا جن نخبري قال السيتن مجنتن كزاره وايدلوخون إذا دما بحلنا خمخانو مالتي قصيلة جن مسقانا ني ممحدار نايز جزا كمزز أمثلة نحنا قالنا أمسيكا كندزز أكل أستمهرو مهاب مسقانا نز جزا كبيدلي قصيلة منال باش أبتشات وينسل صحافكو دكتور حناني لصحيفة منال باشتي دكتور حنان زبل انتزي كوينو كأرم اللوو سأقم كايبولون كبريو كال ازي حنان زغربوتو بطعمي مالسي نمجمر يا جزي كاب نئشتي
ولادنا نسمع لنا زبل النتي زلني جن أبزي حطو لني كلتو حطو لني تي قدام حطو ببرسونالي نحنانن مسا كسر حز خلا دك انستيون نزي حساب زي استمهرو كورس ناي موساد بزي اونلاين حج معول زلو حساب الكدو إذن تجيرك خي سابكن ديت معبلنا كعبي خل أبجمت تأتويرو قدام يحطوي تكالا يحطو أبتز حلفنا يقال سي دك انستيونا أب كلتا ودبات سلز نبرنا أبتي أقلالسأن مستي ودباو أكايدا سلز نبره أب هاجر مساعتنا وين كعرة أيتهالن ما ناصنت مسمسات مالتي يمبر تن أتوان تن زترفان تفيني كنا نزي قداي زخي بين غيرنا إنا خنا عريو منياتو نحنا هاجر دك نستيو ل 5% تكون سوسا كاوتر فل 5% زلو نساتن أبزي حبرالو نزهاجر زي أخمي غيرنا إنا هانسان خلمو بزعبا زوين انت حسب كنالو كما يمسلك زين حطو زينين يغني له جرماي أنا رافعة يدي. ايوه اولا يعني يشكرك على هذه الامسيه، وايضا يشكر الغرفه على استضافتهم للاستاذه حنان، ويقول كنت كتبت في التكست كنت خاطبتك باسم الدكتوره حنان، وهذا طبعا ليس هو غليل عليك حتى لو لم تكوني دكتوره، لا ادري انا، ولكن لا بأس في هذه المسألة. ولكن الشيء الذي أنا ارتحت منه اليوم هو يعني ابنتنا حنان في هذا العمر أن تقدم لنا يعني يعني الدراسة والمعلومات الوافية والقيمة بهذا الدرجة هو أسعدني كثيرا، وهو لأول مرة تقريبا أسمع يعني شخصك بمثابة بنتي أنه تقدم هذه الأشياء. فسؤالي، هل لديك برنامج أنت أو من معك أو من يتعاونون معك أن تقدموا يعني كورسات تعليمية عن طريق الأسفير أو عن طريق عن البعد؟ وأيضا نحن بعد استقلال إريتريا أيضا نعيش أنه انقسامات في منظمة المرأة الإريترية أيضا، يعني كيف تنظرون إلى هذه المسألة والعلاج والقيام بأي معالجة لها؟ حبيت أن أطرح هذه السؤالين، وشكرا. سؤالين عندك، ممكن أضيف ولا؟ أوكي. بالنسبة أولا شكرا للأستاذ شلة على كلامه. بالنسبة للدورات اللي قالها، أنا بعطي يعني زي الدروس اللي دحين أخذناها محاضرات عندي في تجمعات جروبات في عبر الزوم، وبرضو هنا في السويد في ستوكهولم عندنا تجمعات نسائية، بعطي محاضرات ودورات في هذا الأمر. لكن كدورة كاملة لسه ما بدأت، وهذه فكرة ربما أعمل عليها زي ما قال مع أخريات. لكن عندنا بنعطي توعية بشكل مختلف، مجموعات بنشتغل مع بعض هنا في ستوكهولم وعبر الزوم أكثر شيء للسيدات يعني موجودات في العالم إريتريات، فبنعطي لكن مقل إن شاء الله، زي ربما نأخذ بطريقة جدية ودورات عبارة عن سلسلة نعملها. فشكرا للفكرة كمان. مشكلة إنه زي ما قال إنه كانوا حزبين ودخلوا داخل إريتريا، وما زال هذا الاختلاف مع
التابعين للأحزاب دي، هذه كمان مشكلة من مشاكلنا. نحن نحتاج إنه نفرق الأمور ما بين انتماءاتنا السياسية أو الدينية أو الحزبية وما بين علاقاتنا الاجتماعية. لدينا مشكلة كبرى، لدينا مشاكل كثيرة نحن عايشينها في الخارج، فنعمل على هذه المشكلة. هو المبدأ سواء إنه زي ما قال هو في النضال، المرأة لما راحت ناضلت وحاربت من أجل حريتها واستقلالها وحرية شعبها، هي فكرت بالجميع ما فكرت بنفسها فقط. فلازم يكون عندنا هذا الشيء كمان، أننا ندعم مع بعض إنه الحواجز اللي بين المجموعات لازم نحاول إننا نقلصها من أجل مصلحة المجتمع اللي نحن عايشين فيه. أتمنى إننا نعمل هذا الشيء، يكون في عندنا وعي، والأمر كله يحتاج إلى وعي. يغني اللينة كل زبلكاني ብዛዕባ ኣስተምህሮ ኣብ ጉጅለ ብመንገዲ ጉጅለ ኮይና ብመንገዲ ዙም ኣብ ኩሉ ክፍልታት ዓለም ዝከታተሉ ወይ ዝሰምዑ ዝበፅሕ ፈተናታት ኣለና። ነዚ ፈተናታት እዚ ምስ ብፆተይ ኮይነ እውን ከነስፍሖ ትፅቢት ኣሎ ወይ ሓሳብ ኣሎ። ከምኡ እውን ኣብ ስዊድን እውን ኣስተምህሮ ንገለ ጉጅለ ወይ ምስ ብፆተይ ኮይነ ይህብ እየ። ስለዚ እዚ ፈተናታት ኣሎና። ብዛዕባ እቲ ኣብ እዋን ቃልሲ ምእንቲ ናፅነት ምእንቲ ንኤርትራ ካብ መግዛእቲ ንምግልጋል ኣብ ዘዝ መሰለና ፖለቲካዊ ውድባት ክንቃለስ ፀኒሕና፣ ግን ብድሕሪኡ ንማሕበራዊ ጉዳይና ከም ደቂ ኣንስትዮ ንዝምልከት ግን ፖለቲካዊ እምነትናን ወይ እውን ሃይማኖታዊ እምነትናን ኣባል ናይናይ እምነት ኢኻ ኣባል ናይ ኣየናይ ውድብ ኢኻ ብዘየገድስ ነቲ ማሕበራዊ ሽግራትና ነቲ ማሕበራዊ ዝምድና ጠሚትና ብሓባር ክንቃለሰሉ ኣሎና። እዚ ሓፁር እዚ ኣሎ ሓደ ኣብቲ ሓደ እቲ ሓደ ከዓ ኣብቲ ሓደ ኮይኑ ኣብ መንጎአን ሓፁር ኣሎ። እዚ ሓፁር እዚ ከልግስን እቲ ማሕበራዊ ሽግራትና ከዓ ብሓባር ክንቃለሰሉን እዚ ፃዕርን ኣስተምህሮን ንቕሓትን ክወሃበሉ ዘለዎ ነገር እዩ። يا بيت حنتي ما تأشمل إني نيرو دكتورة دغير إني دكتورة هنكون ممهرة يوس ساعة حنان تلك النماني لي شرف. يغني اللي حنان قالي زي هذا جواهر ماني اب اتش بي زي جواهر استاذ جواهر. جواهر. السلام عليكم. عليكم السلام. أولا لنا بمناسبة يوم المرأة العالمي أشكر الغرفة مجموعة الحوار للوعي المشترك والأستاذة حنان بمعلومات التي أفادتها في المرأة ومعاناة المرأة وأنا بس عايزة يعني إضافة بسيطة بالنسبة للمرأة الإرثية. هي من تسابقت في صفوف النضال، كانت الشهيدة الأولى ألم مسكن، وكثيرين من الشهيدات في الصفوف، وكانوا هم وإن لم يكونوا محاربات كانوا الغطاء أو الستر لأزواجهن في مناطق اللجوء. وأوقفتني يعني بعد الأشياء، أنا عملت في 2009 في معسكرات اللاجئين،
آه كان في مرة كبيرة توفى زوجها في الجبهة، وبعدين كان ترك لها بنت، والبنت ولدت ولد. وفي أثناء الولادة طبعا المعاناة بتاعت الإريتريين في المعسكرات، لحد ما يصلوا المستشفى هم بيموتوا بالنزيف، يعني ما بيحصلوا المستشفى لأنه ما في عربات إسعاف مستعجلة وكده، فبيكونوا في شتى الجهات. بعد فأنا جيت المرة الكبيرة سألتها، قلت لها حاصل معاك شنو كده، فحكت لي القصة بتاعتها إنه بنتها توفت في الولادة وخلت لها ولد، والمأساة الأكبر إنه الولد اختطفوه تجارة بيع البشر. في أثناء أنا ما بتكلم مع المرأة، كان في بعض من أخواننا في موقعونا أستاذ عبد الوهاب ربنا يديه الصحة والعافية، فيقول لي أنت قاعد، أنا كان عنده رسالة دار أوصلها، فأنا أقول له في مشكلة زي كده يا عبد الوهاب، والمرة دي براها وحاصل كيت كيت كيت، وزوجها كان مناضل وكده. فبيقول لي بليز اديني لي المرة دي عشان أسلم عليها. أسلم عليها واتبناها راجل لبناني لحد هسه، هو يعني كل شهر ماسك لها مرتب بيتعمى. وفي بعض المرات برضو اتصل علي أخونا أخي حمد ناكا من السويد، فبيقول لي عندنا مشكلة، عندنا بنت مسجونة ما معروف حاصل عليها شنو في سجن كسلة. فدخلت السجن، حاولت إنه عشان أخش السجن ده كيف وحأعمل شنو عشان أدخل معناها إنه في بنات كتار مسجونات في الحتة دي. فدخلت السجن وقلت لهم يا أخي أنا زولة شغالة في منظمة ودايرة أقدم إعانة للسجينات النساء، فهل ممكن إنه أنا أقدر أخش وأشوف بنفسي الحاجات المحتاجين لها هي شنو؟ فدخلت السجن ووجدت 12 بنت إريترية مسجونين، أهلهم ما بيعرفوا إنه هم في السجن، تقريبا لهم 8 شهور، فيهم من تموا سنة في السجن. طيب انتوا مسكوكم كيف والحصل شنو؟ قال والله مسكونا نحن في الهجرة الغير مشروعة وعايزين يرجعونا، وما في حتى ذاته احنا خلاص دارين نرجع، بس احسن لنا انه نموت في بلدنا بدل ما انه نكون نحن هنا، يعني خاطيننا في مكان، يعني حتى سجن السودان معروف، يعني الناس كلها بتكون مع بعض، المجرمين والمتعاطيين وكلهم في حتة واحدة. شفت البنات، يعني ممكن أكبر واحدة فيهم تكون عمرها 20 سنة. ف دي معاناة المرأة يعني، وهي متواصلة يعني. فدخلت بعدين ما عرفت أتصرف كيف، فقلت لهم خلاص أنا هعمل حاجة، في واحدة فيكم حافظة الأسماء كلها؟ قال لي أيوة. طيب أنا هخلي لكم ورقة وهخلي شنطتي هنا وأنا هألف في السجن، وانتوا اكتبوا الاسامي كلها، وبعد ما تدخل الحمام وتشيل القلم، انا كنت اصلا مجهزه قلم ورقه بيبتها، فقلت لها الشنطه انا مفتوحه هخليها بس انا هالف. فعلا انا دخلت لفيت في السجن، والبنت دخلت الحمام شالت الورقه وعبت الاسماء، ورفعنا الاسماء وين؟ رفعناها لاثيوبيا. الوقت ده كان أواسا كانت في اثيوبيا. ندهوا على الأسماء، في الناس سمعوا أسماء بناتهم إن هم مسجونين في سجين كسلة، وبدينا نتابع في الحالة لما في ناس رجعوهم، وفي ناس هربوا من في أثناء إنهم هم بيرجعوا فيهم. دي من المعاناة المستمرة يعني في الهجرة أو غير برضو كان في آخر ضربة في ضربة الخرطوم، جاء 13 باص على ما أعتقد من الخرطوم،
فيه أطفال ونساء وشباب ودخلوهم طوال المعسكر بتاع اللاجئين. في المعسكر بتاع اللاجئين أنا الصباح كنت هناك، ده الكلام ده قبل الحرب بتاعت الضربة الأخيرة بتاعت السودان. فاتصل علي واحد بيقول لي جواهر والله محتاجين لموية في المعسكر، وما في كبينا بس 2 تنكر والناس دي عطشانة. فاتصلت بأخونا حسين أري هناك لغال، قلت له حسين حاصل كده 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 والمعسكر ده فيه مشاكل وأبسط حاجة دارين موية. فلما وصلنا المعسكر والله العظيم يعني الواحد حس بإنه يعني الناس هربت، هاجرت، غرت في الخرطوم، عايزة لسه هجرة للخارج. يعني ده يعني ونحن لسه في ضعف المعارضة، في إنه بنضرب بعض، إنه نحن لسه ما شايفين المعاناة بتاعت الشعب الإثيوبي. يعني قدر إنه قاعد يتجهجه، زول ما دار يمشي وطنه، ما دار يمشي بلده، لأنه حاسس في نار الجحيم هناك. فأنا من هنا أوصي يعني أو إنه نحن لازم نكون يعني خلافاتنا دي تكون يعني نخليها الخلافات اللي ما عندها معنى، ونتفق في الحاجات اللي ممكن هي تودينا لقدام، ترفع من شأن المواطن اللي في الداخل، في خارج الهجرة، في المعسكرات في ليبيا، في كل المناطق. وهو كله عايز أقوله جزاكم الله خير. حتترجم من كلامك ولا؟ وديها يا خلصت. استاذ، وديها. جواهر. ما بقى ترجمة أنا بقى. الراي بلوح سرع بلا تعشان كبر بزح. ኣብዚ ብዛዕባ መዓልቲ ደቂ ኣንስትዮ ኢና ንዛረብ ዘለና። እዚ ሓናን ዘቕረበቶ ብጣዕሚ የመስግና። ከምኡ እውን ዘከርናዮ ክሕለፍ ዘይንደሊ ከም ቀዳመይቲ ስውእቲ ካብ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ኣለም መስፉን ክዝክር ይደሊ። ኣነ ኣብ ሱዳን ኣብ ዝነበርኩሉ ሕጂ ተን ፀገማት እያ ትገልፅ ፀኒሓ። ኣብ ሱዳን ዘሎ ናይ ስደተኛታት ፀገማት ማለት ሓንቲ ተጋዳላይ ዝነበረ ሰብኣያ ኣብ መደበራት ስደተኛታት ትነብር ዝነበረት ሓንቲ ዝነበረታ ጓል እንደገና ንሳውን ንሕርሲ ሰኣን ብግዚኡ ናብ ክትወልድ ከተሓርሰሉ ኣብ ትኽእል ናይ መሕረሲ ሓገዝ ክትረክበሉ ትኽእል ሕክምና ብዘይ ምብፅሓ ኣብ መንገዲ ብምሟታ ሓደ ቆልዓ ገዲፋላ እንደገና ሞይታ። ነዚ ቆልዓ እዚ ሕጂ እቲ ፀገም ንምርኣዩ ነቲ ቆልዓ ኣብ ናይ ስደተኛታት ቦታ ንሕና ምዝ ኩሉ ፀገማት ንኣሽቱ ነገራት እናክንሰሓብ ከለና ግን ነዚ ቆልዓ እዚ ዝኣልዮ ሓደ ሊብናናዊ ወርሓዊ ሓገዝ ብምግባር ይተሓባበራ ኣሎ ማለት። ካብ ቀፂላ ዝገለፀቶ ኣር ኣሕመድ ናታ ሓደ እዋን ንዓይ ኣብ ሱዳን ከለኹ ሓቢሩኒ ሓደ ኣብ ቤት ማእሰርቲ ዘላ ሰብ ሃለዋታ ከድኪ ንክትፈልጢ ኢሉ ከመይ ገይረ እየ ናብዚ ቤት ማእሰርቲ ዝከኣቱ ብምብልሓት ኣነ ሓገዝ ሰብኣዊ ሓገዝ ንእሱራት ከቅርብ ዝደለኹ ሰብ እየ። ስለዚ ኣትየ ኩነታትን ሃለዋትን ናይዘን እሱራትን ዘድልየን ነገራትን ክፈልጥ ብዝብል ኣብቲ ቦታ ተኣቱ ክኢለ ምስኣተኹ ዘይተፀበኽዎ ብዙሓት ደቂ ኣንስትዮ ብላይ 12 ዝኾና እሱራት ዘይሕጋዊ ስግረዶብ ከካይዳ ተረኺበን ኢለን ዝተኣስራ ረኺበ ኩሉ ብጣዕሚ ዓብይ ፀገም ከም ዘለዎን ገሊፀናለይ። እዚ ፀገም እዚ ሎሚ ንሕና ዋላ ንዓድና ተመለስና ፀገም ኣይኮነን። ካብዛ ዘለና ናይዛ ኣብ ሱዳን ዘለና ቤት ማእሰርቲ ፀገም ጥራሕ ዘገላግለና ነገር ክንረክብ ኣለና ብዝገበር ክርክ ኣብዚ ተሓባብርና ኢለና ኣነ እምበኣር ኣነ ከም ዝዘውር ዘለኹ መሲለ ኣብዚ ቦርሳይ ኣብዚ ናተይ ሳንጣ ወረቐትን ብርዕን ኣሎ። ንስኻትክን ወሲድክን ትስማት መን ይኽን እንታይ ይኽን ኩሉ ፅሒፍክን ሃባኒ ኢለየን ኣነ ክኮልል ድሕሪ ፀኒሐም ዝተመለስኩ ከምኡ ገይረን ኣለ። ኣነ እውን
ድምፃ ብዙሕ ይቆራረፀኒ ስለ ዝነበረ ንኣዲስ ኣበባ ናብቶም ተቃዋምቲ ድያ ሰዲዳቶ ወይስ ናብ ስድራ ቤተን ክፈልጥ ኣይከኣልኩን ብዝኾነ ኣብ ኣዲስ ኣበባ ብዛሕ ሃዋሳ ግዜ ተቃወምቲ ማለት እዩ ሰዓት ነበረ ግዜ ኣኼባታት ኣብታት እዩ ናይ ተቃወምቲ ማለት እዩ ኣብቲ ናይ ተቃወምቲ ኦኬ ስለዚ ብድሕሪዚ ንሳተን ወፂአን ገሊአን ክምለሳ ከለዋ ገሊአን ሞሊቆን ከምኡ እውን ሽግራት ኣብ መደበራት ስደተኛታት ንሕና ኣብ ካልእ ንዛረብ ግን ስኣን ዝስተማይ እተን ዝወሃባ ዝስተማይ እውን ብቦጥ ዝወሃባ ማይን ናብኣቶም ዝበፅሓውን እኹላት ዘይኮና ኣብ እዋኑ ዘይበፅሕን ዓብዪ ናይ ህይወት ናይ ፅምኢ ሽግር ምህላዎም ገሊፃ ንሕና ግና ኣብ ትርጉም ዘይብሉ ምሳሓብ ንፈላለን ስለ ዘለና እዚ ኩሉ ሽግራት እዚ ንክፍታሕ ፍልልያትና ኣፃቢብና ኣብቲ ክርንራኸበሉን ኣብቲ ክንሰማዓሉን ነገራት እንተተኮርና እቶም ትርጉም ዘይብሎም ዝሓላልኹን ዘፈላልዩና ነገራቶም ከዓ ንጎኒ ጎዲፍናዮም ናይዚ ህዝብና ዝሽግር ፍታሕ እንተነናዲ ክንደይ ምፀበቐ ክንደይ መሓሻ ያክትበፅ باشاي أشكر جواهر على الإضافة اللي أضافتها واللي هي سلطت فيها الضوء على معاناة من المعاناة اللي يعيشها الشعب الإريتري وفعلا أيدها إنه نحل الخلافات ويا ريت لأنه الأشياء اللي نتفق عليها أكثر من اللي نختلف عليها ونعمل مع بعض. شكرا جواهر. جواهر نتي زهاب كيو توساخي بتعمي مسكنتي كم أول نتي زهاب كيو معادي حساب أبتي فللياتنا طبيبنا بترختباتنا توكيرنا قداينا أمتون البرز بالكيو بتعمي يمسكنتي نباشاي እሺ ይቀኒልና ገዛ ከሞትሩ ሓናንካ ብጣዕሚ ነመስግነኪ ይቀኒልና ጓልና ኣብዚ ደረጃ ዝበፂሕኪ ንመሰልክን መሰል ብፆትክን ድማ ከመይ ክረጋገፅ ኣለዎ መግለፂ ብምሃብኪ ኣዝየ የመስግን ኣነ ማለሲ ገለ ሕቶ ክልተ ዝኾነ ሕቶታት ኣለዋኒ ገሊአን ክመሳሰላ ከላየን ምስ ርእይቶ ናይ ዶክተር ታዲዮስ ዝበሎ ማለሲ ታሪክ ዝጠመተ ኣጋባብ መስርዕ ክሕዝ ኣለዎ እቲ ናይ 8 መጋቢት ዓለም ለኻዊ ኮይኑ ኣብ ገዛና ጥራይ ኣብ ዓድና ናይ ሃገርና ጥራይ ዘይኮነስ ብዓለም ለኻዊ ደረጃ እውን ዘጠቃልል ተገንዝቦ ክህልወና የድሊ ባህላየ ካልኣይ ከዓኒ ብትዕዝብተይ መብዛሕትኡ እቲ መግለፂ ዝተዋህበ እንዳኽበርኩ ከለኹ ኣብ ካውንስሊን ኣብ ዝተረኽበ ፀገማት ናይ ደቂ ኣንስትዮ ዝገጥመን ወይ ደቂ ተባዕትዮ ዝገብርዎን ዝሃርምዎን ዝፀርፍዎን ዝንዕቅዎን እሞ ከመይ ጌርና ካውንስሊን ንገብር ዘድሃበ ኮይኑ ተሰሚዕኒ እቲ ሕቶ ናይ ማዕርነት ደቂ ኣንስትዮ ግን ታሪኻዊ ኮይኑ ታሪኻዊ መበገሲ ሃልይዎ ናይ ካልቸር ጉዳይ እዩ ማለት እዩ ማለሲ ንሙሉእ ምዕባለ ሕብረተሰብ ዝምልከት እዩ ጥራይ ንደቂ ኣንስትዮ ዘይኮነስ ደቂ ተባዕትዮ እውን ከም ሶሳይቲ መጠን ደረጃ ንቕሓቶም እናማዕበለ ዝኸደሉ እዋን ኣብቲ ልዕሊ ደቂ ኣንስትዮ ዘለዎ ኣረኣእያ ፖዚቲቭ እንዳኾነ ይኸይድ ማለት እዩ እሞ በዚ መንገዲ እዚ ክረአ ከሎ ኣብዚ ግዜና ንኣብነት ኣብ ሓደ ዓመት ክንደይ መፅሓፍቲ ዝፀሓፉ እንድሕር ኢልና በሽሓት እዮም ማለት እዩ ሓደ ዓመት ቀደም ግን ውሕዳት መፅሓፍቲ እዮም ዝፀሓፉ ነይሮም ስለዚ ሕቶ ናተይ እንታይ እዩ ብፍላይ ኣብ እምነታት ኣብ ገሊኡ እምነታት ኣነ ባክግራውንደይ ክርስቲያን ስለ ዝኾነ ኣብቲ ናይ ክርስትና ኣብ ገሊኡ እንታይ ፀንሓካሲ
ሰብኣይ ክኽመልከኪ እዩ ዝብል ዝፀንሕ እሞ ንሱ ከዓ ከም ሓደ ርዱእ ትምህርቲ ኮይኑስ ብሰብኡት ይኹን ብደቂ ኣንስትዮ ማለት ቅቡልነት ይህልዎ ማለት እዩ። ስለዚ ክትምለኽሲ ብሃይማኖት ደረጃ ሕራይ ትብል ማለት እዩ ብእምነት ደረጃ። ኣብ ካልእ እምነታት ምናልባት ንስኺ ናይ ምስልምና ሰዓቢት እንድሕር ኮንኪ ከምኡ ዝኣመሰለ ነገራት ኣሎ ዶ? ንደቂ ኣንስትዮ ትሕቲ ደቂ ተባዕትዮ ዝገብረን እምነት ኣሸጋሪ ስለ ዝኾነ እሞ ብኡ ክውሰድ እንተደኣ ኮይኑሲ እዚ ከመይ ትግምትዮ? ክመሓየሻ ኣለዎ ዶ ትብሊ ወይስ ከም ዘለዎ ከይድ ኣለዎ ዝብል ኣረኣያ እዩ ዘለክ ማለት እዩ። ሓደ እዚ እዩ ማለት እዩ። ካልኣይ ቀደም ፖሊጋሚ ቅቡል ነይሩ፣ ሕጂ ናብ ሞኖጋሚ እንዳኾነ ይኸይድ ኣሎ። ንፖሊጋሚ ኸ ኣብ ገለ እምነታት ከመይ ትመዝንዮ? ማለት ብዙሓት ኣንስቲ ምህላው ንሓደ ሰብኣይ ወዲ ሰብ ብባህርያቱ ቀናእን ማለት ጠማቲ ስለ ዝኾነ ከም ዝኣመሰለ ኩነታት ክገጥም ከሎ ሚዛንኪ እንታይ እዩ? ኣብ ሞኖጋሚ ዶ ተድህቢ ወላሳ ፖሊጋሚ ምስ እምነት ተተሓሓዘ ስለ ዝኾነ ማለት እየ። እንታይ እዩ ሚዛንኪ? ከም ንእሽተይ ጓልናን ከም ዘበናዊትን መጠን እየ ዝዛረብ ዘለኹ ማለት እዩ። ቁሩብ ቻሌንጅን እዩ እቲ ናተይ ዘረባ። ግን ከዓ እንድሕሪ ደይጥዒሙኪ ክትገድፍዮ ትኽእል ኢኺ ማለት እዩ። እንድሕሪ ክትምልስዮ ዘይደድኺ ማለት እዩ። ምክንያቱ ክተርር ስለ ዝኽእል ምስ እምነት ተተሓሓዘ ስለ ዝኾነ ንዓይ ፎኪስ እዩ። ንዓኸ ክከብድ እንተደኣ ኮይኑ ግን ዋላ ሸነል ክትብልዮ ትኽእል ኢኺ። ብሓፂሩ እንታይ እዩ ካልቸር መሰረታዊ ማዕርነት ናይ ደቂ ኣንስትዮ ከንፀባርቕ እንድሕር ኮይኑሲ ኣበየናይ ካልቸር ክንበፅሕ ኣለና ኢልክ ተኣምኒ? መሰረታዊ ፍታሕሲ እንታይ እዩ? እዚ ካውንስሊን ምስ ሕጊ ተተሓሓዘ መብዛሕትኡ ይጋጋ ሓደ ትቆፅዖ ከምዝኣመሰለ ነገራት እዩ ማለት እዩ። ምስ ሩል ኦፍ ሎው ዝተተሓሓዘ እዩ። ምስ ካልቸር ተተሓሓዘ ጌርና ክንሪኦ እንድሕር ኮይንና ምዕባለ ደቂ ኣንስትዮ ማዕርነት ደቂ ኣንስትዮ ግን እንታይ ምስ እንኸውን እዩ? እንታይ መሰረታዊ ፍታሕ ምዝርከብ እዩ እቲ ማዕርነት ናይ ደቂ ኣንስትዮ እሞ ከዓ ንጥዑይ ናብራ ናይ ሕብረተሰብ ምእንቲ ከንፀባርቕ ክገብር ድኽእል ኢልኪ ትግምቲ ወይ ትመዝኒ እንዳበልኩ ኣብዚኣ ጠጠው ከብል ተረዲእኻኒ ትከውን ተስፋ ግብር ግርማይ። اوكي اولا اشكر الاستاذه حنان على الدراسه المقدمه. لدي سؤالين. اولا يوم المراه العالمي هو كما يدل اسمه هو يعني بالنسبه لجميع نساء العالم، فبالتالي تركيزنا اذا صار على اشياء اذا لم يكن على الشأن الداخلي فهو ليس فيه اي مشكله. وأيضا أنا برى أن حقوق المرأة لا يهتم المرأة وحدها فقط، بل حتى الذكور يجب أن يرتفع وعيهم للوقوف على حقوق المرأة. إنه من الأشياء التي تؤدي إلى انتهاكات حقوق المرأة يعني هي المعتقدات أيضا لها دور في هذه المسألة. في المعتقد في العقيدة المسيحية يعني يدع المرأة في المرتبة الثانية تقريبا، يعني يدع الرجل دائما هو يجب أن يكون متفوق وهو في كل شيء هو يقدم الرجل. هل يعني هذا الشيء أيضا موجود في الإسلام؟ ممكن إذا موجود بحسب فهمك ممكن تذكري هذه الأشياء. بعدين يعني هذا سؤال هو طبعا أنا بالنسبة لي قد لا يكون كثير، فهنالك يعني في البدء كان طبعا تعدد الزوجات، ثم بعد أصبح بعد تعدد الزوج كان، فبالتالي أصبح فيما بعد تعدد الزوجات. فدلوقتي ما هي نظرتنا يعني لهذه المسألة؟ هل كيف ترين مسألة تعدد الزوجات أو تعدد الزوج؟
هذا السؤال يعني إذا لم إذا ترى فيه يعني مشكلة من الإجابة عليه ممكن أن تتجاوزيه، لا في مشكلة إذا تجاوزتيه. فاليوم طبعا كل ما نقدمه الاستشارات مقابل القوانين، لكن يعني هذه الاستشارات التي نقدمها كيف يجب أن نقدمها مقابل العادات والتقاليد والثقافات التي أصلا يعني تؤدي إلى انتقاص من حقوق المرأة. تمام. شكرا أستاذ بشار الكلام اللي قاله. مسألة في نظري مشاكلنا مو الدين، لكن عدم فهمنا للدين وعلى حقيقته هو المشكلة. فأنت قلت ما أدري من الدين المسيحي، لكن أنا في الإسلام كامرأة أداني حريتي وحقوقي كاملة حتى في الزواج. في خلافين يمكن ناس كثيرة زي ما قلت لك، هو عدم فهمنا للدين ومعرفتنا الحقيقية للدين هو المشكلة. زي مثلا عندنا الطاعة للزوج، في بعض ما الطاعة إنه في بالها إنها تكون تابعة له بدون ما يكون لها أي رأي، في حين إنه حتى في الزواج لما يجي يتقدم لها للزواج شرط هو إيش؟ القبول والإيجاب. إن لما يطلبها للزواج لازم هي تكون قابلة عشان تتزوج، وإنها تستجيب فيما بعد. فالأساس إنه هي تكون قابلة. مسألة الطاعة دي العميانية اللي البعض بيستخدمها جهلا، هذه مشكلة. إنه زوجي قال لازم إنك تطيعي، لا، ما في هذا الشيء. لها هي كمان حرية إنها تأخذ وتعطي وكل شيء، لأنه هي شريكة. والرسول عليه الصلاة والسلام قبل وفاته وصى وقال رفقا بالقوارب. هذه الطاعة. والمشكلة الثانية اللي البعض برضو بعد فهم الدين، عندنا القوامة، والقوامة في يد الرجل، لكن في القرآن إيش يقولون؟ القوامة إنه الرجال قوامون على النساء بما أنفقوا. فهو له القوامة إنه هو يكون هو مسؤول البيت. طبعا أي مكان لازم يكون فيه هناك قائد. مستحيل إننا نعيش في، كيف أقول يعني، في فوضى في بيت، في عمل، في أي شيء موجود إنه لازم يقود هذه المجموعة. فهذا البيت هو القائد الرجل، متفقين عليه. بس القيادة دي إيش قال لك؟ بما أنفقوا. لازم هو يكون فعلا هو الذي ينفق على البيت ويدير البيت ويكون صاحب المسؤولية الكاملة. وهنا على المرأة إنها تعمل واجباتها في هذه الحياة الزوجية وتعطيها حقوق وكل شيء، هذه لا خلاف. بس زي ما قلنا لازم نفهم الدين. القوامة متى تكون، كيف تكون، والطاعة برضو نفس الشيء متى تكون. فأنا ما حروح أتعمق في هذا الموضوع لأنه أمر ديني، لكن كديني أنا شايفة إنه بيعطينا حقي، بس لازم علينا أن نفهمه. والأديان عادة تحترم الإنسان بشكل عام. الناحية الثانية هو إيش مشكلتنا؟ يمكن الأكثر هي الثقافية، اللي هو العادات هي المشكلة اللي عندنا. إننا نترك الدين ونمسك في العادات، وتصير العادات كأنها هي إيش اللي تقودنا وتأثر فينا، وهذه هي المشكلة. طيب ما أدري، هو قال تعدد الزوجات وتعدد الأزواج أنت قلت، ولا إنه الفردية إنه زوج واحد؟ ايوه، كيف تشوفيه قال تعدد الزوجات؟ لا بس قال كأنه لما فسر قال كمان كان في تعدد الأزواج وبعدين صار تعدد الزوجات، ولا قصته ما فهمت السؤال قرماي. لا يعني في البدء هذا يعني لو عدنا إلى
إلى الإنسان الأول مهم. بنجد إنه يعني الزوجة يعني حتى الغوامة خلينا نطرحها بهذه الطريقة. حتى الغوامة أو المسؤولة كانت المرأة، والمرأة كان لها أكثر من زوج، ثم بعد التحول إنه الرجل أصبح إنه هو يكون له يعني زوجات متعددات لظروف اقتصادية وإلى أشياء كثيرة وراء هذه الأشياء. لكن كيف نرى هذه، كيف تقيمين هذه المسألة؟ هو ما أقدر أقيم طبعا. هو التعدد بالدين الإسلامي موجود، فأنا ما حقدر أخرج من ديني وأقول لا، التعدد موجود. كرأيي ما أقدر زي ما قلت لك إني يكون عندي رأي في هذا الشيء، فأنا أتقبله. لكن زي ما قلت أرجع وأعيد، نفهم الدين. التعدد ده له شروطه، إنه يكون هو قادر وله القوامة ويقدر إنه يتزوج 2 و3 ويعطيهم حقهم. لكن ما أقدر أقول إلا إني مع التعدد، لأن هذا أمر ديني. أوكي. أنا أبتي مجمرتا تي قداي ناي هايمانوت تشجر أبتي هايمانوت زي كونه بزح كوا ناي كريستنا خفلت أكلن جنب تسولتون إسلام تشجر أبتي ناي هايمانوت زي كونه نتي هايمانوت مردان نتا هايمانوت متكبارن أبو زلوي هايمانوت زهبني مثل ألو إذا مثلاتي زي فصم تعمد كام مزاز بال يبلون مرعان تخونوين كقبلون زي كقبلون ناي مجرشا ناي موداتان ناتي مسليو تتقبليو تمرعاكي مرعيو يخلنا تزي نمرعا زي زخرب انت نسي جايو دما اي ينسقو اي قددني بأمنتي كالي اتي حلافنت ناي جزا بتي زقبرو نابتي جزا زخربو أتاوي تبع البيت مراحي ناي تجزايو أنا ون ناتي قد علوني جن كله أبتحتي بكونت زي تجزايو بتزهبن مثل أنت زي تردي أجن بتي عبد علي كم كورد زلو وي كم يخون زلو يلد كقبل يخيليه اتي عبي شجر أنا زريو أبتي أنا تهايمانوت نقول نقديفنا اتي هايمانوت ك أبين تاي بكان تاي مثل كقول سلزلو كترخبو تخيل تخون جن أبتي لمدن بحلن أبو أيو اتي عبي سجن بزعبا سلزي أبتي لمدن بحلن زيادة سجن يرأين تبل بزعبا بزحنة دك أنستيو حدا سبعي أب أمنتي بكاب حنتن اللي عليه قوان ستيتي بعلت بيتو كتكون تخيل يا أبزي زي خونة تخون ريئيتو يبلين. دكتور نبيل. السلام عليكم، كم يمشون ولادكم؟ مجمريا حنان تعمين أنا مسجن دكتور ممر فشلون دكتور تبلكي خافت لبونو بتمقلال ساخس لزرعي موني دارقاي قباكي دكتور تبلكو هنا أي تآمني وند حرقرب مع جزي دكتور حناني نهم نسوعك قصيلا أنا انتهي خيد نافتن حتتاتيك آتو تن جن قدمنا أو مخادي انتهي خبل ناي جنة حافتي زبلتو دقم كبل تايو تي جنة زبلتو حق جيركا أو سيخاسي اتنقر غير خيدي وزبل صبقو كانت غنى حقي انتاي زقبر قبل نخيت فتسن مستفتسن كهابو وتحتاتنا نخطغوني زقبركا اتزادلي زلوغن اتيتيود كغير علوتي تمرتغن بلغن اتي زلنا الرأية خنقيرو خنكلالنا بدك نستيو وسقا مس جزين مستمرتن زخيدي موني
أبو تتقرنا حاش انتاي زبل مثل اللغة قصيلة يديكيت وومن يديكيت جنريشن قال ستيت تمير كاسي نقولوا لي خاتم مرد الله خازبل خبرتنا يدك نستيو زرقي مسلا خوين سمعني أفتي بهايمانوتون انتاي زبل اللو تا جنسي أب إقرد دي خايب المالتي حجي خبرتنا يقال نستيتي كل أجزي مستقلت أي بتقصتات تكون بهايماناتو تخنقل ملتات دك سبات جن بفلاي سقوت نوعونا سبرنا عم تخون كون وي قفعت تخون كون قدت إذا بارياتنا يدك سباتيو كم تعنتو يزول كوجن بتمرتن بخستين قبرالو حماق دقون نستيتي انت حنت فريال لخا دخمت قوال نستيت تفريال لخا ناتكا سوسايتون بدخوم يزخون ስለዚህ በዚህ ብምክንያት ከምቲ ዓንቶ ዝበል ክዮ ትንክፍ ቋቢል ኬኔርኪ ናፍተን ሕቶታተይ ክኣቱ ኤርትራውያን ደቂ ኣንስትዮ ንባህላዊ ልምደታት ምስ ዘመናዊ ባህግታት ብኸመይ ሚዛን ይህብኦ እዚአን ነተን ኩላትክን ኣብዚ ደቂ ኣንስትዮ ዘላኽየን ምክንያቱ እቲ ብዙሕ ባህሊ ሕማቕ ኣለና ክነልግሶ ዘለና ብዙሕ ባህልታት ከዓ ክንዕቅቦ ዘለና ኣሎ ከምቲ ዝበልክዎ ጓል ኣንስተይቲ መስራቲት ሶሳይቲ ስለ ዝኾነት ብፍላይ ኣብዚ ስደት ዘለና እዮም ኣብቲ ምዕቃብ ባህልና ኣፀቢቓ ግደ ስለ ዘለዋ እሳ ክትሕይል ክትከውና ትኾነሉ መገዲ ክንረክብ ስለ ዘለና ብኸመይ እቲ ሚዛናዊ ኣረኣያኽን እቲ ባህላውን እቲ ክሳይክን ኣብ ኣፍታ ሕቶይ ካልአይቲ ሕቶይ ከዓ እንታይ እያ ትብል ካብ ድሕሪ ናፅነት ወይ ቅድሚ ናፅነት ኣብቲ ቃልሲ ኤርትራ እቲ ግደ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ኣሕዋት ክጠቕስዎ ስለ ዝፀንሑ ብዙሕ እኳ እንተኾነ ዝግብአን ክስታይ ግን ኣይሃብናየንን ናብኡ ንክንከይድከ እንታይ ክንገብር ኣለና ዋላ እኳ ኣብቲ ስርዓት ብዙሕ እቲ ድሌተን እንተዘይጋበንሲ እቲ ህዝቢሲ እንታይ ያረኣየ ኣለዎን እውን በዝጋጣሚ እውን ንተን ንሃገረን ኢለን ተቃሊሰን ንፍትሒ ተቃሊሰን ኣብ እስሪ ቤት ዝበለያ ዘለዋ ንዓተን እውን መዋፅኦ ይፍጠረለን በዚ መዓልቲ እውን ዝኽርናተን ክንገብር ደስ ዝብለኒ የቐኒየልና ሓናኖም በቲ ዝሃብክና እዚአን ክልተ መልስታት ተመሊስክለይ እንተዘይኮነ ግን ደሓን ዋላ ካልኦት እውን ክምልስኦ ዕድል ክበን እየ ምክንያቱ እቲ ሕቶ ንኩለን ደቂ ኣንስትዮ ኣብዚ ዘለዋ ስለ ዝምልከት የቐኒየልና ሓናን تسلم. دكتور بيشكرك ويقول طبعا حتى اللغب الذي أطلقه الأخ فيشالي هو يعني ينطبق عليك. أيضا الأخت جنات كانت ذكرت أنه يعني منع التجاوزات بالقانون. القانون طبعا يمنعك عن ارتكاب الخطأ وإذا ارتكبت الخطأ فتعاقب عليه لكن الإصلاح هو أفضل طريقة للتخلص عن الاعتداءات الذي يقوم بها الذكور على ضد الأناس أو ضد المرأة. وأيضا طبعا المرأة هي لها مكانتها هي كبيرة كما يقال من يعلم المرأة يعلم المجتمع. أيضا حسب الدين أيضا يذكر أنه الجنة يعني هي تحت أقدام الأمهات وهذا يعني تكريم المرأة. عندنا شيء يجب يعني من العادات يعني عندنا عادات يعني يجب الاحتفاظ بها يعني يحتذى بها وعندنا عادات أيضا يجب أن نزيلها. فهنا ماذا تقولين عن هذه الأشياء؟ أيضا في فترة الكفاح المسلح قامت المرأة الأريترية يعني بأشياء كبيرة واليوم يعني نجدها لا تكافأ على ما قامت به بل إنما
يعني استمرت القمع والتجاوزات الذي كانت تعاني منه من قبل، فلم يتبدل. فهنا كيف يتم مكافأة اللواتي قاموا بهذه الأعمال الكبيرة من أجل التحرير. وأيضا هنا أود أن أذكر أيضا النساء الذي يقبعون في سجون أو في معتقلات النظام. وبهذه المناسبة أيضا نذكر النساء التي تعاني من التغييب ومن المعتقل. شكرا دكتور نبيل، تسلم على كل الكلام اللي قلته. طبعا نبيل عمي، عشان كذا هو بيقول لي حنان وحنونة. طيب بالنسبة للميزان ما بين العادات والحاضر، هذا شوية صعبة. أمهاتنا تربوا بالعادات، ربما نحن من حظنا يعني جيل لحد ما، لأن أمهاتنا تربوا في إريتريا وكذا، ففي كثير من العادات الجميلة اللي علمونا. بالمقابل في كمان كثير من العادات السيئة. العادات السيئة خاصة إنه أمور كثيرة يعني في العادات عندنا هي ضد المرأة، تغيير من شأن المرأة. زي ما قلنا في التربية، أنت بنت وطي صوتك، لا تتكلم بصوت عالي، وكيف تتكلم قدام الناس بهذه الطريقة. الحياء مطلوب، أنا ما ضد إنه الواحدة يكون عندها حياء ورزانة قدام الناس، لكن مو تقمع حريتها إنها لدرجة إن أصبحت ما تعرف تتكلم، ما تحاور، بسبب إنه دائما كان يتم إقصائها. هذه من العادات السيئة. أنت يا امرأة لا تتكلمي، لا تدخلي، لا تعملي، لا تدرسي، مش لازم تكملي تعليمك، اتزوجي، انجبي، ما 2 3، حياتك سيئة، استمري. عبارات كثيرة ترسخت، يعني يقول لك يعني بطريقة عربية اللي هو إيش، ظل الحيط، صح؟ ظل الرجل ولا ظل الحيط، بيقول لك يعني أي رجال والسلام، بس إنه يكون عندك ظل. عندنا في إريتريا حتى بسمعها كنت لأمهاتنا إنه ولدها خبراء، زي ولدت أو زي ولدها هيخبرن. يعني مسألة إنه اللي يخلف هو اللي يحترم، طب والثاني اللي ما خلف؟ في عبارات اللي هي كلها إيش، تقليل من المرأة، إن أنت لحالك كده لا، مهما وصلتي، مهما تعلمتي، مهما عندك منصب وكل شيء، لا أنت ولا شيء، أنت لسه حاصرينها في جهة معينة، اللي هي أنت بيتك وزوجك وأبنائك بس. هذا جزء، ما حقول إنه مو جزء مهم في حياة المرأة، لكن من حقها إنها كمان إنها تحقق طموحها وحياتها. ففي هذه العادات، إنها تخرج من هذه العادات يحتاج زي ما قلت وزي ما تكلمنا عنه وعي وتثقيف للاثنين. يعني أستاذ بشاي أول كان يقول إنه هذا شأن المرأة للاثنين، الرجل كمان لازم يهتم. يمكن أنا تكلمت إن نحتاج إلى تثقيف، إننا نتعلم في التربية. يعني أنت عارف المشكلة إنه واحد يتزوج أو واحدة تتزوج، لما عشان تقود السيارة ما حتقدر تقود السيارة بدون رخصة، لازم تتعلم وتحصل على رخصة. لكن احنا ايش والواحد يدخل في حياة زوجية بدون رخصة، بدون تعليم، بدون شيء، بينجب أطفال بيربيهم على البركة حقت زمان بدون تعليم. هذا خطأ. في ماليزيا مثال، معلش طولت لكم، في ماليزيا في دورة لازم المقبلين على الزواج يأخذوها، والقاضي ما يعقد الزواج إلا إذا حصلوا على هذه الشهادة إنهم أخذوا هذه. فالزواج والعلاقات الاجتماعية والتربية هذا شيء مهم،
لكن إن أنا أروح بالعادات القديمة حقت أمي وكذا بس، لا، أحترم هذيك العادات لأنه هي جزء من مجتمعي، جزء من بيئتي اللي ما أقدر أخرج عنه. لكن لما أتعلم وأعرف المستجدات حقدر أوزن المناسب لي واللي غير مناسب لي. في عندنا عادات جميلة، احترام الأهل اللي أكبر منك، استقبال الضيوف، الكرم، عطاء، هذه عادات جميلة نحتفظ بها، لكن بدون ما تأثر على مكانتي أنا كمان كإنسان. هذا بالنسبة للعادات. بالنسبة كيف نكافئ هؤلاء السيدات اللاتي ناضلن من أجل الحرية، زي أول قلت إنه مهما تكلمنا عنهم ما حنعطيهم حقهم. نتمنى الحرية ويجي يوم ويأخذ مكانتهم في المجتمع فعلى المناصب، وأيضا أنه يكون في ذكرى يوم خالد زي ما يوجد يوم 8 مارس يوم المرأة العالمي، فيكون في يوم المرأة الإريترية المناضلة يكون لها تخليد لها ونتذكرها، أن تسمى مدارس باسمها، شوارع باسمها، ومراكز تكون فيها دورات خاصة للمرأة والوعي بأسماء هؤلاء الأمهات المناضلات، وحتى اللاتي في الخارج، إنه نحاول أننا نقتفي بهن، نسأل عنهن، وبرضو نتعرف على سير حياتهن بوسائل المختلفة، سواء بالكتاب إنه نكتب عنهم. يعني أنا بشوف كثير شخصيات رجالية وما أدري من التمييز، يعني في قيادات لهم كل الاحترام، تم الكتابة عن المناضلين الرجال، لكن ما بشوف الكتابة عن المناضلات. شيء قليل لو تم سرد قصة لما تتوفى أو شيء نسمع قصص عن هؤلاء العظيمات. فأتمنى أن يكون في أيضا الكتاب الذين قاعدين يكتبوا عن السير لهؤلاء المناضلين أنهم يكتبوا عن سير المناضلات، ولهن كل الاحترام والتقدير. يغني لي ناي قدم أديتاتن ناي حجي أديتاتن أبت ناي ባህል ከነተወዳደር እንተራ ኮይና ብዙሕ ዝተፈላለዩ እዩ እቲ ልምዲ ብዙሕ ዘይትቕበሎ ልምድን ብዙሕ ዘይትቕበሎ ባህልን ነይርዎ እዩ። ቀደም ክንርኢ ከለና ዓዊልቲ ትዛረቢ ማዕረ ደቂ ተባዕትዮ ደው ኢልኪ ኣይትመድሪ፣ ትምህርቲ እንታይ ዝገብር እዩ ንዓኺ፣ ሰበይቲ ወይ ጓል ኣንስተይቲ ገዛኣ ደቃ ሰብኣያ እዮም ዘለውዋ፣ ከምኡ እውን ውላድ እዩ ዘድልየኪ፣ ዝወለደት እያ ትኸብር፣ ዘይወለደት ትሓስር፣ ከምዚ ዝኣመሰሉ ብዙሓት ዘረባታት ካብቲ ገዛ ትሰምዕ ወይ ካብቲ ልምዲ ዝመፅእ። ስለዚ ልክዕ እዩ እቲ ልምዲ ብዙሕ ቅቡል ዘይኮነ ነገራት ክንኣልዮ ዘለና ነገራት ኣለዎ። ንቕበሎን ክንስዕቦን ክንክተሎን ዘለና ከዓ ልምድታትን ክብርታትን ምህላውና ዝከሓደ ኣይኮነን። ከምቲ ባሻይ እውን ዝገለፆ እቲ ካብዚ ፀገም እዚ ንምውፃእ እቲ ኣስተምህሮ ንገዛ ርእሱ እታ ጓል ኣንስተይቲ መሰላ ስታይ ንክሕሎ እቲ ንቕሓት ናይ ክልቲኡ ንቕሓት ክኸውን ኣሎ። ንሳ ብመሰለታ ክትነቅሕን ወዲ ተባዕታይ እውን ንመሰል ደቂ ኣንስትዮ ንቑሕ ኮይኑ ብዓይኒ ንቕሓት ክጥምቶን የድሊ። ስለዚ ትምህርቲ እዩ ክወሃብ ዘለዎ። ኣብቲ ባህልና እውን ፅቡቕ ልምድን ከነኽብሮ ዘለናን ፅቡቕ መለለይና ዝኾነ ክብርታትን ኣሎ። ዓብ ምኽባር ማለት
ኣብ ኣዘራርባኻ ኣብ ኣካይዳኻ እርኑብ ምዃን ግን ኩሉ እቲ ትገብሮ ቁኑዕ ነገራት ስጋብ ንመሰልካ ዘይተንከፈን ንመሰልካ ክትከላኸል ስጋብ ዘይከልከለካን ከም ቁሉዕ ከም ፅቡቕ ተኸቲልካዮ ክትከይድ ትኽእል ኢኻ ብዛዕባ ናይተን ደቂ ኣንስትዮ ከምቲ ሎሚ ነኽብሮ ዘለና መዓልቲ ዓለም ለኸ መዓልቲ ደቂ ኣንስትዮ ንብሎ ንዓታተን ነዘን ንሓርነትናን ናፅነትናን ህይወተን መስዋዕቲ ዝገበራ ፍሉይ መዓልቲ ክንገብረለን ብኡ ክንዝክረን ይግባእ ከምኡ እውን ንዝኽረን ማእከላት ኣስተምህሮ ካብ ወፅዓ ዘገላግል ንቕሓት ክብ ዘብል በስማተን ነዚ ዝኣመሰሉ ማእከላት ክንከፍት ኣለና ከምኡ እውን ኩሎም ፀሓፍትና ኣብ ዘቕርብዎ ስነ ፅሑፋት ሞዮኦንን ጣቆኦንን ዝገበረኦ ኣበርክቶን ክዝከር ኣሎ ብከምዚ ኢና እቲ ክብሪ ክንህበን ወይ ገለ ካብ ክብርታተን ክንመልስ ንኽእል ታደሰ ኣብ ተኽለ መለኪን ክንዓፁ ኢና ኦኬ ከመምሲኹም ቅድም ሓናን ተቀራርባኺ ኣዝዩ ፅቡቕ ነይሩ ዳሕራይ መምህር ምስ በልኪ ተረዲእን ተቀራርባኺ ምትእስሳሩ ብምሉእ ማለት እቲ ኮንቴክስት ኮንቴንት ዋላ እቲ ናይተን ደቂ ኣንስትዮ ብዛዕዲ ዝመፅኣ ኩሉ ኣቀራርባኺ ናይ ብሓቂ ፅቡቕ ዳሓሪ ሞያኺ እዩ ማለት እዩ ትምህርቲ ኣነ ምዚ ናይ ደቂ ኣንስትዮ እንታይ ዝሪኦ ብሓፈሻ እዚ ናይ ደቂ ኣንስትዮ መሰል ካብቲ ዝፀንሐ ቁጠባዊ ምንጪ እዩ ምናልባት ዘን ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ደገ ዝሞታ ናይ ዝተቐትላ ማለት እዩ ብናይ ደቂ ኣንስትዮ ፆታዊ ጥቅዓት ጥራሕ ናይ ውሰድ ናይ ስነ ኣእምሮ ፀገም እውን ኣለዎ ምክንያቱ ዝኾነ ፀገም ከጋጥም ከሎ ቀልጢፎም ብናይ ስነ ኣእምሮ ፀገም ዝሳቀዩ ደቂ ተባዕትዮም ኣብ ስታቲስቲክስ እጂ ናይ ኣእምሮ ፀገም ስለ ዘለቶ ተንክፍክዮ ነርክ ስዩ ቀንዱ እቲ ምስኡ ዝኸይድ ካልእ ግን ኣብ ብዙሕ እዋን ኣነ እንታይ ዝብል ሓቂ እዩ ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ኩሉ ዝተሃስያ እየን ምክንያቱ ኣብቲ ብራይድ ዊነር እዮም ዘለዎ ዞም ዓዲ ምንጭ ናይ ቁጠባ ሰብኣይ ስለ ዝኾነ ደገወ ፊሉ ሒዙ ዝኣቱ ስለ ዝኾነ ብኡ መንገዲ ዝመፅእ መስለኒ እቲ ክስታይ ግን ኣብዚ ብዙሕ ዘይጥቀስ ነገራት ከ ኣለዎ ክንሪኦ ዘለና እዘን ንሪአን ዘለና ደገ ዘለዋ ደቂ ኣንስትዮ ቅድሚ 70 ዓመት 60 ዓመት እንታይ ነይረን እንተልካ ልክዕ ኣቕሓ እየን ከማና ኣይነበራ ኣብ ሕብረተሰብና ኣነ ይፈልጥ ናይ መታሓይሽ ኣብቲ ናይ ክብሳታት ሕግታት ክሪኦ ከለኹ እቲ ብኣውራጃ ደረጃ ብገለ ደረጃ ናይ ገለ ኣሎ ብዙሕ ናይ ሕግታት ክሪኦ ከለኹ መሰል ናይ ደቂ ኣንስትዮ ኣዝዩ ዝተኸብረ እዩ ኮርስ ካልእ ዘሎ ማለት እዩ ደቂ ኣንስትዮ ምናልባት ዘይንደፍሮ ቶሪቶሪ ክህሊ ክእል ምስ ሃይማኖት ዝኸይድ ዘይኮይኑ ግን ነቲ መፅሓፍ ቅዱስ ከምቦ ከሎ ካብ 2000 ዓመት ንባዕሉ ፀቃጢ እዩ መፅሓፍ ናቲ መፅሓፍ ቅዱስ ሃይማኖት ባይብል ኣብቲ ካልእ ክኸይድ ኣይደለን ፀቃጢ እዩ ብዘይቃል ዓለም ምክንያቱ ንሰብኣይ ዝያዳ ዝማጎት እዚ እውን ናቱ ካልቸር እዩ እዚ ክንዛ ዓመት ዝመፀ ድሓር ኣቦታ ብሓጎታትና ግን ኣብ 1920ታት 30ታት ኣብዛ ዓዲ ደቂ ኣንስትዮ ናይ ምድማፅ ይኹን ናይ ካልእ መስል ዘይነበረን ወላ ናይ ዋንነት መስል ዘይነበረን ከለዋ ኣብቲ ሕግታት ናታቶም ግን ነተን ደቂ ኣንስትዮ ብዙሕ ሓለባታት ከም ዝህብ ገይሮም ክብሪ ከም ዝህብ ገይሮም እዮም ሰሪሖም እዚ ሕጂ ኣይዝረበሉን እዩ ኮርስ ታሪክና ተቆሪፁ ተኮሊፉ እዩ ኤውሮጳውያን ምስ መፁ ታሪክና ቆፂኦም እዮም ኣይቀፀለን ናይ ግደ ኩናትን ጢመትን ገለመለን ኢና ኸይድና ኮይና ንሱ ኩናትን ጢመትን እንተሎ ከዓ እቲ ማስል ዘለዎ ሰብ ቅፅም ዘለዎ እዩ ዝሓሸ እቲ ዘይብሉ ከዓ ይህሰ ማለት እዩ ንሱ እዩ እቲ ስታይ ሕጂ እንታይ ክብል ደልየ እዚ ብሓፈሻ ግን ኣነ ከወዳድሮ እዚ ናይ ምዕራብ ሕብረተሰብ ናይ ሕብረተሰብ ካብ ክቱር ፀቕጢ እዩ ዝተላዕለ እዩ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ምዕራብ ናብ ከም ዝበፂሐን ሕብረተሰብና ግን ኣብቲ በጋግፁ ዝሓሸ ነይሩ ምናልባት ታሪክ ከመይ ትገልፅዮ ኣብኡ
أي زاربا يدلون كانوا غاتنا تفتروا قدامنا تفتروا سي ولا تقدر خلنا صبغت قالت مسيات كاسي لعلي تي كالتفكات مجمر تواسيت فرست سايد أو هنقول كاد مسكات يصوتها أكلات أخات تري داس نيتشر يزي زون ترى له مالتي تخالف قداي زون بزح وانا زون تطريت حلفي مالت كيف تقص حلفي لذي كل استباهل داي دك انسيو صفاتي صقم كوينو اب حبرتساب انا كريديتي وي فلاي زنا حقتات ناي زعدي تاريخ مسبوكو في ابوتاتنا زحازو تاريخ اصبق على كريديت ازبو فلاي زخبساتات نبر زنا حقي لوجو قالو ادكمل قالو اغنات قلب قالو زنا بعد حسب قالو ناي قالو تريو خلات دك انسيو زبون حلف ازي بزي ناي متحت هيكون تاني تحزو لي بولك غندر اخول متحت دغاطم دك انسيو انتي يلاتيون او فلت او وصلت نوركو بالاتي ግን ኣብ ፀቕቲ እውን እቶም መራሕቲ ሃይማኖት ተራ ኣለዎም እቲ ናይ ምስልምና ይፈጥና ኣብቲ ናይ ኦርቶዶክስ ግን ኣቕሽሽቲ ተራ ኣለዎም ኣብቲ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ስታይ ዋላ መሰል ዝሕሎ ትኾነ ብሓፈሻ ግን እንታይ ክብል ደሊ ኣነ ዝበልክዮ ኩሉ ሓቂ ኮይኑ ምስ ታሪክና ምስ ታሪክ ኩናትን ታሪክ ጢመትን ምዃኑ ምስ ምቁፃይ ሕጊ ናይቲ ምዕባለን ሕብረተሰብና ከምቲ ዝነበሮ ኣይከደን ምስ ጭቆናን መግዛእትን ኩናትን ኮቢና ሓሊፍና ምዙ እውን ተዛሚዱ ክርአ ዘለዎ ኮይኑ ስማዓኒ ርእቶ እዩ ናትክ ርእቶ ከመይ ትብሉ ብዙሕ ክዛረብ ኣይክእልን ኣነ ግን ብከምዚ ገልፆ እቲ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ፀገም ግን ኩናት ተሎ ከዓ ቀዳም ነዚ ሕጃም ዝተኻየደ ሓደ መታዊ ቃልሲ ኣብ መወዳእቱ ኣብ ጢመትን ኩናትን ዝተዘኣተወት ኣብ ሰና ዝነበረ ተጋደልቲ ከመይ ኣለዋ ኩላትና ንፈልጦ ጉዳይ ኮይነን ኣለዋ እዚ ኣብቲ ሕግታት ዘይኮነ ግን ኣብቲ ክስታይ ብሓቂ ፀገማት ኣለዎን እዚኣ ክዛረብ ዝደሊ እቲ ናይ ቀደም ታሪክና ግን ክርስሳዕ የብሉን ባህላዊ እቲ ኣይፈልጥን ክሳብ ክንደይ ብልጣፍ ይፈልጥን ግን ናይ ቀደም ታሪክና ኣብቲ ሕጊ እንዳባ ሰፊሩ ዘሎን ዝነበረ ነበረ ናይ ውርሻ ምክንያቱ መሰል ምስ ፀጋን ምስ ውርሻ ምስ ቁጠባን እዩ ዝኸይድ نت بحرية وكناتات نقدي فينا مالتي أنا زي خبرة دلت أنكي أخت الدرس كان بيقدم رأي. أولا نشكرك على تقديم جيد. شكرا على هذا التقديم الرائع. لكن أسباب التي تمنع المرأة النيل من حقوقها الأسباب هي عديدة على ما أعتقد. يعني أولا في سبب اقتصادي إنه باعتبار الإنسان يعني الرجل هو الذي يعمل ويأتي بالعائد المادي أو هو المورد. فبالتالي باعتبار المورد أيضا هو يتحكم على البيت. هذا حتى في هذا العالم المتقدم كانوا في فترة من الفترات النساء مثل أي أدوات المنزلية. ولكن في نفس الوقت أنا هنا برى في الوقت اللي هو الحال كان في الغرب والذي نراه متقدم بهذه المستوى، لكن العادات والتقاليد أو الأحكام العرفية الموجودة في المرتفعات الإريترية لا أدري في المنخفضات، وإن كان يعني بعض الأشياء لدي ملاحظات أيضا توجد أعتقد في المنخفضات أنه هذه الأحكام العرفية تعطي المرأة حقوقها. فأيضا مسألة أنه التنمر لمسألة شكلها أو لجمالها أو لأي، هذه طبعا في غريزة إنسانية تدفع في هذه الاتجاه. يمكن يكون أنا حسب اعتقادي يكون نابع عن هذه تنمر ولا إعجاب؟ تنمر ولا إعجاب؟ قال هو لما نشوف واحدة إنه تلفت نظرنا هو جمالها جسمها وكذا. هو ما أدري تادسي أبتناي بحرياوي تفترو ناي ودسب
قبل عليا قال نجر نخفصم دي عملكيت كارلو ويس راح نقطي وزقل صلوا نصبغ يعني لا انتي يخبلك هذا اللي مسلك انا سي تفطروا ناس اين رسعي يخبل دليل امبر خلنا يكون تفطروا ناس انتي قبرنا تتفطرون أدنى قد تحضر هرفان تقبر ويز خونتي ناي تفطرون قريز بالدل ناس استعرض اوكي انا ابت دربيشا بس مسا اوكي اذا ليس هي واضحه هي ما بين البين تقريبا لسه ممكن حيودعها بعدين فبالتالي أنا عندما أقارن صحيح أنه الديانة لا أدري في الديانة المسيحية لا تعطي تنتقص من دور المرأة وتعطي الأفضلية للرجل. هذه مسألة موجودة، لكن عكس كل هذه الأشياء أنا برى أن الأحكام العرفية كانت أكثر إنصافا أو على الأقل أكثر إعطاء أو عرفانا لبعض الحقوق المرأة إذا ما قرن سواء كان ما كان في الغرب أو ما تقوم به الديانة المسيحية الذي أنا أعرفها به. أتفق مع أستاذ داسي أنه عاداتنا جيدة، لها احترام للمرأة ولها مكانة وكل شيء، حتى لو يعني المجتمعات اللي نحن جينا منها زي ما قلنا أهالينا أمهاتنا أبائنا لهم احترام وتقدير للمرأة، وهي مستتة كانت في البيت ويخدموها وكل شيء أمورها كانت تمام. مشكلتنا بدأت ما بعد الحروب. طبعا دائما الحروب تخرج أسوأ ما لدينا، فالحروب دي اللي اضطرينا أن نخرج من بلادنا، نتعرض لأمور كثيرة، نشوف عادات ثانية، ثقافات ثانية، في بعدها جيدة في بعدها سيئة، أثرت فينا، صارت جزء مننا. تغربنا. يمكن لما كان كلامي عن اللي موجودين هنا في بعضهم الشباب ولا البنات بعيدين عن الأهل، بعيدين عن الأسرة. زي ما قلت يعني كان عندنا أسرة كاملة في إريتريا، الأب والأم له احترامه، دور الأب إنه كيف يقود العائلة وكل شيء. لما جو هنا اختلف، صار في اختلال بسبب الهجرة واللجوء والأشياء دي. هذه اضطرت إننا ندخل في علاقات غير صحية ومشاكل. الناحية الثانية كمان إنه زي ما كنت بقول إنه نحن مو فاهمين المجتمعات الجديدة. في بعض التصرفات أخذناها من هذه المجتمعات اللي جيناها الغربية دون وعي، تقليد. هذه أسوأ ما شيء، إننا نقلد بدون ما نفهم، بدون ما نعرف محاسن وأضرار هذه الأشياء اللي قاعدين نمارسها. هو قال إنه في البلد إنه اللي هم رؤساء الدين أو إنه رجال الدين لعبوا دور سيء أحيانا وكذا. هذه حقيقة موجودة. ليش؟ زي ما قلت أنا إنه كدين، أنا كدين إسلامي أعطانا حقه كل شيء، بس المشكلة إنه الواحد مو فاهم، فالواحد كمان يستخدم تفسير هذه النصوص الدينية على حسب مصالح الرجال، لأنه معظم رجال الدين هم رجال، فهم كانوا بيستخدموها لصالحهم، وما زال في أمور بيستخدموها لصالحهم. فهي المرأة ما تكون عارفة أو الرجل ما يكون عارف، فهو بيفسر له بمصلحته، فهو يمشي لهذا الشيء، فيكون في ظلم للمرأة. أرجع ثاني مرة وأقول، لكن لما تعرف دينك وتعرف حقوقك واللي عليك ما حيكون في ظلم وحتقدر تأخذ حقك. يعني الشيء الجميل يعني في الإسلام في كثير حتى نساء مسلمات ما يعرفوها ولا ما يطبقوها، إنه زي ما قلت لك إنه في الزواج إنه عندنا القبول والإيجاب، وإنه المرأة من حقها إنها تكتب الشروط اللي تبغاها في العقد.
كل الشروط اللي تبغاها تقدر انها تكتبها، هذا حقها. حتى لو قالت انه انا ما ابغاك تتزوج زوجة ثانية، او انه انا ابغى تسكنني في بيت كده وتعمل لي كده، وقال طيب هذه الشروط تطبق، هذا لها حل. فدين عندنا، بس المشكلة زي ما قلت هو عدم معرفتنا لحقوق ولديننا. اوكي لكعيوتي كنتاتنا ኣብ ሓደ እዋን ምስ ዝበልካዮ ይሰማማዕ ፅቡቕ ልምድታትናን ተኸባቢረን ካብ ምንባርን ኣብ ወለድናን ኩሉ ንሪኦ ነበርና ነይሩ። ግን ድሕርቲ ውግእን ናይቲ ውግእ ውፅኢታቱን እቲ ኩነታት ናብ ዝኸፍአ ነገር መፅኡ። ምክንያቱ ውግእ ከምፅኦ ዝኽእል ዝኸፍአ ገፅ ናይ ነገራት እንተዘይኮይኑ እቲ ጥዑይ ገፁ ኣይኮነን ሒዙልካ ዝመፅእ። እዚ ሓደ ክኸውን ከሎ እቲ ውግእ ምስኡ ስዒቡ ዝመፀ እውን እቲ ስደትን ብኩራስ ናይ ስድራ ቤታዊ ፅላል ዘይምህላው፣ እዚ እውን ኣብ ክንዲ ብኣገባብ ዝመፅእ ብዘይ ኣገባብ ዘይጥዑም ዝምድናታት እንደገና እውን ኣብቲ ንዓኻ ዘይመስል ሕብረተሰብ ምስ መፅእካ ነቲ ንልምድኻን ወይ እቲ ቁኑዕ ልምድኻን ባህልታትካን ዘይመስል ነገራት ንዕኡ ከም ጥዑይ ወሲድካ ምፍታል። ከምኡ እውን እቲ ዝበልካዮ ብዛዕባ ናይ ሃይማኖት ዘይኮነ እቶም ናይ ሃይማኖት መራሕቲን ገዛእ ርእሶም ደቂ ተባዕትዮ እዮም። ስለዚ እቲ ዘቕርብዎ ኩሉ ነቲ ናቶም ፆታ ዘቐድምን ነቲ ናቶም ፆታ ልዕልና ዝህብን እዮም ስታይ ዘብሉ። እዚ እቲ ሓደ። ግን እቲ ቀንዲ ነገር ኣነ ዝፈልጦ እቲ እምነት ኣፀቢቕካ ዋላ እቲ ሃይማኖታት እውን ከምኡ ይገብር እዩ ማለት ዘይኮነ እቲ ሃይማኖት ዘይምፍላጥ እዩ እቲ ቀንዲ ፀገም። ኣነ በቲ ኣነ ዝፈልጦ መረዲ ኣብ ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ኣብ ናይ እስልምና ሃይማኖት ክትመርዖ ተደኣ ኮይና ቀዳይ ነገር ድልየታ ንክትቅበሎን ዘይቀበሎን እዚ ናታ ጉዳይ እዩ። ካልኣይ እውን ኣብቲ ቃል ኪዳን እውን እትደልዮ ውዕል ከተሰፍር ትኽእል እያ። ካልእ ሰበይቲ ኣብ ርእሲኣ ክምርዓወላ ከም ዘይብሉ ድዩ ወይ እውን ክግበረላ ዘሎ ነገራት ድዩ ወይ እውን እቲ ንሱ ክገብሮ ዘለዎ ነገራት እዚ ከም ውዕል ክሰፍር ይኽእል እዩ። ግን እዚ ኩሉ ዘይምፍላጥ ኣሎ። ነዚ ዘይፈልጥ ከዓ ኩሉ ግዜ ነቲ መሰላቱ ክፈልጦ ስለዘይክእል ንነብሱ እውን ንረብሑን ንነብሱን ክከላኸል ኣይክእልን እዩ። ስለዚ እቲ እምነታት ዘይኮነ ምትርጓም ናይ እምነታትን ነቶም ናይ እምነት ሰባትን ዝወስድዎ ኣገባብን ኣተረጓጉማን እዩ እቲ ፀገም ባህሊት እዩ። خالد كورنيل خالد أبرا مثلا. السلام عليكم، مرحبا. عليكم السلام. نحي شكرا تجيزونا مسيخي سلازلو مبزحتو خاتم كبرات أحوات إلو موسلو زخونو ناتي قال درقة حتريلا مجمريا مسكانا نزامن إسيقن بلحن بسلتن حفتنا ما شاء الله ولا كواتناتا بقعاتن ፍልጠትን ኣበርክቶን ከም ፀሓፊትን ካልእ ንፈልጦ ተነበርና ሕጂ ግን ብዝያዳ ከዓ ኣብዚ ብፅፉፍ መፅናዕትን ሓበሬታን ዝተሰነደ ብምርኣይና ኮሪዕና ተሓቢና በርትዕ ቀፂሉ ክንብላ ንኽእል። ኣብ ውሽጢ ደቂ ኣንስትዮና ንዘሎ ሓይልን ዘይተዳህሰሰ ወይ ገና ዘይተበርበረ ሓይሊ ድማ ወይ ምንጪ የብራህልና። እተን ካልኦት ደቂ ኣንስትዮ ከምኡ ብዙሕ ምስ ብቕዓትን ሓይልን ከለዋ እንተስ ዕድል ዘይምርካብ እንተስ ካልእ ኩነታት ኮታ ገዲድዎን እውን ዘይግበር ከተኾነ ካልኣት ርእሲ ኣዝዩ ሰፊሕን መሃርን ስለዝኾነ በብጉዳይ እናኣተኻ ተስፋ ገብር። ካልኣይ ግዜ ንዓኣን ካልኦት ብፆታን እናፀዋዕኩም ብኩሉ መዳይ ቁጠባዊ፣ ባህላዊ፣ ሃይማኖታዊ፣ ፖለቲካዊ ወዘተ ክድህስሶ ትኽእል። ግን ዘይሩ ትሕቶ ደቂ ኣንስትዮ ፍርቂ ኣካላት ናይ ሕብረተሰብና ምዃነን ብዘይበአን እውን ጓል ኣንስተይቲ ክበሃል ከሎ መጀመርያታት ወልደና ኣደ እያ፣ ድሕሪኡ ሓፍትናን ብፀይትናን ከምኡ እውን በዓልቲ ቤትና ወይ ፍፃምትና ትኸውን ቀፂላ እውን ውላድናን ስለትኸውን ናይ ደቂ ኣንስትዮ ተራ ሕብረተሰቡ እንተደኣ ንደቂ ኣንስትዮ ዘይኽብርን ሓራ ዘይውፅእን ኮይኑ ምዕባሊኡ ብኡ ኢኻ ትግምቶ ትመዝኖ ዝበልና ኣብ ሕብረተሰብናን ካልእ ግንዛቤ ፀኒሕና ንኣብነት ከም በዓል ዓበይቲ ሃገራት ዝበሃላ ምዕቡላት ኖርዌይ ይኹን ፊንላንድ ገለ በቲ ኣብ ደቂ ኣንስትዮ ዘለዎም ኣተሓሕዛ ኢኻ ትግምግሞ። ግን ንሕና
ብዙሕ ኣለና እንዲ ብክልሲ ሓሳብ ብዙሕ በፂሕና ንኸውን ብዙሕ ሽግር ኣለና ሕጂ ድማ እቲ ንሳብ ፍሉይ ኣተኪራትሉ ዝነበረ ኣዝዩ ኣገዳስን እዋናውን ሕቶ እዩ ናይ መግዛእቲ ሓሊፉ ድሕሪኡ ናይቲ ምልካዊ ስርዓት ድሕሪኡ ኣብ መገዲ ዘጋጥም ይሳት ብዕሉ ኣዝዩ ሰፊሕን ሓያልን ስለ ዝኾነ ንኩሉ ብዙሕ ሕጂ እውን ክትበፅሖ ይከኣልን እዩ ብዝተኻነ መጠን ነቲ ትምህርትን ከመዘኻኸር ወሲድና ብኣኣ ይኹን ካልኦት ብፆታ ካልኦት ደቂ ኣንስትዮ ደቂ ተባዕትዮ እውን ተሓዊስናዮ ሓባራዊ ስራሕ ስለ ዝኾነ ክንፍትሾን ክንደህስሶን ደሊ ብዝገበርኩሞ መደብ እዚ ናይ ሕዋር ኣካል እውን ወላ እኮ ብዙሕ ግዜ ዘይመፅእ ተኾና ኩሉ ግዜ ከታተለ ትገብርዎ ዘለኹም ሓያልን መሃርን እሞ ከዓ ትዕግስትን ተፃዋርነትን ጌርኩም ብክልቲኡ ቋንቋታት ነቲ ኣብ ሕብረተሰብና ዘጋጥም ዘሎ ናይ ቋንቋ ኮሚኒኬሽን እሞ ናብ ካልእ ሃጓፍ ከይከይድ ዘሰክፈካ ንስኻትኩም ብትብዓትን ብዘይምሕታልን ብተወፋይነትን ንክልቲኡ እናገበርካ ልክዕ እናዋሕዩ ግን እቲ ቁም ነገሩ ክትሪኦ ከለካ ብሓቂ ዘሐጉስ እዩ ይቀኒየለይ ኩልኩም በርትዑ ብል ሰላም اوكي شكرا ايضا استاذ كورنيل خالد أبرة غنيلنا. طبعا شكر الاخت يشكر شكر كثير ويقول كنت اعرفها كأديبة لكن اليوم ايضا وجدتها متفوقة في مجال اخر في مجال حقوق المرأة. كانت مادة ثقافية كبيرة يجب ان تكرر هي ومع اصحابها أن تعطي مثل هذه الدراسة بين فينا والأخرى. طبعا المجتمعات المتقدمة هي تقيم من خلال مكانة المرأة فيها فلازم للرقي وتقدم لمجتمعنا أن نعمل في رفع شأن المرأة. أيضا ما تم يجب أن لا تكون هذه الأمسية الأولى والأخيرة. وأيضا أشكر الغرفة حوار لوعي مشترك للقيام بهذه العمل وخاصة الترجمة لأنه إيصال المعلومة لكل الاتجاهات بشكل متساوي وإن كانت يعني طويلة ولكن لا بد منها وتشكرون على ذلك وتشكري أيضا أنت الأخت على هذه الأمسية الجميلة والوضع الآني التي تناولتيه كان موضوع الساعة ومهم جدا. ومرة أخرى أشكرك وأتمنى أن لا يكون أنت وأمثالك حضوركم إعطائكم لمثل هذه الدراسة والتوعية أن يكون بشكل مستمر. شكرا خالد يعطيك العافية. زبالك يدقوا فيه مسخر له إنه فعلا أشكر خالد وأيد كلامه وإنه المنصة كمان نشكرها ثاني مرة ويا ريت إنه يكون في تنوع حتى في المواضيع التي تطرح في هذه المنصة لأنه لها شعبية وحضور عند مختلف فئات المجتمع الإريتري. فأتمنى فعلا إنه بحضور أخوات أخريات وطرح مواضيع اجتماعية مهمة نحتاجها. اوكي هذا باشاي سكيت استاذ تخلى ملكيني رود مباشاي انت دعني أريد ولا مش لا دخل نالبات بعلو دي اريد ولا انت يحتضر أنا سأورد كوان قلت فيها كل جزء عم تقات مني. اوكي انا دور كان سيدنا بل قن باشاني روح يكون كلمي دولا انا بقدميوني اوكي مو انا دي اوكي حراي اوكي مو جمرة حنان عزي بأخذ نقايفتو بحق تداليا يا متى اتذهبتنا تمرت لما بكندي بخلص حساب تبنا بزتجبري بزتمكري زترأي قداي يا جليس أتلنا أنتي تمكرو كابشحن لعلي قالاتيا ناي بحكي صبو مردأتا صبو كم زسوت أنا جيراتنا مالتيو كالاي كبلوز دلنتاي تنايدك نستيو قالسي بحافشو قد محجون كم زعينت التجارب كونيرو
መሰልና ملسولنا ايو كخون زقباء يزبل كل جزء لمنتاي تاريخ ناي قدم تمليسنا جزا ناي سبيت يعني بعلت بيت ناي جزا سبيت يا سبعين تدليت تدليت توصو ايو نيرو بعلت بيت ميدا خلو زنببكو حساب سلسة مرعو تخيل نيرا زبلا الحج قرباقن حساب كل التحجون كمرعوا يخيلا ينتندك نستيو زبل رئي مالتي نوريكا ساوز أمريكا أبز خدولو وان مجمريا استبهالو نقر انتلو بصحف باسفيرو موزلو مالتي دك نستيو كوفيلن أبايتو يكبان يوسنان كم زنبرا يحبر مالتي الذي أتي بحارج التقلبتي خم تقدم كتاصوت سنحو ناي من نتي كابيتال حازيو من نتي ريسورس نتجزا خم حادر القدم بمهدانن بفرافره ملك آمن زنبره حجي أب جرات محراسن أب كبتي مقصاين سمسه اتساب عين تدجز له نبرت مسحازه ايو تغيري زبال مالتي اتي امصاص انا يقال نستي تتصبايت ناي حرشان تتصبايت ناي كابتن مسكونت اب تحت سبعه اتيا مالتي ناو تماعتوت مسوناني هو صباله ماني خامو انا دحن قصل اوكي قرما تماعتوت مالتي انا نتي حرشان دين كابتن انديوتي عندي نسون بالي نسو مسكونه تصبايت ስለዝኾነት ያ ኣብ ትሕቲ ወሪዳ ብሰረፈ ኣብ ዓድና እንተኸድና ኩናማ ድሕሪ ኸድና ሕጂ ኣብ ቤት ትምህርቲ ካድራት ተመስገን ዝበሃል ኣብኡ ዝተወልደ ዝዓበየ ክነግረና ከሎ ናይ ብሓቂ ዘገርም እዩ ክሳብ ክንደይቲ ኣጓል ኣንስተይቲ ሓይሊ ከም ዝነበራ ወይ ኣገዳስነት ከም ዝነበራ ዘርኢ ማለት እዩ ስለዚ መሰልና መለሱልና እዩ እቲ ቃልሲ ማለት እዩ ከይምለስ ድማ ዕንቅፋት ደቂ ኣንስትዮ ባዕላተን ዝኾናሉ ይርአዩ ማለት እዩ ሕጂ ምኽሻብ እንተመፂና ቅድሚ ሰብተን ደቂ ኣንስትዮን ተጓየን ከመይ ጌራ ትኽሸብ ዛጓል እዚኣ ዝቀዳደማ ማለት እዩ ከምኡ ብዙሕ ባህልታትና ካብ ኣዴታትና ዝወረስናዮ በዝሕ ብዕላል ድዩ ብክስታይ ድዩ ዘውርሳኻ ኣዴታት እየን ማለት እዩ እቲ ሓፈሻዊ ባህልሲ ዳርጋ ብአን ዝሓልፍ ክትብል ትኽእል ኢኻ ስለዚ ንደቂ ኣንስትዮ ምምሃር ከም ትቅድም ዝበልዎ ምሉእ ሕብረተሰብ ወይ ሓንቲ ስድራ ቤት ምምሃር ስለዝኾነ ኣብኡ ክትኮር ፅቡቅ እዩ ማለት እዩ ትምህርቲ ንዓታተን እዩ ዘድሊ ቀዳማይ ማለት እዩ ደቂ ኣንስትዮ ብቁልዕነተን ማለት እዩ እቲ ኣነ ኣብዚ ከተባብዓክ ዝደሊ እንታይ እዩ ማሕበራት ናይ ደቂ ኣንስትዮ ክብርትዕን ካልኣይ ኣነ ሶሲዮሎጂ ተማሂረ ደቂ ኣንስትዮ ኮፍ ኢለን ንሕና ነንሕድና ኢና ዕንቅፋት ናይ ነንሕድና ኢና ኢለን ተሰማሚዐን እተን ደቂ ኣንስትዮ ሓንቲ ክሓልፈላ ከሎቲ ሓንቲ ትቐኒእ ተስታይ ትገብራ ስለዚ እዚ ባዕሉ ከማን ስራሕ ዘድልዮ እዩ እተን ደቂ ኣንስትዮ ባዕላተን የዘናግዮ ኣለዋ ነቲ ማዕርነተን ከማን ማለት እዩ ኣብ ከምኡታት ክኣትዋ ከለዋ ስለዚ ማሕበር ጌርካ ምሂርካ ተስታይ ትብለሉ ንቅድሚት ትደፍኣሉ ክህሉ ተስፋ ይገብር ማለት እዩ ካብዝን ላዕሊ ኩሉ ስለ ዝበልዎ ካልእ ክደግም ኣይደሊኒ ቀኒየለይ ብጣዕሚ ግን የድንቐኪ ቀፃሊ ኮይኑ ዕውቲ ክትኮን ድማ ተስፋ ገብር ይቀኒየለይ الأستاذ تخلى ملكي طبعا هو أنا دائما بقول بطرح لست يجب المرأة يجب أن لا تطالب عن حقوقها بل إعادة حقوقها التي سلبت منها أصلا هي كانت صاحبة حق في فترة من الفترات ولكن نتيجة لوضعها عندما امتلك الرجل وسائل الإنتاج وأصبح أنه يأتي بالمال أو بالزرع فبالتالي أصبحت تحت رحمته فهنا يعني أنا أيضا أرى أنه المطالبة أن تكون إعادة الحقوق إلى سابق عهدها أو كما كانت
أيضا المرأة في بعض الأحيان هي التي تساعد على انتهاك حقوقها، وهذا ما نراه من الأمهات التي تم ذكره. تكون يعني بدلا من أن تدافع من عدم يعني التطهير بالنسبة لبنتها، لكن هي اللي تكون في أول المطالبين لهذه المسألة، وهي التي تقوم بهذه المسألة. ولكن أنا أرى أنه أنا باعتباري يعني في مجال الاجتماع هو تخصصي، فبالتالي كثيرا ما تسمع أنه النساء ينقمون على النساء على بعضهم البعض إذا رأوا أنه يعني زميلتهم يعني حصلت على شيء معين، فبالتالي هم يكونون من أول من يقوموا أن يحسدوها على ما هي عليه من تفوق. الشيء الثاني هو يجب علينا هذه المسألة عشان نكافحها، وأيضا أن نقوم بتطوير رفع معنويات معنويات المرأة وإمكانياتها القيام بجمعية النساء المقتدرة والمتطورة. هذا هو الطريق الأمثل لحل هذه القضايا. هي كلام مهم واتفق مع أستاذ تخليه. لكن مسألة إنه إعادة الحقوق وإنه كانت هي اللي مثل مسيطرة أو إنها تتزوج أكثر من رجل، يعني ما زالت هذه العادات موجودة في دول. في الهند مثلا في مناطق ما زالت المرأة تتزوج أكثر من رجل، وهي لتعطي المهر والأشياء دي. مع هذا ما زلنا نشوف حالات العنف هناك كمان بكثرة. أنا كم مالتي يجقفوا مالتي يكون جن نيرو نمبالي يا ترديك الله. لكن نحن اللي نبغى إنه الوحدة تعيش بالسلام بعدالة في مجتمعها. يعني أنا أكثر شيء كمان كلمة مساواة، أوكي مساواة إنها لها حق حرية، الحق في الحياة، وإن لها الحياة الخاصة بها وكل شيء وتحقق طموحها. لكن دائما اللي أحب أناديه هو العدالة، لأنه لو أخذنا تكوين المرأة وتكوين الرجل يختلف جسمانيا. فنحن ما حنطالب إنه يكون مساواة في كل شيء، وإنه تعمل نفس العمل اللي يعمل الرجل أو شيء، لا، كله جنس له خصوصيته. لكن نحن نبع العدالة لهذه الإنسانة أن تقدر تعيش بالسلام وأنها تحقق بتطاها بدون قمع، بدون استبداد، بدون إقصاء، وأنها تمارس حياتها بحرية. هذا أكثر شيء اللي نطالبه. كان اتكلم عن موضوع كنت كتبت الفقرة بس راحت عن بالي. كان مركز عن إيش هو؟ معلي ذكرني أستاذ قرمان. ملكين؟ لا، الأشياء الثانية اللي ركز عليها هو يعني سرد تاريخي، ثم الأشياء اللي ركز عليها هي أنه جمعية النساء اللي ممكن هذه إقامة جمعية النساء التي تقوم بدورها لتوعية المجتمع حتى تنال المرأة حقها. هذا نحتاجها بكثرة، إنه زي ما قلت ونكرر دائما وعي ودراسة وإنها تعرف حقوقها. للأسف لأنه هي المرأة عندها كسل إنها تعمل على توعية نفسها أو معرفتها. بالإضافة في الزمن اللي نحن عايشين فيه الإعلام والميديا والأشياء دي برمجوا عقل المرأة، فخلوها تركز في أمور معينة، مثال جمالك بيتك، خلاص صارت همها هذا هو، فما تركز في أمور ثانية، ما بتشوف لها أهمية إنها تكمل تعليمها، إنها يكون وعي، إنها تشارك، وإنه يكون لها دور في هذا المجتمع.
اكتفت بأنه تهتم بهذه الأمور بالجمال وبالبيت والأشياء المتطلبات، والأمور الثانية شايفتها كأنها ما لها أي دور، ولا أنه مو مطلوب منها أنها تشارك في هذا المجتمع. للأسف يعني هذه اتبرمجت باللي نحن عايشين، برمجة صار عندنا. أبتيرسي ناي محبر دك الحياة المحبر دك نستيو عتاتن عقمتاتن نقعتن كبزبل مدبار بطعمي كابزي دقفو دي سامعو اللو نقراتيو جن كأبز زلنا يوجزي زلو ناي ميديا محبراو مراخبيتات ويزلو ميدياتاتون حد نتاقوال نستيتي راح أب صباغيان أب جزاءان كالي زخون يكون أقداس نجار كم زي بالله خد قدسلو التخيل نجار كم زي اللو نخال ون زخون يكون واقع كتب كم زي بالله غيركا بروجرام ناي مدبارا سلزلو ازي حدا كابتين عقو زكالسن نزي نعقو ناتو نتنساتهم زكايدو بروباغندا قبل عليها بخالق زتكا كدلي ايو مخنياتو ازي ويند صاوتو قدي تقلل قدي ايكونن قد كاب مسمران كاب قدان نموسا. اوكي باشاي. اوكي ثانك يو. مجمريا سمنا يقدم يغني لنا حتى بشاي تعطي المايك. اوه هو مجمريا ثانك يو. مجمريا حنان يغني لنا كمنا يقدم እቲ ንሕና ኩላትና ንዛረቦ መቸም ካብ ዘንበብናዮ ካብ ገለ ተሞከርናዮ ነገራት እንድዩ እቲ ጉዳይ ናይ 8 መጋቢት ግን ከም ተረድኦይ ሂስቶሪካል እዩ ኣብ ሓደ ዝተወሰነ ደረጃ ምዕባለ ናይ ሕብረተሰብ ካ ይመፅዩ ማለት እዩ ኣብ 1800 ገለ ይመፅዩ ማለት እዩ ኢንዱስትሪላይዜሽን ምስ ጀመረ እዩ መፅዩ ማለት እዩ ስለዚ ወፅዓ ዝወለዶ እዩ ማለት እዩ እቲ ወፅዓ ድማ ዝያዳ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ኮይኑ ስለ ዝተረኽበ ደቂ ኣንስትዮ ክለዓላ ጀሚረን ማለት እዩ መጀመርያ እቲ ንሕና ንብሎ ከም ዝኽብሎ ዝፅናሕኩ ኣፍና ዝሃበናን ዘንበብናዮን ዘበልናዮን ስለ ዝኾነ ልክዕ ከምኡ ንገብር ኢና ማለት ኣይኮነን ኣነ ሕጂ ዝዛረቦ ዘለኹ ብዙሕ እየ ዝፅሕፍ ብዛዕባ ደቂ ኣንስትዮ ብዛዕባ መንእሰያት ገለመታት ግን ብተግባር ድማ ልክዕ ትርጉመ እየ ማለት ኣይኮነን ስለዚ ኣብዚ ነቐፌታና ኸነልዕል ይግባአና ኣነ ናተይ ነቐፌታ ይልዕል ማለት እዩ ብኣኺ ብሽምኪ ገይረ ድማ ይቕረታ ሓትት ማለት እዩ ግን ብርኢቶይ እቲ ቀደም ዝነበረ ናይ ስልጣን ናይ ደቂ ኣንስትዮ ምስ ሕጂ ዘሎ ኸነመዓራርዮ የብልናን ምክንያቱ እዚ ሕጂ ዘሎ ደረጃ ምዕባለ ሕብረተሰብ ካልእ እዩ ካልእ ኣገባብ ማእቶት ዘለዎ እዩ ናይ ቀደም ዝነበረ ከዓ ደቂ ጓል ኣንስተይቲ ስልጣን ዝነበራ ድማ ካልእ ኣገባብ ማእቶት እዩ ነይሩ ማለት እዩ ስለዚ ፍረሞሮር ኣርያ ኣብ ገዛኣ ዘሎ ኣራርያ ደቃ ከተዕቢ ከላ ሓዳር ከይተጀመረ ከሎ ናብራ ከይተጀመረ ከሎ ስድራ ቤት ከይተጀመረ ከሎ ዝነበረ ስልጣን እዩ ማለት እዩ ስለዚ እዚ ሕጂ ዘሎ ስልጣን ዝተፈልየ እዩ እዚ ሕጂ ዘሎ ምዕባለ ካልእ ኣገባብ ማእቶት ካልእ ካልቸር እዩ ዘሎ ማለት እዩ ብካልእ ኣዘራርባ እንታይ እዩ ሂስቶሪካል ስለ ዝኾነ ናይ ምዕባለ ሕብረተሰብ ከምኡውን ናይ ደቂ ኣንስትዮ 8 መጋቢት ንባዕሉ ሂስቶሪካል ስለ ዝኾነ ሶሻል ዴቨሎፕመንት እዩ ዝገዝኦ ማለት እዩ ክመፅእ እንድሕር ኮይኑ ብሶሻል ዴቨሎፕመንት ካልቸራል ዴቨሎፕመንት እዩ ክመፅእ ዘለዎ ማለት እዩ እዚ ከዓ እንታይ ክኸውን ኣለዎ ልክዕ ከምቲ ዝጠቐሰቶ ሓናን ናይ ዴሞክራሲ መሰል ብማዕረ ክዕደለን ኣለዎን ደቂ ኣንስትዮ ማለት እዩ ክመሃራ ክሰርሓ ኩሉ ነገር ክገብራሲ ካብ ወዲ ተባዕታይ ብዝተሓተ መንገዲ ክጥመታ የብለንን ስለዚ ክመሃራ ኣለዎን እንድሕር ተማሂርካ ጥራሕ ኢኻ ኣብ ሓደ ደረጃ ክትመፅእ ትኽእል ብኡ ገይረን ከንታይ ክኾና ኣለዎን ኣባላት ናይ ትካላት ናይ ምዕባለ ክኾና ኣለዎን ማለት ኣባላት ናይ ባይቶታት ናይ ትካላት ናይ ዓለም ኣብ ዩናይትድ ኔሽንስ ድዩ ኣብ ኮንግረስ ድዩ ኣብ ዝኾነ ይኹን ባይቶታት ክህልዋ ኣለዎን ማለት እዩ ስልጣን ክህልወን ኣሎ ብካልእ ኣዘራርባ ናብ ፖለቲካል ስልጣን ክድይባ ኣለዎን ተደኣ ስልጣን ሒዝካ ጥራሕ ኢኻ
መሰልካ ከተረጋግፅ ትኽእል ስለዚ ደቂ ኣንስትዮ ስልጣን ክወስዳ ኣለወን ንኣብነት ሓናን በዚ ሕጂ ዘለዋ ኣብ ንእሽተይ ዕድሚኣ ዘለዋ መንፋዓትን ንቕሓትን እንደገና ማዕቢሉ ናብ ፖለቲካዊ ስልጣን ክሰጋገር እንተደኣ ክኢሉ ነቲ መሰል ናይ ወፅዓ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ብዝለዓለ ደረጃ ክትቃለሰሉ ትኽእል ማለት እዩ ሕጂ ኣብ ዘለናዮ ምዕባለ ዋላ ዓለም ማዕቢላ ኣላ እንዳበልና ከለና ኣብ ባይቶታት እንድሕር ፈቲሽና ኸይድና ኣብ ዩናይትድ ኔሽንስ ብጣዕሚ ውሕዳት ደቂ ኣንስትዮ ንረክብ ማለት እዩ ኣብ ቻይና እንድሕር ከይድና እዚ ኩሉ ኮንግረስ እዚ ክበሃል ዘይከኣል ደሊኻ ትስእነን ውሕዳት ደቂ ኣንስትዮ ካ ትረክብ ማለት እዩ ኣብ ኮንግረስ ናይ ኣሜሪካ ዘሰይምቲን ማለት እዩ ኣብ ኣፍሪካን ዩኒዮን ዘሰይም ማለት እዩ ስለዚ ኣብ ስልጣን የለዋን ኣብ ስልጣን ክመፃ ክፅዕራ ኣለወን ኣብ ስልጣን ተመፅየን ጥራሕን ሽዑኡ ንስኻ ድማ ንዓኣተን ይወዳደራኻ ብፍልጠት ይቅድማኻ ወይ ይወዳደራኻ እሞ ሕራይ ከም ትብል ይገብረኻ ምክንያቱ ክዕደለን ዘለዎ ነገር ኣይኮነን ፅዒረን ተጋዲለን ከምፅኦ ዘለዎን ጉዳይ እዩ ብካልእ ሸነኽ ድማ እቲ ወዲ ተባዕታይ ከዓ ናተን መንፋዓት ምስ ረኣየ ኣሜን ክብል ኣለዎ ንሱ እውን ክነቅሕ ኣለዎ ማለት እዩ ከምቲ ሓንቲ ወይ ዝበልኮ ማለት እዩ ስለዚ ከምዘን በዓል ሓናን ዝኣመሰላ ኣካላት ኩለን ኤርትራውያን ወላ እውን ፅባሕ ንጎ ኣብ ዓድና ለውጢ ክመፅእ እንድሕር ኮይኑ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ናብ ስልጣን ምምፃእ ከንፀባርቕ ኣለዎ እዚ እንድሕር መፅኡ ጥራሕ እዩ እቲ ዲሞክራሲ ምልኣት ክህልዎ ዝኽእል እቲ መሰል ደቂ ሰባት ምልኣት ክህልዎ ዝኽእል ሰላም ክመፅእ ዝኽእል እንድሕሪ ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ስልጣን ደይመፅየን ደይተመዓራርየን ምስ ደቂ ተባዕትዮ ግን እቲ ዲሞክራሲ ምልኣት ስለ ዘይህልዎ ውግእ ክመፅእ ቀሊል ይኸውን ሰላም ዘይርከበሉ ኩነታት ክፍጠር ቀሊል ይኸውን ስለዚ እዚ ንወዲ ከምዚ ስለ ዝኾነ ኣነ ከተባባዓክ ዝደሊ ንዓኺን ሓናን ጓልና ካብዚ ዘለኽዮ ደረጃ ንላዕሊ ናብ ስልጣን ትመፅሉ ንስኽን ብፆትክን ዝከኣል እንተኮይኑ ክትፅዕሪ ናብኡ ገፅካ ከተድህቢ ክላቦኪ ይፈቱ የቀኒየለይ በዚ ዝገበርክልና ግን ብጣዕሚ የመስግነኪ ብሩኽ ምሸት የቀኒየልና اوكي يوم العالمي للمرأة هو جاء طبعا في مرحلة تاريخية معينة وبدأ هذا الحراك منذ وقت بعيد وما نحن نتحدث عليه اليوم هو ليس الرجوع إلى ما كان قبل ولكن هذا فقط يعني نسرده كحادثة تاريخية مرت ولا يمكن تكرارها ما كانت دور المرأة في العصور السابقة لأن المرحلة ونمط الاقتصاد والتطور الاقتصادي والاجتماعي يختلف فبالتالي لا يمكن الرجوع إليها لكن المرأة يجب أن تأخذ مكانتها في الحياة السياسية ومن هذا الموقع يمكن أن تدافع عن حقها بكل جدارة واستحقاق لأنه مكانة المرأة في السلطة اليوم هي محدودة لو رأينا إن كل يعني المنظمات الدولية أو الحكومات سواء كانت الحكومات الغربية أو الشرقية بكل ألوانها وأنواعها تلقى دور المرأة محدود جدا فبالتالي هذا لا يمكن أن تأخذ مكانتها أو حقها لأنه يعني حقها لا يعطى لها كمنحة بل إنما يجب أن ينتزع هذا الحق لأن الحقوق عادة تنتزع فما لم تتساوى المرأة في المحافل الدولية المختلفة سواء كانت منظمات الأمم المتحدة الاتحاد الأفريقي أيضا في حكومات بلادها إذا تساوت وأثبتت أن موقعها السياسي ودافعت عن الحياة السياسية في مجملها وعن حقوقها أيضا من هنا فبالتالي سوف لا يجد مجال الجنس الآخر حتى يمتنع عن إعطاء المرأة وحقوقها فأنا يعني أناشدك أن تدخل المعترك السياسي ومن خلال يتم منافحة الحقوق المرأة والدفاع عن هذه الحقوق وإثباتها. شكرا أستاذ بشاي أنا فعلا أؤيد كثير من كلامك وبالنسبة ليوم المرأة
العالمي، فأنا تكلمت عنه في البداية أنه كان في بداية العشرينات من القرن الماضي، حين خرجنا مجموعة من النساء في مظاهرة من أجل المساواة ورفع أجورهن، وأيضا من أجل أطفالهن. يعني كانت الموضوع أنه كان عمل النساء في المصانع والأطفال، فخرجنا من أجل الأجور، رفع الأجور للنساء والأطفال، واستمر وبدأ يتغير كل شيء. زي ما قلت، الحقوق تؤخذ ولا تمنح. فعندنا قصور، عندنا كنساء قصور كثير، ما نشارك. دورنا صار على الهامش، ونحن أساس المجتمع. ركزنا في أمور معينة فقط، وما صرنا فما لنا دور فعال في المجتمع. الدور الفعال قليل. يعني أوكي، في عندنا طبيبات، معلمات، مهندسات في مجالات مختلفة، لكن في العمل العام قليلات جدا. وحتى يأتي التغيير لازم إنه المشاركة في العمل العام، هذا له دور كبير. نتمنى فعلا إنه على القادم يكون في تغيير ومشاركة أكثر، خاصة للمرأة الإريترية، ويكون لنا يوم خاص برضو في إريتريا للنساء الإريتريات. وكله اللي الغرب هو اللي قاعد يعني شيء عالمي، لكن نحن كمان كمجتمع إريتري بخصوصياتنا، بعاداتنا، بتقاليدنا، نحاول إنه يكون لنا أشياء خاصة بنا، يوم خاص بنا، ومنظمات مدنية تهتم بهذا. شكرا. اوكي. نجوى ولا نجية؟ نجوى. نجوى. استاذ نجوى ياسين ناي موداتها حليمة قوراها استاذ قرمي موداتاس قدم دحري تخلي لني كنت سعيرة. لا حليمة حشاك حليمة نودا كنستي حمس كاسل زلا خا قرماي حوي. أولا يا هلا بكم ويا مرحبا. أولا أحييكم، السلام عليكم كلكم، رمضان كريم. يعني الصوم للمسلمين والمسيحيين صادف إنه يكون في تزامن واحد، وهنئ أخوتي المسيحيين أيضا. وهذه السانحة برضو أهنئ المرأة عامة في جميع العالم، وخاصة المرأة الإريترية وما تعانيه من مآسي. وأشكر الأستاذة حنان، يعني ما قريب عنها إنه تدلي إلينا بهذه المحاضرة القيمة في يوم مثل هذا اليوم. ويعني أنا ما عارفة، لكن ما عايزة أطول شديد، بس هم دايرة لما نحلل المشكلة هي حللتها وتعمقت فيها، لكن to pack it up with theory، يعني بنظريات، عشان إنه يعني نحاول إنه نعزز ما قالته الأخت حنان. حبيت ما مشاركة لي، واستفزاني طبعا أخي الأخ باشاي، يعني صار نقاط جميلة جدا وحأطرحها في نقطتين وأجيب أمثلة لها. طيب، الشعب الإريتري هو بيعاني من اضطهاد، وطبيعة الشعب الإريتري هو مسالم، معهود عنه إنه هو مسالم وليس أجريسيف، يعني عشان نشوف النظرية الكبيرة، يعني ما نشوف الهناية زي ما يقولوا الكابس الامتي، نشوف الملان فيه. نجي نشوف بيختلف من شخص لآخر. لو جارين نحلل، أنا بميل طبعا لتحليلي للمشكلة من منهج علمي. هو قاعدين نعاني
بيحللوها من ناحية النظرية البنيوية، ما نحن نعاني منه وبميل له شديد. ليه قالوا كي يحلل كيفية ترابط عناصر الثقافة وترابطها مع بعض البعض، وأشارت إليه الأخت حنان كتير culture، وحتى الأخ بشاي كمان سألها أسئلة، اللي هو in English structuralist theory analyze how elements of structure culture are connected and interdependent. فمثلا عدة الأمثلة اللي قاعدين نشوفها، الأخ بشاي سألها counseling كيف، فعشان نحلل هذه المشكلة كل شخص طبعا بتكون مختلفة، ما يعانيه عانينا باضطهادات تروما حاجات بالشكل دي، وكيف نحلل وكيف نحل مشاكلنا. وواحدة من يعني في باك هوم كانوا بيشوفوها على أساس إنه مثلا كان عندنا الشماغلة ما كان في كونسلينج، كان في شماغلة يشوفوا المشكلة كيف، ولو كانت أسرية لو كانت بين رجل وامرأة من ناحية دينية من ناحية هنا بيحللوها وتلقى المشكلة انتهت. ليه؟ كان عندهم structure، يعني كيف يحللوها. جينا هنا ضاع مننا كل هذا الاستراكشر، لا بقينا متبعين بالكونسلينج عشان نجي نسأل، ولا حتى الاسسمنت. قد يكون واحد من الإخوة بيعاني داخليا من اضطهاد الحروبات وجاء عن طريق الهناية، ففي أنجر إنسايد. فدي كل الحاجات دي لو اتعمل له أسس from a psychological process، يعني اللي احنا لو شفناها من ناحية علم الاجتماع ودراسة هذا في تخصص علم الاجتماع، فنقدر نحل كل مشكلة هنا وبتتخفف، يعني بتكون أقل وطأة من شخص لآخر، وما بتصل للعنف اللي شفناه دي، بتكون أقل وأقل، لأنه زي ما أشرت إنه بطبيعة الشعب الإريتري شعب مسالم. نجي نشوف يعني عانى كثير. نقطة أخرى شفتها الأخت حنان برضو أشارت لها، لكن من ناحية علمية برضو نظرية الرغابة الاجتماعية اللي هي بيسموها social control. لو جينا نشوف social control اللي هي يوضح كيف تؤثر الروابط والعلاقات الاجتماعية على الأشخاص في التصرف بطريقة معينة، وأدت فيها حنان مثلا نمسكها من فوق، يعني لو كان الجفرمنت على الأسرة بيستخدموا هذا عشان يعملوا كنترول للموجود تحته، بيستخدم سلطته. فمن هنا بيكون في عوامل وارتكازات وأشياء متعمقة حتى بتفقد المرأة كنترول، بتفقد يعني السلف ستيم، بيكون ثقتها في نفسها قليل جدا. وعشان كده بنشوف الشح، مع إنه أمي وجدتي وعمتي وخالتي ما كانوا متعلمات زي ما هو موجود ده حاليا، لكن تلقى إنها هي السلف ستيم عشان تطلع وتناقش وتعمل كده بيكون السلف ستيم موجود كثير. ففي أشياء عوامل كثيرة نحن وصلنا ليها، حتى القمع intergenerational، القمع المتوارث بيكون أنت ما موجود لكن حسب متواجد وبيعاني منه الشباب. وزي ما أشارت إنه ليه، لأنه في بعض الأماكن زي ماليزيا بيشوف استخدامهم كيف إنه ممكن يضيفوا حاجات على أساس إنها تتماشى مع طبيعتهم، تتماشى مع هنا، ونحن ما قاعدين نستخدم، لا استخدمنا باك هوم ولا جينا استخدمنا هنا، وبيكون ضايعين وبيكون الحال حايس زي ما هو. حبيت أشارك مشاركة بسيطة وإن شاء الله، وأشكرك أستاذة حنان. وأنا يعني من الناس فعلا ممنونة إنه طبعا بعرف الأستاذة حنان من بدري وعملت معاها لقاءات وتوعية وكذا، لكن قابلتها الشهر قبل الفات شخصيا يعني، وأشكرها جدا، إنسانة متواضعة وتحب تخدم يعني ناسها، وإن شاء الله ربنا يكتر من أمثال الأستاذة حنان. ولو قالوا دكتورة ما يعني ما أكترها عليها. وأشكركم على حسن الاستماع. أخي قرماي معليش ترجم لو أنت سمحت. حتترجمي كلامي. لا أنا تفضل. ما مسكت شيء، لا حول الله. ليه بس؟ أنا خليته عشانك. لا والله يعني أحب أسمع صوتك لا وأحب. معلش أسعفين اليوم. لا ولا يهمك. طبعا بتي تعشمو قرب قالاتي حتى نندي أبتي ناي تعشمو ناي
زعبة تاشمو بس كفتني إن شاء الله ناي لهم معلتي أولا كلهم حواتين يا حاتين إسلام كريستيان بزي زعبانا رمضان كوينو تصوم كوينو كلنا تاشم إنا دلنا بصوم إنا دلنا بحنساب أقواني فلنا مالتي ندابل كوين إن شاء الله رحوس ورحق برلنا وربي يتقبل كابانا كابو قتيلنا نايلوم معلتي بحقي قوالن استيتي معلتي زيد بلتونا كل عملة مدلوان دق أنستيو يوهنا ندابلكو بفلاي قوالن استيتي أرسراوي تختب بحالن كلا بزح قفعي بزح تاشمو تمكروتات يحليفة بديتاتنا بتاشمو حانتي كيف لخو حفتي دم حنان أستاذة حنان كبلا دكتورة حنان كبلا ناي بحكي أبتي تاشموناتا يدنقا قدم حجي وين فلتا بقربا وين قص تراخيبنا إنا بحكي very humble دخونت سبيا بطعمي يحقو سني مفلات وجها لوجهنا تراخيبنا قصنا تراخيبنا لا بحكي كونكت غيره يعني تقص كترخبون كلها خاصة بروحو كترخبون كلها حكي يفلالة يوم مساعد ما خندي أكايدنا إنا انترفيو قال ما نقرأ أمسا ناي بحق أبر كتوناتا أقداسي يوخم أدم السلام دك أنستيو يدليانا أينا أبزي محبر نزي education الحادة خابز مفتاح سلزخوني كتسيلي انتهي أكلتي تاشمين زي ما توناتي بتسبورتيف تاشمو theoretical نايز تاشمو دخوني نعان تزبلتو أبو أتوكيرا خبلو يدلي كمس آي السمامع سلزخونكو حنتي كاباتن structuralist theory تبهل I don't know تقرينيا هم يقر كخان تبلا حبراوي series ديا تبهل أبتق حاوي قرما يبلني عسعفني النظرية البنيوية بتقرينيا تبهل كرساوي إنسان Okay حجين تايبه بإنجليش analyze how elements of structure are connected and interdependent لا بحكي زي حنت خابتي إن دحر حنت شجرة لاتنا كمي جرنا إنا بتاشمو بستاري تجبرسني research جركا نوعو فتح أبو analyze جركا كاب وفتح كتركب مالتيو من تاي supported يخون كي شجرات مالتيو أنا دما بتعمي مركز زي أنا حبراوي لأنه الساتوميوم السنين قال ملين كيبلكا تدنا برنايو تفعل عليه سلزخوني كأبتدو متسأنا له دما تفعل عليه سلزخوني كل جزء انتهي القواني فو تاشمو analyze كنقبرن كلنا مقبلنا خنريون كلنا يصبق نفتحي يصبق كنركب مالتيو بستاري ترخبه كابو قصالي كال ايتي ازيد ما سبورت خمي قبرو مسلكا مستحوى زاميري باشاي قلب حجي بكونسلينج إلو دحر صبو أساس دحر دي قبرنا كله individually فلالي جين نحنا كم إرتراويان بتعمي بشجراتنا حليفنا تروما نيرو كال نقرات نيرو انت إقواني فونا حادة ودسب كقتلن كله وين بتعشو مخبسات كله قالي أساس دحر صبو دي تقبري بمنتاي بيلو انتاي قواني فوق أبكال خيد خل مالتي حجي نزي كل حنان دنا قرتنا كميل كأخو الدسب لأنه بفترتنا إرتراويان إحنا مسالميننا سلاماوينا تي فترتنا مالتيو أبزيخ بتصحن كلنا سني نمنتاي بزبط يحولنا الصبو غيرنا أساس كنقبرو لنا مالتيو دحري أدما كمين كان بحلاوي structure نبلو مالت بكالتشر كم زي نبلنا أناليس كنقبرون كلنا كمين تاينيرنا مسلكا فتحي نزي خمزي كونسلينج اللون أبزي حجي أب وسترن سوسايتي تصبو أنا سستحر غير كايو كم تصبو كونسلينج تغيرو فتحي قولو كترخبلو تخيلي خات أنجر تقلبلي قبل خيلي جين بأنا بوغنا خمين يرو شما قل نيرو ببهلي بدين ديو بتينا بهلنا ديو بوغيرو مفتحوني رم ين إذا تسائنو بإذن كتاتلي لنا إذن كتاتلي لنا أمونغو تفينا مالتيو قال أيتي سوشيال كنترول حنان حفتي بتعمل مركزات الله ناي ماليزيا دما أبي لنيري
أنا تاشم هباتنا نيرا خمي أب ماليزيا يبلو بتي ناتوم كبابي جيروم شهرة هبون حارة كمرعود حردليو استخا يقبعكا استخا يقبعكا إن داتا بحالين من تاي كورس سلزو وستو جين أبزيناتنا كورسي وسنة كم زي ما كنا هتزور دحل ذليخا لما عالتي كورس من تا أخذ تاشم تقبر نسب كالك كي تحسين نسب كي تحرم جينكم مرعود حردليو حارة سب ولا خد مرعوت دليا حنت أفلت أذي باللوم سني انتاي مرعى انتاي responsibility انتاي تاشم بهلناتهم ولا بزعدي سؤال من مرعو دحري أخني تشجراتي متزق والعي متزق بوج إنك ما دحالفو خونو قال يخون بزح سلزركب نزيتات كنبلو لنا تصبو غيرنا فتح خرق بلو لنا كم استراك كم حبرة السب مالتيو أب ويسترن نبل دلنا بتعمي استارد اللي مالتيو من تاي جنريشن ناتنا خيطفق مالتيو خابانا نلعلي جنريشن ناتنا وين كتفق مالتيو قال ايتي ثيريز دبلا سوشيال كنترول تبهل لا ثيري صار مع الرقابة الاجتماعية تبهل بعربية فجيزي أنت أتلقينا psychological theories explain how social bond and relationship influence people to be having in certain ways كم انتهي بهالي مالت تي كنترول قبل على خنجمرن كلنا حجي نريول لنا من قستي رولز قبر لك زخم زخد كيدا لك زخد قبر لك زخد زي بود جمري كنترول نابي متس بهلي أب سدرا بيت أب كالتشر هنندما بزوح أبيلاتونيرا إزي حارة بتي نتي تدك نستيو دهاسين كلهم قالوا قلعود كوينو نتسب كوينو نتي ود السبعتاي كوينو قالي حجي ولا ند تبعتاي كمي جيرو سوشيال كنترول قبرو بزي منقستي السخا خمزي قبا أكاني دي خمزي قبا أكاني أبون دي أبون أب حقون كان نيرو تطباي كمي نيرو خبرتو قال بلي أبزي مسمتي كتقف أون كله خمي كم دبل زي أي نبركون تسلف كونفيدنس إنها تيطفى مالتي قال نستيتو وين كمو حجيزي السوشيال كنترول نخلت يومي وتصعم حجيت ستراكشر ناكا تطفى ناتو تطفى أبشقر نخون كمفتحي خون اللو بهاليتي يقني اللي أبزي أخا حتصر إن شاء الله قال لك حيزناهم أوكي شكرا نجوى يعطيك العافية. سعدت بكلمتك سعدت بلقائك طبعا هنا وكل الكلمات اللي قلتها لها الإضافة مهمة فعلا وأنه المشكلة يعني واحدة من المشاكل في الخارج هو الافتقاد إلى العائلة الكبيرة التي تحضن العائلة الصغيرة من الشباب المتزوجين والتي ينتج عن هذه المشاكل الكثيرة التي نراها فشكرا. أوكي. حليمة حشال. أوكي معك دكتورة حليمة حشال. مساء الخير على الجميع وكل التحية للأستاذة منى وفعلا أهنئ المرأة الإريترية ب 8 آذار في الداخل وفي الخارج. والمرأة الإريترية هي فعلا امرأة يعني ضربت أروع الأمثال في كل شيء، في البطولة، في بناء مجتمع، في كل المسائل اللي هي واليوم بدليل إنه هي تعتبر السيدة الأولى. سابقا كانت الفيتنامية هي السيدة الأولى في العالم، ولكن اليوم السيدة الأولى في العالم سحبت البساط من المرأة الفيتنامية، المرأة الإريترية فهي السيدة الأولى. فمن المفارقات مع إنه هي اليوم صارت السيدة الأولى وسابقا كانت امرأة يعني قائدة معارك وكانت امرأة بانية مجتمع وكل المسائل هذه، يعني كونها تتراجع وتتقهقر اليوم شيء يعني بيستوقفنا كلنا، يعني بنستغرب في الحتة دي. فأنا عايزة أقول من وجهة نظري كيف ممكن نأطر المرأة على أساس إنه تكون مشاركة في العمل العام. الكيفية كيف وما هو اللي خلاها إنه تتقهقر لهالدرجة. العوامل يعني ممكن نحدد العوامل إيش هي، ولا تفتكري هو الرجل كان السبب الأساسي في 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 مسألة التقهقر؟
وعدم مشاركتها في العمل العام. فيا ريت تخطينا في الصورة هذه، وشكرا لك، يعطيك العافية. شكرا. حليمة تترجم ولا ايه؟ اوكي. لا اولا هو طبعا اشكر الجميع، وايضا مجمرتان كل مسكن دي مع التزيز عنا دما ني مع التشمنت مقابيت وعبك عنا يبل ايرتراوي تقول ستيتي دحريتا تاب فيتناماوي تقول ستيتي تا قدامي تقول ستيتنا علم ابقال سمخانا بقالسا زرغاغط تويو ግን ኣብዚ ህዝባዊ ስራሓት ከም ክትሳተፍ እትኽእለሉ ከምቲ ዝግባእ እውን ኣብቲ ናታ ተሳትፎ ክህሉ እንታይ ኣገባባት ክንክተል ኣሎና ትብል ዝብል እዩ። يا شكرا حليمة، سؤالك مهم. يمكن أول كان طرح أحد من الأخوة إنه المجتمع صار متقسم ما بين حزبين وكذا، ودخلنا بهذه الطريقة واستمرينا. معلش أنا ما كنت حاضرة، معلش. ففي العمل العام صرنا بجهتين، يعني تابعين لحزب وتابعين للمعارضة واللي مؤيدين، فمو قادرين إننا نعمل بشكل عام. فالأخريات يتكاسلوا أو إنهم يستصعبوا، يقولون حتى لو شاركنا ما حيكون في فائدة، الخلاف ما أنتجوا، ما في أي تغيير، فخلينا أريح نفسي وأبتعد. هذه سبب من الأسباب. سبب ثاني زي ما قلت إنه تم برمجتنا إنه النساء الشيء الأساسي عندك جمالك بيتك وخلاص، فصار الاهتمام عندنا إني أهتم بجمالي ولبسي وخرجاتي وكذا، أعطيها هذا الأهم، ما أضيع وقتي إني أكون مشاركة في عمل العام، ولا أحس نفسي إني حأعطي. بمعنى كيف إني أعطي؟ ماني عارفة إمكانياتي، فأحس نفسي إني ما عندي قدرة إني أعطي، فليش إني أساتف وكذا أنتظر، وأنا خليني في عالمي اللي هو بيتي وجمالي واهتماماتي خلاص، الثاني هو خليه يعمل. السبب برضه من الأسباب عندنا الفترة الماضية اللي عشنا فيها كثير، في خاصة هنا، يعني أنا لو أتكلم عن النساء المسلمات، التربية الدينية الخاطئة في فهم الدين خلت المرأة في حالة إقصاء وعزلة. يعني كنا لمرحلة إنه حتى صوت المرأة خلوه عورة، فاللي ما هي عارفة الدين، اللي هي ما عارفة حقوق وكل شيء، هي تعتقد إنه خلاص فانعزلت، ما تبى تشارك في أي مجال عام، متجنبة إنه الأفضل إنه بيتك وزوجك وخلاص، أنت هذا اهتماماتك، أنت العمل العام هذا مو دورك، أنت كأنه مالك أي دور. هذه تربية خاطئة. هذه الأمور كلها تراكمت، خلت الوضع اللي قاعدين نشوفه إنه خلاص أفضل إني أبتعد وأعيش حياتي بسلام، إذا كان لي شغلي حياتي بيت أبنائي اسمحي لي في الحتة دي، هل كان الدين في زمن الثورة غائب؟ هي ما كانت بهذه الطريقة، فهمتي؟ يعني أنا بتكلم وصلنا قلت لك لمرحلة إنه كان صوت المرأة عورة. نحن عارفين دي الفترة متى كانت، إنه خلاص عاملوا المرأة إنه خلاص إنه حجاب وتنعزل وتبتعد وكل شيء. هو التطرف كان في بعض الأشياء، كان في تطرف تجاه المرأة. صح، أنا ما هقول لك إنه صح، الدين موجود في كل الأزمات، لكن كان في فترة فيها التطرف، وهذا اللي هذه وجهة نظري. تفضل أستاذ كرمة. اوكي. مسجنكي نتي كله زي بالكيو أتي من مقال ناي قدم تختلنا لوموين نتي زنبري بوليتيكاون كال ناي امنتن ناي كال مقالاتن أبو دوس لزبلنا بزح كنسقو ما يكالنا وقالينا
ولا أبتي هزباو تساتفو أبتي بوليتيكاو تساتفو إيدين تنبركو زفريو نجر يبلين سلازي كوف مبالي حشن زبل حساب زجبر له زبس حلوا قالون أنا بزعبا جزايس باغي أي نعايز ملكت نجارات أبزو قداي زين تدا تقديسات خال بزوح نعاي زقدسن أيكونن زبل حساب زجبرون قالو كمو وين أفلطو نايتي تي جوجوي أفلطو ويجوجل جزابي نايتي امنتات وين قالو سلازي إذا كله تدماميرو لومي أبزي بس إحنا يزلنا درجة كن بس غيرونا سلازي كابزي بس إحنا يزلنا درجة دقينا إذا كله جوجوي التحساس باتاتنا إذا جوجوي الرأياتنا إذا قربنا دقينا حملنا نقفنا نتسألو من قديك رئيل لنا أمين أرتل لك وأنا دحاني من البات في مجمريا أي نبركم طبعا دونجي أتي تزاريبات اللون تلاقينا لحن سجرت إليها قال أقدس تينزبل كوني ولا ونحجي بسفح تري قال ستوسي أفتنا يدردشون كان عمقون سئل مالتي أنا بوجنايسي تي بهلن لمدن أكونا نايس حبرت سبنات ناي كدم لك بزح وشتو أبلعلتا قوان ستيتي وتصعطات كم زنبري نافلت كوي كان دا ذكركو بخالي شنخ نتي كبري نايتا قوان ستيتي زحلو بزح نقرات نيرو بخلاي أنا بوجناي الزغبل نكون مستيمع بلنا ويا معبول هاجرات تباهلو بفلاي تاوان ستيت عد مئال على عصرت شومون تعامت انت اخوينا نتسا اخوينا دلاغ تقبر زف كده اللي حقتها دحريت كمال سوكم عني الناس ما تنسئلن حزاز قربتو حفتنا حنان أبناي كلها تنكتقلت انكلا تيز نبرن رخكبات زي حقا ورخكبات ينيرو مالتي بدرجة حضاركم ويقال زي كونا سني زناي دق دق رخكبات عينت زنبري مبزحتن تقتلان قلن تبايلن سوعا كابزون يدحننا نيروتي لمدن باهلن بقبو جيرا خاب جزاي توتصنيا إلا بقبو حضارة جيرا تمرقيا تمرقا توتصن كلا إذن بعلوسي أنا بقالي أون تاوي عيني تموتو مالتيو بفلاي مستحجي 18 years سلز أخلتسي ولا بوي فريند ناتي لاحظاتونا بغرفة النوم ناتان خطاتو زي كل حقي دلاخ تقبر بدقي إذا كل زوم صو صعبينات كاني بزح شجراتنا تاقوان ستيتي فترة الله حجي أبزسي تي معبولي نبلو نقرات كصعوبة زخ التقامات كساب كندي كبيد مقانون مقلات كالأيتي حنتي أستاذ حنان من البات ذكر كيت خوني أفتي محاضراناتكي نقوان ستيتي أبز معبول زمن كابت قدم زنوبورون العالي كسلعة كم مسارحي تكمولا أبزخونة كامبانتات خون ويا أبزخونة يكون تكالات نتا قوان ستيتيا بناتا بسون نتا ديو تعي كدان كي تخدنت ترايات الرأي اللونجة لمدتها تننا قبر كاديو كسابون زناي كول سنتر حجي ببزحي دكا أنستيو إقراءات بدن تساننقلن جيرن كم مسارحي تقوم لن لزن دكا أنستيو زين إذا حجي جناح تلاقى قلو زلوات ساقامات الكدوتريو ويس زي معبالي زمتو نزلوا وهبتو تتقوم ولولا بزبل تريو يعني أنا بوجناي قالوا تاو غير إدريو مخنياتو إذا كل زيتاتون بكالة شجرات كودقات المجرات سلزقوني نزي انكلت إيه سوري من البات ذكر كين تخمكي أي نوركن عن تبو يعني thank you تفضلي دكتورة حنان العلنايو نيرناينا قم بزتفال هي بس عنده حق هي مسألة يمكن أنا قلتها إن
إيش اللي صار من مساوئ الغربة واللجوء، فهي تيجي وتنبهر بالحياة الغربية والحرية مزيفة. قلتها، الحرية المزيفة، فتنبهر وتدخل في أمور لا تناسبها ولا تناسب خلفيتها وبيئتها. وهذه هي المشكلة، يعني معظم المشاكل حقتنا هي دي، إنه الانبهار. حتى أنت عارف إيش اللي قاعد يصير، أنا دائما بمثلها إنه الواحد لما يخرج من نفق مظلم ويخرج طوالي للضوء، الضوء بيخليك إيش، يأثر على نظرك، فما يكون عندك إنك رؤية صافية وواضحة. فللأسف في كثيرات بيجوا من الجنسين، يجوا للحياة الغربية والأوروبية ويعيش في حالة الانبهار. هذا الانبهار هل تطول أم تقصر هذا موضوع ثاني، لكن فعلا يعيشوا في هذا الانبهار ويحاول إنهم يقلدوا تقليد، يمكن تكلمت عنها دي، إنهم يقلدوا ويتصرفوا تصرفات ما تناسب بيئتهم ولا مجتمعاتهم ولا عاداتهم ولا تقاليدهم ولا شيء، إنه تبى تجرب كل شيء زيهم هم، خلاص خلينا أنا. هل هي تناسبها؟ ما يشترط أن تناسب. مين قال إنه هذول هم التمدن؟ التمدن مو إن في البناء والأشياء دي، هل هم متمدنين فعلا أخلاقيا؟ لازم نحن نروح نفهم هذا الشيء. إيش هو التمدن؟ على أي أساس تمدن؟ التمدن هو نحن حتى قاعدين نشوفها بتعريفهم، هو تعريفهم هم بتعريف الغرب. هل هذا التمدن الغربي اللي هو يناسبهم هم، هل حيناسبني أنا؟ لا طبعا. حتى لما قامت الحملات، يمكن أنا ما تكلمت عنه لأنه اليوم كنا مركزين عن العنف ضد النساء واللي توصل لهذه الدرجة. حتى لو كانت العلاقات الخاطئة، ما نؤيد مرحلة القتل والعنف اللي نرى هذا الأمر. طبعا أكيد أنت كمان بتأيد أستاذ أيمن حتى لو كانت العلاقات خاطئة، لكن زي ما قلنا إنه هذه المراحل اللي نحن وصلنا بيها من التفكك في الأسرة والذي يؤدي إلى عنف آخر بهذه الطريقة، لأنه مو بخلفيته هو كرجل، ما زال يمكن بالخلفية القديمة هو محافظ وعندهم حقوق. في بعض الأخوات اللي جبتهم كانوا بعضهم متزوجات، طلقوا، تركوا أزواجهم وطلقوا كل شيء، لكن الرجل في بعضهم عندهم حب التملك، إنه كيف أنت تقولي لي لا ما أبقاك. هذه مشكلة. خلل الاجتماعي، التربية والبيئة اللي اختلفنا فيها وعشنا في بيئة ثانية، هذا موضوع، هذا أنا معك. طيب حقت حقوق المرأة، لما كنا نقول إنه يوم المرأة العالمي والنسوية اللي ظهرت، النسوية في الأول كانت إيش؟ لحقوق المرأة زي ما قلنا في المصانع والأجور والأشياء دي. الإصدارات الجديدة، الإصدار الثاني والثالث للنسوية للأسف هي ضد المرأة، ما خدمت المرأة. في الأول صح كان إنه من حقوق، من حقها في التصويت في السياسة، في مشاركتها البرلمانية، في أمور كثيرة كانت المطالبات صحيحة، يعني لها حقوق كثيرة، لكن انتكس الموضوع في الإصدارات الجديدة اللي قاعدين نشوفها للنسوية، وهذه ما تخدم المرأة أبدا، بالعكس ضد المرأة. وفي هذا الحالات تم استخدامها كسلعة، تم إخراجها وكذا، وهذا ضرر. فإذا الوحدة ما عندها وعي، ما لها ما هي عارفة قيمتها كامرأة ودورها وكل شيء. يمكن حتى أتكلم عن هذا لما قلت إنه المطلوب هو العدالة، لأنه تكوين المرأة غير وتكوين الرجل غير، الجسماني والأشياء التي يستطيع عملها الرجل غير التي تستطيع عملها المرأة في أمور مختلفة ومكانتها الاجتماعية. لكن الإعلام له دور قاعد يلعب في هذا الموضوع، وعدم الوعي والانبهار تحت هذه الشعارات، المساواة والخروج والانطلاق والاستقلال والأشياء دي، ما فهمتها المرأة فأكيد تسقط في مشاكل كثيرة تضر بها. شكرا لك. أوكي. طبعا ممكن بالاختصار بحس بالله كي بداي كان خلاص سالسا زي تلاعيلو نسخ على كعيوتي
ሕብረተሰብ ኣውፅላል ብዘይ ምህላው እቲ ካብ ቤተሰብካን ካብ እቲ ቁኑዕ ባህሊ ልምድን እትብሎ ርሒቕካ እንደገና እውን እዚ ኣብ ምዕራብ ዘሎ ማለት ዘብለጭሊጭ ዘንፀባርቕ ነገራት እውን ከም ቁኑዕን ከም ምዕቡልን ጌርካ ምርኣይ እዚ ሓደ ካብቲ ናይቲ ፀገም ክኸውን እንከሎ ግን ከዓ እቲ ሒዝዎ ዝመፀን እቲ ባህርያት ናይቲ ወዲ ተባዕታይን እቲ ዝምድና በዚ ይኹን በቲ ይምፃእ በየናይ መፅኡ ብዘየገድስቲ ናይ ክልቲኣቶም ዝምድና ግን እቲ ቀንዲ ዘሎ ክውንንን ንሱ ዝለዓለ ኢድ ምህላው ሓይሉ ክጥቀም ዓቕምታቱ ክጥቀም ዝኽእል ምዃኑ ምርኣይ ከድሊ እዩ ስለዚ ካብ ከምዚ ኩርናዕ ተበጊስና ነቲ ጉዳይ ኣብ ኩሉ ሸነኻቱ እቲ ዘጋጥም ክንሪኦ ፀኒሕና ማለት እዩ ስለዚ ዋላ እውን እቲ ዝነበረ ዝምድናታት ከምቲ ልሙድ ብባህሊ ብእምነት ብገለ ተተሓሒዙ ነቲ ከማልኡ ዘለዎ ነገራት ኣማሊኡ ኣይምፃእ እምበር እቲ ቀንዲ ምክንያቱ ግን እቲ ድሌትካ ናይ ምግባር ናይ ምውናን ናይ ምጥቃዕ ኣብቲ ልዕልታ ጓል ኣንስተይቲ ከምኡ እውን ኩሉ እቲ ካልእ ናይ ተፈጥሮኣዊ ፀገማታ ነዚ ኩሉ ኣብ ግምት ብምእታው ንዝገብሮ ነገራት ንምልካት እዩ እቲ ነዚ ብምርኣይና ከዓ እቲ ዝድለ ዘሎ ክልቲኣትካ ዝተፈላለኻ ኢኻ እቲ ማዕርነት ዘይኮነ እቲ أستاذ قرماي وتكملة نتاع بالك إنه ولا تركبهم بحقة تيخانة تي مع مصدي ولا مقتلس قبل هنا هو أبوي خيد بتيم ساعة بتيم تنايم عماس دليتن تنايم عماس بحرين تي مقوام زلون مباليانو خنترد دعنا تازبالك سلازي مزات تححيزاخا فتحي ايوتي قندي زتقلب زلو ابز اوان زي زبل نيرو انا قريتاك نودينا يمسلني ግን ቅድሚ ምውዳይ ወይ ድሕሪት እውን ክህበኪ ሓሊባ ግን ኣነ ክልተ ነገራት ከልዕል ይደሊ ኣብዚ ንሱ ከዓ ነቲ ነገር ፍታሕ ወይ እውን ናብቲ ከመይ ጌርካ እዩ ዝፍታሕ እቲ ኢምፓወር ወይ ነታ ሰበይቲ ምምሕያል ነታ ጓል ኣንስተይቲ ምሕያል በየናይ ይመፅእ ብፍላይ እዚ ነተን ኣብ ሱዳንን ከምኡውን ኣብ ኤርትራን ወይ እውን ኣብቲ ካልእ ቦታት ዘለዋ ደቂ ኣንስትዮ ክጠቕመና ይኽእል ካብ ዝብል ሓደ መተባብዒ ዝኸውን እዚ ናይ ደቂ ኣንስትዮ ምሕያል ዋላ ኣብ ባህልና እውን ኣብቲ ኣፍሪቃዊ ባህሊ ብሓያል መንገዲ ነዚ ዝከላኸልን ንመሰላት ናይ ደቂ ኣንስትዮ ኣቦትኡ ክህሉን ንወዲ ተባዕታይ ዝቐፅዕን ሕግታት ከም ዝነበረ ከመልክት ይደሊ ሓደ ኣብ ምዕራብ ኤውሮጳ ኣብ ምዕራብ ኣፍሪቃ እንተደኣ ኸድካ ብኣነሎ ዝበሃል ወይ ኣነሎ ዝበሃል ማሕበር ደቂ ኣንስትዮ ነይሩን ኣሎን እዚ ማሕበር እዚ ዝኾነ ይኹን ሰብኣይ ኣብ ልዕሊ ስድራ ቤቱን ኣብ ልዕሊ ሰበይቱን ኣብ ልዕሊ ደቁን ዝኾነ ይኹን ዘይሰብኣውን መሰሎም ብዝጥሕስን ተግባራት ምስ ዝፍፅም እቲ ኣነሎ እቲ ማሕበር ናይተን ደቂ ኣንስትዮ ናብኡ ይጥርዓሉ ስለዚ ፀዊዑ ቃሉ ከም ዝህብ ይግበር ብድሕሪ እዚ እቲ ዝተዋህበ ዝተፈፀመ ዓመፅ እተን ማሕበር ሪአን እዚ ክቕፃዕ ኣለዎ እንተደኣ ተባሂሉ ደቆን ሰበይቱን ካብቲ ቦታ ናብ ካልእ ቦታ ይውሰዱ ኣብቲ ገዛ ማንም ሰብ ከም ዘይበፅሖ ይግበር እቲ ገዛ ዝሎሚ ኣዘራርባ ሸምዒ ኣሕመር ደኽንብሎ ብቀይሕ ሽምዓ ክሮስ ይግበረሉ ስለዚ ንዕኡ ክበፅሕ ወይ ንዕኡ ክዛርብ ዝኸደ ወዲ ተባዕታይ
ክጽበዮ ዝኽእል ፀገም ይርአ ብድሕሪ እዚ እቲ ኣነ በቃ ጌጋ ገይረ ዋላ ውን ስጋብ ንሰበይቱ ኣብቲ ነፍሰ ጾር ክትኮነሉ ዝኽእል ግዜ እንተደኣ ነፍሰ ጾር ክትከውን ገይርዋ ሓደ ካብቲ ዝቕፅዓሉ ነገራት እዩ ካብቲ ዘቕፅዖ ነገራት እዩ ስለዚ እዚ ስጋብ ክንደይ ኣብቲ ኣብ ገለገለ ባህልታት እቲ ኣፍሪቃዊ ባህልታት ገና እዚ ነገር እዚ ክግበር እንከሎ ኣብ ኤውሮጳ ሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ብዓዲ እንግሊዝ ሎሚ ኣደ ዴሞክራስያ ትበሃል ከይዳ ባንክ ናታ ሕሳብ ብዘይ ናይ ሰብኣያ ፍቃድ እቲ ባንኪ ኣብዘይ ሕሳብ ናይ ባንክ ኣብዘይ ከፍተላ ዝነበረ ግዜ ወይ ቅድሚኡ ብነዊሕ ግዜያት ሒዝካ ዝጀሚሩ ዝነበረ እዩ ብድሕሪ እዚ እቲ ሰብኣይ እንተደኣ ስዩም ኢሉ ኣነ خلاص ተጋግየ ኢሉ እቲ ዝግበእ መፅዓቲ ይኸፍል ብድሕሪ እዚ እቲ ምሕረት ይግበረሉ ግን እቲ ቀንዲ ኣነ ከተክረሉ ደልየ ዘለኹ እቲ ቁጠባዊ ሓርነት ናይታ ሰበይቲ እንተደኣ ተረጋጊፁ ወይ ንዕኡ ከነረጋግፅ ክኢልና እቲ ካልእ ሓርነታት ክስዕብ ይኽእል እዩ እዚ ካብ ብግብሪ ዝተረኣየ ኣብ ትሕቲ ግሪን ቤልት ዝብል ፕሮጀክት ብዶክተር ማሳይ ኣብ ዓዲ ኣብ ኬንያ ዝተገብረ ፕሮጀክት እዩ ነተን ደቂ ኣንስትዮ ኣኪባ ዕምባባታት ከም ዘፍርያ ተገይሩ ሕርሻ ናይ ዕምባባታት ተዋሂብዎን ከም ዝወሃበን ተገይሩ ዕምባባ እናፍረያ ክሸጣ ጀሚረን እትዋት ሒዘን ንገዝአን ከኣትዋ ምስ ጀመራ እቲ ዝነበረ ተፅዕኖ ናይ ሰብኣይ ኣብቲ ገዛ እናጎደለ ክኸይድ ጀሚሩ ኣብቲ መወዳእታ ጥርዙ ኣብ ዝበፅሓሉ ደቂ ተባዕትዮ ኣብቲ ናተን ፕሮጀክት ኣብቲ ናተን ሕርሻ ከም ዝሰርሑ ክግበር ክኢሉ እዚ ኤርትራውያን ደቂ ኣንስትዮ እዚ ፀገም እዚ እውን ብቁጠባዊ ሓርነት እዩ ዝፍታሕ ዝብል እምነት ስለ ዝነበረን ኣብ ትሕቲ ባና ዝብል ማሕበር ነተን ዝተጣየሳ ደቂ ኣንስትዮ ተን 10,000 ሂቦማ ንሓንቲ ካብ ሃገረሰብ ዝመፀት ሰበይቲ ወይ ተጋዳሊት ኣብ ተመሊሳ ንሃገረሰብ ኣይትከይድ ኣብታ ኣስመራ ጥውይ ክትብል ግን ክጠፍኣ ይኽእላ እየን ንምግባን ንገለን ኮይነን እዚ ገንዘብ እዚ ተኣኪቡ ማሕበር ባና ቆይሙ ሓደ ናይ ፈርኒቸር ወይ ናይ ኣቑሑት ገዛውቲ ናይ ምስራሕ ምስ ኮንትራት ምስ ኩርያውያን ተፈራሪመን ዳርጋ ድሓን ዝኾነ እትዋትን ድሓን ዝኾነ ከብል ምስ ተረኽበ እዚኣ ኣጥፍኣን ሎሚ ጠፋእኩ ካብ ዝብል ህግደፍ ነቲ ማሕበር ሰሪዙ ነተን ኣንስቲ ከም ዝባረራ ተገይሩ ይመስለኒ ሓንቲ ካብ መሪሕነተን መርየም ትበሃል ሎሚ ኣብ ዩኬ ትህሉ ትኸውን ብዛዕባ እዚ ዓብዪ ኣፍልጦ ኣለዋ ስለዚ እዚ ሓደ ካብቲ ኣገባብቲ ከመይ ጌርና ኣብ ውሽጢ ብፍላይ ኣብ ስደት ዘለዋ ደቂ ኣንስትዮ ኣብ ሱዳን ድዩ ወይ ኣብ ካልእ ከባቢታት ከምኡ እውን ኣብ ኤርትራ ስጋብቲ ስርዓት ዘሎ ከነፍቅድ ክንገብሮ ከም ዘይንኽእል ብሩህ እዩ ምክንያቱ ባና ዘይተዓወተት ሕጂ ካልኦት ከይደን ይዕወታ ኢልካ ስታይ ከብል ኣይክእልን ስለዚ እቲ ቁጠባዊ ሓርነት እቲ ካልእ ማሕበራዊ ሓርነታት ኣኸቲሉ ከም ዘምፅእ እቲ ሓደ ኣፋፍኖት ዝሃበ ናይ ባና ከርእየና እንከሎ እቲ ናይ ግሪን ቤልት ብዶክተር ማሳይ ዝምራሕ ግን ሎሚ ኣበይ በፂሑ ከም ዘሎ ኣይፈልጥን ግን ዓብዪ ኣርኣያ ኮይኑ ብዓለም ደረጃ እውን ናይ ዓለም ሽልማት ዝረኸበትሉ ፕሮጀክት ወይ ውጥን እዩ ነይሩ ስለዚ ከምዚ ዓይነት ክሕሰብ ኣለዎ ይብላ ساعة سماع فعلا يدلنا دكتورة حشال كهب حليمة ناي مودة تاخبكي اوكي ثانك يو انا اعتقد في سؤال مهم جدا سقط يمكن من الاستاذ حنان سأل بالتجرينيا اخ قال هل المرأة ليش المرأة بتعرض كجسد وتعرض كجمال اعتقد السؤال ده كان سأله هو بيكون ليه مثلا هذا التقليل من شأنه وفعلا الإعلام العالمي بيعمل الكلام ده بيعرض المرأة متناسي تماما هي قيمتها الأساسية
لأنه هي قيمة وقامة. يعني المرأة بشكل عام لها دور في المجتمع، لها مستواها التعليمي، وهي فاعلة في المجتمع. ولكن أحيانا الإعلام بيعرضها كسلعة، كشو. فبنجد المرأة الإريترية يعني اللي هي في السابق اللي كانت حاملة السلاح وكانت اليوم بعيدة تماما عن هذا الشو، لأنه عارفة قدر نفسها وبتعرف قيمتها. ولكن دوما الإعلام العالمي والمسائل هاي بتحاول يعني تجهض المرأة من محتواها الأساسي أو تجردها من محتواها الأساسي. فكان يمكن سؤاله سأل السؤال ده واحد سأل بالتقريني أعتقد. فهذا هو فعلا يعني تقليل، يحاولوا يقللوا من قدر المرأة، مع إنه هي المرأة يعني تماما ما بتختلف من أدائها، من إمكانياتها، من عملها في المجتمع. فهذا يعتبر يعني إنقاص من حقها أنا أعتقد. فيمكن السؤال ده كان سؤال ويمكن نسيتيه. جاوبت عليه يمكن ما لاحظتي، وقلت إنه النسوية إنه لما طالبت بحقوق المرأة في البداية كانت من أجل المرأة، لكن النسوية في الإصدار الثاني والثالث لم تخدم المرأة بل استغلت المرأة وتم استغلالها بالحسب الأمور اللي هو قالها ما كانت في مصلحتها، ففعلا تم استغلالها. وإضافتك مهمة كمان. اوكي تي نتحطونا ናይ ኣሚን እዩ ወ እቲ ኣነ እውን ኢለ እታ ጓል ኣንስተይቲ እቲ ክብረታ ብዘውርድን መንነታ ብዘሕስርን እቲ ንዓኣ ኣብ ናይ ንግዳዊ ምልክታታት ከም ትምዝመዝ ተገይሩ እዩ። እዚ ክግበርን ክኸውን ዘይብሉ እዩ። እዚ ጠቂሰ እቲ ፌሚኒስት ከመይ ዝሓድሽ ፌሚኒስት ክብሮ ዘለዎ ኣንጻር ደቂ ኣንስትዮ يعني ولا حد تغمية بالأن. اوكي بكده نحن وصلنا إلى ختام هذه الأمسية. سوف أعطيك آخر كلمة ممكن، ولكن قبل ذلك ممكن أعطي الأخوة إذا كان عندكم أخ أمين معشو، هل عندكم شيء؟ عقباي. أستاذة حنان حبا أنا يبلين بجكا دحنا عاسا مودات تعصولنا. حواء أبو ناصر أمين. أنا عن نفسي أشكر الأستاذة حنان محمد صالح على العرض الجميل والموضوع المهم والقيم، وتركيزه في عرضه على أهم المواضيع تمس المرأة وهي العنف ضد المرأة، وده ملف يعني مهم وكبير وخطير في نفس الوقت كمان. فالمهم أشكره مرة ثانية، وأشكر جميع الأخوة اللي كانوا معنا من داخل المنصة ومن اللايف، وعلى المشاركات القيمة في إسراء الندوة. شكرا للجميع. أمين عقباي واحد منكم ياخذ المايك. أنا بوجني ون أستاذة حنان عم تبوي بجيجا دبلكوا إيلو نيرو في شالة تا دكتورة حنان تبلسيت قبحكيها ناي كبري دكتورة ومكتبها لي ناي بحكي بطعم تصبغ مشات كله تزغربكيو تحسوا وعقرار باخكم كله نقرات سيزنا آدي نيروكم ونازم مشات ون بزيادة معبل بزغونة عقباب مخون كابز حق زون تهم كلهم تساتفتي بحطوا درجالي ويكاني نتي ناي دكا أنستيو وصعا نعوقو بقبو يروم يقولوا كلها تومون عبي ترى نيروم. أنا مسجانا تراك أقرب زلي. thank you very much أستاذة حنان، يعطيك العافية. الله يعطيك شكرا. باي. كبرتي حنان أنا يوم بوغنيسي تعمي يغني لنا نمثل قانستيتي نمثل سب سلت قالسين سلت تعرن أنا كبرت لنا عبل عليخي العلو كله العخيت أنا يحقي نحوات كندك أنستيو مراحيت كونكي بخلنا
ትምህርቲ ክትብና ደስ ይብለኒ ክብረት ሃበለይ ዝሓብ يغنيلنا حنان. شكرا. شكرا أيضا أستاذ حنان. بدورنا نقول نشكرك باسمي وباسم كل الحضور هنا، وسواء كان في الغرفة وفي المنصة، وأترك الميكروفون لك أن تقدمي آخر كلمة ممكن. زي ما قلت، أول شيء أشكر المنصة أنكم أتحتوا لي هذه المساحة أني أقدم هذا الموضوع المهم، واللي هي القضية تمسنا جميعا كمجتمع إريتري. وأيضا أتمنى أنه تطرحوا أيضا مواضيع أخرى وقضايا أخرى تهم هذا المجتمع في الخارج. ثاني شيء تحياتي لكل سيدات العالم. أتمنى أننا نحقق شيء من العام القادم يكون حققنا ما نريده وما نطمح له. الأهداف والطموحات كثيرة، فأتمنى أننا نحقق شيء منها. تحياتي لكم، وأنكم استمعتوا لي في هذه الأمسية، وأنكم أثريتم الموضوع بالمشاركات من الجميع. بالإضافة أتمنى أن الموضوع كان جدا صعب، وكان في أتفهم أنه في كان تأثير داخلي حساس. فأتمنى كلنا كمان أننا نحاول اللي هو نفتش داخلنا، هل نحن بنمارس هذا العنف؟ هل يتم هذا العنف ضدنا بجميع الدرجات؟ ونحاول أننا نوقفه. إذا في أحد نعرفه نساعده عشان يخرج من هذه المرحلة، لأنه الموضوع أنه ما يكون طرح وانتهى، لا، نحاول أننا نستفيد منه ونعمل به، وهو المطلوب. في النهاية تحياتي لأهم امرأة في حياتي واللي لها فضل إني أكون معاكم لهذا الشيء، والدتي سعدي عبد الرحمن، الله يرحمها. أتذكرها وأتذكرها كل يوم، لأن لها الفضل إنها كانت تدعمني، ومن السيدات التي كان يؤمن بتعليم المرأة وأنها يكون لها ذاتها الخاص. وشكرا لكم. شكرا. يغني لنا. شكرا أستاذ قرماية. إذن أنتوا حتستمروا ولا؟ ما نشوف إن شاء الله. إحنا كذا نختم. أشحر أخي لحجة تعاصم بري يغني لنا حجس بدك أسقطنا عن كيد مسلني. يغني لنا أنا بحكي. أوكي. صبو مشت حلفنا أبعلنا ومعلتي لومي. أوكي.